شلاما أمتنايا مردتنايا مليا من صورة غورا قاخميتا ومنتيتا اتلشانا من تلقتا قولوا مادا تريانا اتقنطرن مردتنايا آتورايا خد شما ملبانا مار أبرم ربا اتلشانا آتورايا اتخواشلي الخضرة وبوصاية بتلشانا بقغلة بريشة بآها برسا اخقرتا قابولي وخ بشينا مشتقلانة وقيومة تشوت آسن أمتناية مردتناية ناشاية يلبناية كهنة مقلسة ملبانة وملبنياثة كنشن اخقيرة بشينا بيوخن كلوخن. نرحب بالضيوف الكرام لمشاركتهم الفعالة في المؤتمر الثاني للمركز الثقافي الآشوري الموسوم مار أفرام الكبير للغة الآشورية. أهلا وسهلا بكم جميعا. هدية بتكالخ خا دقيقة شتقة على رخواتا تسهدن نقف دقيقة صمت وإجلال على أرواح شهدائنا الأبرار. بسيمة رابا شكرا جزيلا. بتاوخ عم مملة تقنطرن مردتنايا آتورايا مقرولة رابي ويليام تيادور شقباقت. أرخن ميقري دلا متخرطة شمانة ودلا كوناية كل غرابة وشينا ثيريغن مشتالانة تقبي وشتأسن امتناية رابيانة وملبان وملبانياثا مخبانة ليشانا ومردوثا وتشعيتا ويرتوثا كلهن رابة بشينا ثيريغن بشمة ساعة محضرنتا داهل ومادا خقاخيتا قابولي وبشينا ويقارا قورا كلهن قودالو مادت بياشي القطيرة بشمة دمار أبرم ربا بس أنا مفتو بشوفه أخطيت قولتي خيول لقى ساعة مدبرنت تقرت استريوتري شقيله والقدالا قد أخنا هاويلا خامندي خاثة قطوطة قداه درتها مصيلا قد مثخ داهي شيتها قد ثلاثة لو مادو دخلي ثلاثة أضعيذ ودخلي خامن إيوب يوم تقليونايثا خايب بعذواثة نيسن وأو إيوب بعثة ليشانا وخاقا خيتا ممكن بلكت خدانا قربة وضخ بتيرتوثا بتمديان يصير بتشعيتها ديا تيلي يصير بأهوالته وأي كنواثتهم تديا لو مادت ليشانا إلى رابع أنا قاية بتمجد بل قد رابع بقال بيشين بغلي قمودي ليشانا لو مادت ليشانا قمودي لأخنا نتلن المدرشيات نتلن عتواثا إلى بقلايا كل بليشانة سورة دراشة يلبانايا كل إلى بيش مترجوم بسورة وإلى يالو بدين بألباي بمفاقل من بدراشة ليشانة أمتنايا إن ألبت أخليشانا إلى خا دغمة خاستونة من ستونة أمتا إلى خا من خمشة دغمة إشتا دغمة رشايد أمتا إلى كيبة قرنيثة كل خا أمتا من سبب ليشانا إلى هيايوثا إلى يرتوثا إلى تشعيتا إما تخامغ ليشانا بتخامغ هيايوثا بتخامغ يرتوثا بتخامغ تشعيتا أخواليثة كل شتاسة كل قبة كل عيتواثا بريشة قرك هاوخ أخلانة خم مخبانة ليشانا قد خامغله فأخنا أخ قنطر المردوتنا ثرايا بغزايا قد من واليثة ديانيلا قد شغله ياوخ من باصوية من أكاديماية من ناشا مردنة من ناشا مهيرة بيولبانا قد مكبشخ الأول من ديانة إلى صيرة طيلة تشري قو تشعيتة ديان تتلاقي صورة بليشانة ديان بتشعيتة ليشانا بجزء ليشانا من سبب ليشانا إلى بيشا خمية أنا مدخد البايت شنة أب أغنى إلى رابع أنا قيتها بغزايا لقو قنطر مردوتنايا قد أن رابع بوصاي أي قاه غزينا قربت خا اسري ثلاثي باصوي مشوتو بلا بيملو بريشه اللي صغيره بليشانه ديا بتشعيته ليشانا بيرتوثه ليشانا من سبب ليشانا الى هيايوثا انا ملو كل بيش مكبشه وبخيله الاف تاي بيشه
مصيمة جوخا خكثاوة فاش بريسة بيشمت قنطر مردوتنا أثورايا بشمت ملبانا ما ربر مربى وبشنت آثي بلقتاولا أيضا خلينا يلو ما دخلنا سبب أن ملو إلى رابع أنقاي بتخازيتو لي إلى هك مملو رابع أنقاي إلى صغيرة بتليشان ديا بتهتقى مغزيلا رابع أنقيت لقد أبخنا أخ قنطر مردوتنايا بين مثقة ومثقة هاولا هتقى أيضا خاميت دليشانا ليلة أختي دختمنا إلى شقلته بقلالة آيتين بقلالة خاقبة بقلالة مدرسياته كل شت آسي كل ناشا مردنة أكاديمية إلى واليته دي قد أخنا نخامغلو من دي أخنا نقنطرون هر من يوم قمايا من يوم تيلم شت أستا قنطرون هالأدية إلى رابع أخلانة خم بليشانا أشورايا اتلن مخلتا يبرس بتري ليشانا عربايا وأي وديم زيد لنقاودي أب ليشانا خلانا إنا سام زود أخنا أخلا خم بليشانا ديما من سبب لشانا إلى هيا يوثن إما أنت خم تعلق لشانا هيا يوثن أكيد بالتلقخلة سبب إذ خا يصور رابع خيلانا بين أمتا وبين لشانا سبب إلى دخت إلى بخرة برناشة تثروها قاودي إما أنت إلى روحها بمياثة بخرة بمياثة له إما أنت إحنا لشانا تلقخلة حتى تايث لا شكوثة أمتنا ببراقلة ومدري من جيبه خينا إما تتلن لشانا رأشت أمتانيته بتزيد قاون وإما تهاونا رأشت أمتانيته مدري تاوخ أخلانة خاميتة ليشانا سبب دخت خمار ليشانا إلى هيايوثا إلى تشعيتا إلى يرتوثا بدول ليشانا ما سقالها تشعيتا قد يدخ أخنا المني وخ ومودي لتشعيتا ومودي ليرتوثا وقد أخلخ لخم ومزيد دخله وما بينخله جو كل أمواثا ماري لجوزيف كونراد إما تبيت آتي ماخذ الخاء قرك آتي خاء بانتا خاء قد لا بيشة قد لها ولا إيثوثا قرك ماخذ لشانة ديا يمنتخ مخايتي لناش مخايل لشانة ديا ألثت باشمتي لأديم يوم بخزايو ابن أمتا ديا إلى برفسة إلى جو ثروات الدنيا نخراي بخيانة إلى جو أوروبا جو أمريكا جو شوبانة بخزايو قد لشانة نيخة بصارة لي وهتخا معوذي لقد هيا يوثن بالتلقى فمن والدها دياني لا أخنا كلنا قد هاوخ أخلانتهم شغله يا مخضم ابن أمتا ديا قلت لي خيانة جو أثروات قالوا تقخاميت الداخل لشانة أبنتي لرابع أسقوثات تتل رابع من ديانة قثرة بكلاية قول خديا إنا ومن ديت ماسخ قد خامخنا إيثوثا قد الأقل أيام يزلتهم أرقل لخنا قامت قد حكمة يبالغين لازم إلى أخنا نقيبغ بي واليثة فلقارة رابع من رابيانة إلى مشو تبانا من هو بركية بريشة من بيت صوبة بغداد من صوبة قادسية موصل صلاح الدين مخزيلا قد أنقيت لقد قال له مملة ساعتم أضرنتا بلشان أرباي قد أبان برمي قتيدني شت داهل وما دمودي له حضرات السيدات والسادة الكرام ممثلي الأحزاب القومية ومسؤولي مؤسساتنا المختلفة نخبة الأكاديميين والأساتذة الأفاضل المهتمين الأعزاء باللغة الآشورية وتراثها العريق باسم اللجنة التحضيرية للمؤتمر الأول للغة الآشورية وباسم كل محب وخيور على لغتنا وتراثنا يسعدني ويشرفني أن أقف بينكم اليوم في رحاب المركز الثقافي الآشوري في دهوك هذه المدينة العزيزة التي تحتضن تاريخا وثقافة أصيلة لنعلن بكل فخر واعتزاز عن انطلاق فعاليات المؤتمر الهام الذي نحمل له جميعا أمالا عظيمة في خدمة لغتنا الآشورية العريقة إنه يوم تاريخي نسعى فيه جاهدين لإلقاء الضوء على لغتنا الأم جذور هويتنا وكنز أجيالنا إن انعقاد هذا المؤتمر الذي يحمل اسم قامة شامخة في تاريخ لغتنا وأدبنا مار أفرم السرياني له مناسبة تاريخية تبعث فينا روح الانتماء والاعتزاز بجذورنا الحضارية العميقة. هذا المؤتمر ليس مجرد تجمع أكاديمي أو ثقافي عابر، بل هو محطة نسعى من خلالها إلى تسليط الضوء على لغتنا الآشورية بكل جوانبها والعمل على تعزيزها وتطويرها والحفاظ عليها للأجيال القادمة. تعتبر اللغة الآشورية من أهم عوامل تكوين وتشخيص الشعب الآشوري، وهي تلعب دورا بارزا في انسجامه القومي، فهي ليست مجرد وسيلة للتفاهم، بل هي تاريخ فكري للأمة تربط أجيالها وتحدد مفاهيمها. تحمل اللغة الآشورية في طياتها تاريخا عريقا وحضارة عظيمة، فهي لغة الإمبراطورية الآشورية التي تركت بصمات واضحة في تاريخ الشرق الأدنى. الحفاظ على اللغة هو الحفاظ على هذا التاريخ والتراث، ونؤكد على أهميتها القصوى كهوية وتاريخ ووحدة الشعب الآشوري وضرورة الحفاظ عليها والاعتزاز بها. ويرتبط الوعي السياسي والقومي للشعب الآشوري بالوعي السليم،
فاللغة هي العامل الأساسي في توطيد وتمتين وحدة الأمة فكريا وسياسيا واجتماعيا. في ظل التحديات التي واجهت الشعب الآشوري عبر التاريخ، تمثل اللغة رمزا للهوية والإصرار على البقاء والوجود، وننظر نحن الآشوريين إلى لغتنا على أنها كنز ثمين يجب الحفاظ عليها ونقلها إلى الأجيال القادمة. يقال بأن اللغة هي الوجه الآخر أو الصورة الناطقة للفكر الذي يخص الأمة، وأن اللغة الآشورية هي لغة الأمة، وهي وسيلة وغاية وهدف باعتبارها هوية وانتماء الأمة الآشورية لا يمكن تجاوزها بأي شكل من الأشكال من حياتنا كأبناء لهذه الأمة لنجاحها وازدهارها وتقدمها ورفع من شأنها بين الأمم. اللغة ليست مجرد وسيلة تواصل، بل هي الوعاء التي نسكن فيه عالمنا ونعبر من خلاله عن وجودنا. يقول نعوم تشومسكي بأن اللغة ليست وسيلة للتواصل فقط، بل هي وسيلة للتفكير، حيث تشكل طريقة إدراكنا للعالم وليست فقط لنقل المعلومات. ويقول جوزيف كونراد: إذا أردت أن تدمر أمة فأبدأ بتدمير لغتها. وهذا هو التأكيد على العلاقة القوية بين اللغة والهوية والثقافة القومية. ويقول الكاتب والمفكر طه حسين بأن اللغة هي روح الأمة وحاملة ثقافتها وتاريخها، حيث للغة حدود، وهذه الحدود تحدد عالمنا ومن خلالها نستطيع الفهم والتفكير. واللغة هي دم الروح، حيث تتدفق الأفكار كما يتدفق الدم في العروق. واللغة هي الخريطة التي توجهنا في عالم غير معروف، وتكون اللغة أداة لاكتشاف الواقع وفهمه. يقول جان جاك روسو بأن أعظم اختراع الإنسان هي اللغة. اللغة الآشورية المعروفة أيضا باللغة السريانية الحديثة أو الآرامية تعتبر حلقة وصل حيوية بالتاريخ والثقافة والهوية للشعب الآشوري، وتكمن أهميتها في عدة جوانب: الحفاظ على الهوية والثقافة وحماية التراث، التعبير عن الذات، تعزيز الوحدة والانتماء، الشعور بالانتماء، الحفاظ على الذاكرة التاريخية في مواجهة التحديات وإحياء اللغة. إن تسمية هذا المؤتمر باسم مؤتمر مار إفرام الكبير أرث حي وتأثير متجدد لم يأتي من فراغ، بل هو تقدير وعرفان لدور قامة شامخة في تاريخ لغتنا وأدبنا، ألا هو مار إفرام الكبير، قيثارة الروح القدس وشمس المشارقة. وكان لاهوتيا وشاعرا ومعلما خزير الإنتاج، أغنى المكتبة السريانية برواعة الأدب الروحي واللاهوتي، حيث ترك بصمات لا تمحى عن تطور اللغة الآشورية من خلال تطوير اللغة الأدبية، إثراء المفردات، التأثير في الأوزان والقوافي، نشر الثقافة المسيحية وأرث المستمر. أن انعقاد هذا المؤتمر الأول للغة الآشورية يحمل في طياته أهمية قصوى في هذه المرحلة الدقيقة من تاريخ أمتنا ولغتنا، من حيث تعزيز البحث العلمي، توحيد الجهود للنهوض باللغة الآشورية والحفاظ عليها، تطوير المناهج التعليمية، تشجيع الإبداع الأدبي، التأكيد على الهوية وتكريم الرواد. في الختام، إننا على ثقة بأن انعقاد هذا المؤتمر في رحاب دهوك وباسم قامة أدبية ولغوية بحجم مار إفرام الكبير، وبمشاركة هذه النخبة المتميزة من الأكاديميين والمهتمين، سيشكل علامة مميزة في تاريخ اللغة الآشورية، وهو بمثابة إعلان عزم وتصميم على المضي قدما في خدمة لغتنا الآشورية، هذه اللغة التي تحمل في طياتها تاريخ أمتنا وهويتنا وثقافتنا. أتمنى لهذا المؤتمر النجاح والتوفيق، وأن تثمر نقاشاته وبحوثه توصيات عملية تساهم في خدمة لغتنا الأم وتعزيز مكانتها في الحاضر والمستقبل. وأدعو جميع المشاركين والمهتمين إلى التفاعل الإيجابي والمساهمة الفعالة في إنجاح فعاليات هذا الحدث الهام، ونتطلع إلى مناقشات مثمرة وأفكار بناءة لازدهار لغتنا. نشكركم جميعا على حضوركم ومشاركتكم، ونتمنى لمؤتمرنا النجاح مع خالص تقديرنا واحترامنا لكم جميعا، وشكرا. بسيمة رابا ميقرا ويليام تيادور ريشة قنطرون مردوتنايا أطورايا الآها مملا طيمانا للشانن إلى هيايوتن كل أمتا بشتيلا إدعتا بلشانا
هدية بتهاوخ عم خوباطة تببلة تآطر تخد شمة ألب آطر يماني أمرة أتمار نرسة نهضرة. والآن سوف نكون مع فعالية براعم آشور ألب آطر يماني لكنيسة مار نرسة نهضرة. بسمة جاناخون يا لوبن مخبة أختن إيتون دعثيث داها أمتا ومخميانة اتلشانن. هدية بتهاوخ عم باسقتا تري قداها جميثة وداها لومادا تريانا تقنطرون مردو تنايا آتورايا إلى مقروتا تبوصاية وخضرة بوت لشانا من أرخي بريشة. بتمشارخ بيمدبرانوثا ترابي لورنس نادر وأرخه إلي دكتورة ابتهال عادل دكتور عامر الجميلي رابي ميخايل بنيامن. ملبان ملبنياثا أرخم يقرأ قدمتهم رختا كلكم بشين ثلكم بغدايق كلكم تيتم شوتو بمنن. هدية مشارغ بباسو تترين تا آيتي لا خوبات يولباناي مردوتناي. قبل ما أبدأ أود أن أشير على نقطتين. طبعا أطلب من الباحثين والمدراء الجلسات التزام بالتوقيت. طبعا كل باحث عنده 15 دقيقة لازم نلتزم بالتوقيت حتى نتماشى مع الجدول. وأي اقتراح أو أي فكرة جديدة نخليها على الفقرة الأخيرة لفقرة التوصيات. هسه راح نبدأ مع الدكتورة ابتهال والدكتورة جياد. طبعا عندهم بحث مشترك راح تلقيها الدكتورة ابتهال عادل إبراهيم. البحث يوم الموسوم اللغة الأكادية بلهجتها الآشورية دراسة في الجذور والامتداد والبقاء خلال العصر الآشوري الحديث 911 إلى 612 قبل الميلاد. دكتورة طبعا مثل ما ذكرت عندك 15 دقيقة إن شاء الله وتفضلي إن شاء الله. قربي السادة الحضور السيدات الحضور أسعد الله صباحكم بكل خير. طبعا قبل ما أبدي ألقي هيا موجودة هاي. قبل ما أبدي ألقي مركز على بحثي. طبعا التفاصيل موجودة بالبحث. أحب أن أقدم شكري إلى المركز الآشوري والأخوة القائمين عليه لجهودهم التي ساهمت في
إعداد هذا المؤتمر الضروري جدا، والذي نحن بأمس الحاجة إليه لتوثيق ما يتعلق باللغة الآشورية بأدبها وبتراثها اللغوي الذي لا يزال باقيا إلى وقتنا الحاضر. البحث مالتي يتعلق باللغة الأكدية بلهجتها الآشورية. تناولنا في هذا البحث دراسة في جذور هذا اللغة والامتداد الحضاري لها، ثم عوامل البقاء والصراع الذي واجهته اللغة الآشورية. قبل ما أبدي أعطي المحاور الثلاثة فيما يتعلق بالجذور والامتداد والبقاء، أعطي فكرة عن الآشوريين. أكيد زملائي الأكاديميين عندهم تفاصيل عن الآشوريين. الآشوريين هم من الأقوام الجزرية اللي هاجروا من شبه الجزيرة العربية، وتمكنوا بعد مراحل زمنية طويلة بالعصر الآشوري طبعا الحديث من إقامة إمبراطورية مترامية الأطراف. بعد فترة الضعف والارتباك السياسي اللي حدث في العصر الآشوري الوسيط، أقاموا إمبراطورية شملت النطاق الزمني من 911 إلى 612. تمكن الآشوريين خلال هذه الفترة من تحقيق إنجازات سياسية وعسكرية، فضلا عن الإنجازات الحضارية تمثلت بالانتشار الواسع للثقافة والحضارة الآشورية. عندما تكون هناك قوة سياسية لا شك أنها تدعم الانتشار الثقافي للآشوريين. نجي على الجذور. بالنسبة للغة، ذكرت أني بحثي اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية. نحن إذا جينا استعرضنا اللغات التي استخدمت في بلاد الرافدين، أول اللغات التي استخدمت هي اللغة السومرية، أقدم لغة من ناحية تاريخ التدوين، وأقدم لغة هي التي استخدمت الخط المسماري. إلى حد منتصف الألف الثالث قبل الميلاد بدأت عندنا طلائع موجة جديدة جزرية من شبه الجزيرة العربية، وهم الأقوام الأكدية. فبدأ تصارع لغوي ما بين اللغة الأكدية وما بين اللغة السومرية. اللغة الأكدية أخذت الخط المسماري والذي هو أسلوب الكتابة من اللغة السومرية. نقطة مهمة جدا يعني يجب أن ننتبه عليها، أن السومريين هجراتهم انقطعت لبلاد الرافدين، فكان هذا سبب من أسباب عدم تواصل اللغة السومرية في العصور اللاحقة. أما بالنسبة للغة الأكدية كان هناك رافد مستمر يدعم هذه الهجرات على طول الحقب الزمنية التي مرت في بلاد الرافدين، فكان هذا سبب من أسباب أنه بدأت اللغة الأكدية تسود، وخاصة في عصر الإمبراطورية الأكدية، كلغة رسمية في بلاد الرافدين. بعد ما تنتهي الدولة الأكدية راح تجينا بالألف الثاني قبل الميلاد مجموعة جزرية ثانية، وهم الأموريين. الأموريين بعد هجرتهم من شبه الجزيرة العربية استقروا قسم منهم في بلاد الشام، وقسم جاء إلى بلاد الرافدين. انقسموا إلى مجموعتين، قسم استوطن في الجنوب وقسم استوطن في الشمال. الذي استوطن في الجنوب سموا بالبابلين نسبة إلى المدينة بابل، والذي استوطن هاجر إلى بعد ما صارت أعداد السكانية كبيرة توجه إلى شمال العراق وسموا بالآشورين نسبة إلى المدينة آشور. النقطة المهمة في موضوع بحثنا أنهم استخدموا اللغة الأكدية، لكن الباحثين ميزوا هناك لهجتين. اللغة الأكدية بلهجتها البابلية كانت مستخدمة في الجنوب، واللغة الأكدية بلهجتها الآشورية كانت مستخدمة في القسم الشمالي من بلاد الرافدين. اللغة الأكدية بقت في خلال العصر البابلي القديم بقيت مستمرة في الاستخدام، وذكرنا في مقدمة الملخص اللي بديت به أنه الآشوريين بالعصرهم الإمبراطوري تمكنوا من إقامة دولة. بعد ما ينتهي الألف الثاني نجي على الألف الأول، اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية ظلت مستخدمة. حتى الباحثين يميزون في النصوص الآشورية، يذكرون أنه في الأشياء التجارية كانت تستخدم
تستخدم اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية، وفي المجالات العلمية كانوا يستخدمون الآشوريين نفسهم اللغة الأكدية بلهجتها البابلية. يعني الشؤون العلمية كانت لهجة رأسا يعرفون هذه لهجة بابلية لكنها أكدية، أو هذه لهجة آشورية بلغتها الأكدية. الفروقات تكون بسيطة جدا، يعني هناك قواسم مشتركة ما بين اللغتين عفوا اللهجتين، لكن الاختلافات قليلة جدا. نجي على العصر الآشوري الحديث. بالعصر الآشوري الحديث الآشوريين تمكنوا من إقامة إمبراطورية واسعة مترامية الأطراف. امتداداتهم الجغرافية، نطاقهم الجغرافي شمل بلاد عيلام اللي هي إيران حاليا، بلاد الأناضول وصلوا إلى حد مملكة أورارتو، بلاد الشام أصبحت جزء من الدولة الآشورية، وامتداداتهم أيضا إلى شمال الجزيرة العربية. يعني تجارة بليزر كان عنده أيضا حملات إلى حد اليمن. ومن جهة أخرى امتد نفوذهم إلى بلاد وادي النيل، يعني مصر في عهد الملكين أسر حدون وآشور بانيبات تصبح ولاية من ولايات التابعة للدولة الآشورية. النقطة المهمة في هذه المناطق كلها كانت هناك استخدام، طبعا لأنه أصبحت ضمن التنظيم الإداري للدولة الآشورية، فلغة الإدارة لابد أن تكون هي اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية. فكان الحكام الأعدنة يعني بالأرشيف الآشوري كم هائل من الرسائل إلى حكام الأقاليم والمقاطعات، فكان انتشار واسع، أصبحت يعني لغة دولية رسمية للمكاتبات لكل هذه المناطق. يعني هناك مقالة على مملكة أورارتو، يعني كانت اللهجة الآشورية هي اللهجة الرسمية لمملكة أورارتو بالأدلة والنصوص، طبعا لضيق الوقت يعني ما بالتفاصيل موجودة بالبحث. فكان هاي المنطقة كلها تستخدم اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية، والمكاتبات الرسمية يعطون تفاصيل حكام الأقاليم، تفاصيل إلى العاصمة وإلى الملك على كل ما يجري في تلك المناطق. هذا ما يتعلق بالانتشار الواسع يعني للهجة الآشورية. نجي على مسألة مهمة تعرض لها الآشوريين خلال عصرهم الآشوري الحديث، اللي هي ظهور مجموعة جزرية لغتها تكون أبجدية سهلة. ممارستهم للتجارة كانت من عوامل أنه ساعدت على انتشارها الكبير جدا، وهم الآراميين. الآراميين كانوا في بلاد الشام، هم هاجروا أيضا مجموعة من الأقوام الجزرية اللي هاجرت من شبه الجزيرة العربية. الآراميين كانوا يسببون مشاكل الآشوريين، حتى النصوص الآشورية تذكر الآراميين يقول لك أنهم منتشرين كالجراد. فالملوك الآشوريين بدأوا عملية إزاحة هؤلاء الآراميين، يعني دفعوهم من خارج الحدود الدولة الآشورية، خلوا الصراع ركزوه في بلاد الشام. الآراميين عندهم عدة ممالك في بلاد الشام، مملكة فدان آرام، آرام نهريم، آرام معكة، آرام معلولة، آرام صوبة. هذه الدويلات كانت تسبب مشاكل للآشوريين بكثرة، فصار عندنا الآشوريين اضطروا أنه يحجمون نفوذهم. عملية تحجيم النفوذ والسيطرة على هذه المجموعة تكون طبعا من السياسة التي لجأ إليها الآشوريين، أنه ينقلون اللي هو الترحيل، نقل مجاميع سكانية من هؤلاء الآراميين وسكنوهم في العواصم الآشورية. عندنا آشور ناصر بال الثاني، شلمنصر الثالث، سرجون في مدينته اللي أسسها دور شاركين. نقلوا هؤلاء الآراميين حتى وفي المقابل نقلوا مجاميع أخرى من الميديين وسكنوهم في المناطق، والعرب في مناطق الآراميين في بلاد الشام. فأش بدأ يصير عندنا يعني النصوص تذكره أنه صار عندنا صراع لغوي ما بين الآشورية وما بين الآرامية. بدأ الدلالة على أنه شيوع اللغة الآرامية منحوتة جدارية للملك تجات بليزر، تصف اثنين كاتبين، واحد يكتب على ألواح الطين بالمسماري والثاني يكتب على الرقاق بكتابة أبجدية. فكان هذا مؤشر أنه أكو هناك لغة ثانية بدأت شيعة استخدامها في الدولة الآشورية.
يضاف إلى هذا أنه الأوزان، النصوص الاقتصادية، عقود بيع، عقود شراء، كانت مكتوبة بالآرامية. من يكتب بالآرامية هذا معناته أنه راح يكتب على حبر، يصير مادة الكتابة عندنا غير شكل، الحروف، عدة أمور تختلف عن ما موجود باللغة الأكدية بلهجتها الآشورية. فبدأت ظاهرة جديدة. طبعا أنا يعني إذا الله شاء أنه أحب أنه أبدي أكمله بحث مشتغلة به، أنه بدأت تظهر عندنا عقود تجارية آشورية بها تذييل آرامي بالحافية مكتوبة باللغة الآرامية، وعندنا 12 كسرة فخاريات مكتوبة كلها بالحبر وعلى الشقفات. الشقفة هي نحن ما نستعمل الشقفة السكان بلاد الشام يستخدموها، اللي هو فخار مزجج ويكتبون عليه بالحبر. يعني أنا جمعت كل المقالات الموجودة بأورينتاليا وبإيراك، وموجودة هاي المادة الثمينة جدا. فبدأ ظهر عندنا شيوع هاي المفردات، يعني يمكن بال12 عقد موجودة هو كله تذييل بالآرامي، وأكو عقود أخرى يكون شكله على شكل بيضوي أو شكل قلب وبها فتحة مكتوب عليها موجز لهذا العقد. ربما هاي الفتحة الموجودة في نهاية الشكل البيضوي كانت تربط بالمواد الغذائية اللي مكتوبة بالرقاق أو المادة البردي، حتى يكون مثل الوثيقة على هذا العقد الذي دونه بخصوص المادة التجارية معينة. فايش بدا عندنا؟ صار هسه عندنا يعني هذول الآراميين رحلوهم الآشوريين حتى يخلصون منهم، بدأوا يدمجوهم بالمجتمع، يدمجهم بالمجتمع بالجيش بالوظائف المختلفة. بس صار عندنا هسه لغة، احنا اللغة البشر ينتهون بس اللغة ما تنتهي، صار تداخل ما بين اللغة الآشورية وما بين اللغة الآرامية. فبدأ ايش ظهر عندنا؟ استياء. يعني عندي رسالة لأحد الملوك الآشوريين وهو سرجون، يعني نص الرسالة أستاذ لورنس حاط لي الوقت، قال لي لازم تلتزمين بالوقت، يعني على أساس أنه أقراها، وراح أقراها للرسالة. رسالة لا دكتور، الملك سرجون يستاء انه يقول لهم بعد لا تستخدمون آرام، يستخدموا اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية. نص الرسالة يذكر يعني موجز: استنادا إلى ما كتبت، إذا كان مقبولا للملك دعني أكتب وابعث رسائلي للملك بالآرامية على رسائل ملفوفة. لماذا لا تكتب وتبعث رسائلك بالأكدية على رقم طينية؟ رسالتك التي كتبتها يجب أن توقف بهذا الأمر الملكي. يعني يطلب أنه بعد لا تكتبهم بالآرامي، ظلوا يستخدموا اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية للحفاظ عليها. هذا الصراع ما بين الآرامية والآشورية ايش أدى أنه كثير من المفردات الأكدية تدخل باللغة الآرامية وبالعكس. اللغة الآرامية أكو عوامل راح تكون بالفترات اللاحقة للآشوريين، راح تكون الغلبة اللحى. الغلبة راح بعد ما ينتهون الآشوريين بال612 الشخوص تنتهي، لكن اللغة التراث الغير مادي ما مرئي تبقى. زمن الدولة البابلية الحديثة بقت اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية، لكن أكو ظهور جديد للغة الآرامية في العصر البابلي الحديث والعصر الأخميني. عدة أسباب أدت إلى أنه تصير للغة الآرامية الحظوة، بدلالة أنه هي أبجدية، سهولة الكتابة عليها. عدة أسباب، كثرة الآراميين نفسهم المتواجدين في بلاد الرافدين. لكن هذا ما يمنع أنه بقيت اللغة الأكدية حافظة على ثباتها واستخداماتها. يعني عندنا نصوص ترقى إلى 76 قبل الميلاد أنه ظلت اللغة الأكدية بالاستخدام، بقت تتصارع مع أنه تريد تحافظ بالبقاء. نصوص الدينية، نصوص المقدسة، نصوص ذات الأهمية الكبيرة بدت يعني تحافظ على وجوده رغم الإعصار القوي المتمثل بسيطرة وزيادة النفوذ بالنسبة للغة الآرامية. هذا بحثي والتفاصيل موجودة في البحث،
وأتمنى أنه في المستقبل إن شاء الله المؤتمرات تتكرر. وأذكر أعيد نقطة مهمة جدا، اللغة هي الهوية، والهوية اللي يجب أن نعتز بها، تراثنا في لغتنا، وهناك تقارب وتواصل ما بين اللغة الأكدية واللغة الآرامية واللغة العربية. وجزيل الشكر على حسن إصغائكم، والسلام عليكم. عفوا، شكرا جزيلا دكتور على هذا السرد الرائع والمعلومات القيمة. الآن ننتقل إلى الدكتور عامر عبد الله نجم الربيعي، البحثي الموسوم الآثار اللغوية الآشورية في أمثال الموصل العامية. دكتور تفضل، وعندك 15 دقيقة. 20 أبدا. شكرا أستاذ لورنس. الحضور الكرام، سعدتم صباحا. في البدء يطيبوا لي التقدم بوافر الشكر للمركز الثقافي الآشوري على دعوته الكريمة للمشاركة في هذا المؤتمر. ليش أقول لك 20 دقيقة؟ لأن على ما يستوعبون آشوري وبعدين أحول على المصلاوي ونصهم يعني بالمصلاوي. عموما الألفاظ الآشورية في أمثال الموصل العامية، يعالج البحث جملة من الآثار اللغوية الآشورية التي نجد صداها في اللهجة الموصلية العامية وأمثالها وكناياتها، وكذلك ما يعرف بالإتباع. وقد حاول الباحث تأصيل تلك الألفاظ من خلال الرجوع إلى المعاجم اللغوية في اللغة الأكدية الآشورية، خاصة قاموس شيكاغو الآشوري معروف اختصارا CAD. كذلك المراجع المتعلقة باللهجة الموصلية والأمثال، وعقد مقارنات وما تحورت عنه تلك الألفاظ الآشورية بصيغ مقاربة نسبيا إلى اللهجة الموصلية. طبعا اللهجة الموصلية تزخر، وهي لهجة عربية دارجة ومحكية، وتصنف ضمن اللهجات المسماة بالجزراوية نسبة للجزيرة الواقعة بين نهري دجلة والفرات الواقعة في جنوب شرق تركيا اليوم، والمسماة عند العرب بجزيرة ابن عمر التغلبي، وبالسريانية جزرته، وباصطلاح الأخوة الأكراد بوتان أو بوطان، وباصطلاح الأكراد جزرة. طبعا هي تشكلت هذه اللهجة بالقرن الثامن الهجري، متأثرة باللهجة المحلية الشيبانية وغيرها واللغة السريانية المجاورة لها. اقتضت طبيعة البحث تقسيمه إلى 3 محاور، وهي ما ضمت أسماء ومصادر لغوية، باء ما اشتملت على أفعال، جيم ما احتوت على حروف وأدوات لغوية. ما ضمت أسماء ومصادر لغوية ننتخب صدى يمكن نعم. ننتخب ما ضمت بأسماء ومصادر لغوية، مثلا كلمة اسقاق اللهجة المصلاوية، اللهجة يعني الكلمة الأكدية الآشورية سقاقو، أصلها طبعا سقاقو يعني معناتها الزقاق أو المجاز. طبعا اللهجة الموصلية من خصائصها إبدال صوت الزاي سينا نحو يستق، إذا قال يصدق يقول يستق. وكذلك مما وردنا من أمثال يعغف اسقاقات السماوات أو يفتل بالاسقاقات. اللفظة الثانية أكون يعني مرض السرطان يعني عافاكم الله منه، يسمى باللغة الأكدية آكلو، يعني الآكلة باللغة العربية الفصحى يأكل الجسد. طبعا هذه الكلمة الأكدية وردت في كثير من النصوص المسمارية، خصوصا نصوص مكتبة آشور بانيبال في قصره في تل قوينجق، يعني ترد في هاي اللفظة كثيرة بالمعالجات للفظة مرض الآكلة والسرطان. من الأمثال اللي وصلتنا طبعا من الموصلية إيكلي أكلته، أو مثلا صاغ عنده إيكلي وضغبته الميكلي وجدتك إيكلي. طبعا هذه يعني ذا دعاء. برة وجوة، طبعا برة هي لفظة سومرية بعدين ستنتقل للأكدية الآشورية والبابلية. برة يعني ظاهر المدينة أو خارجها. أهل الموصل المسيحيين يقولون على سكان سهل نينوى من أقربائهم المسيحيين أهل بغة، تمييزا عن مسيحي الموصل. مما وصلنا من ألفاظ من أمثال الموصلية يعني اطلع برا بغ البلد وحن أحسن ما تظل بها والجن. برا يعني أنا دائما اللثغة أنتم راح تميزون البرة والبغة، ما يحتاج اللثغة الموصلية تقلب كل صوت راء غين وتميل يعني إلى الإمالة مع عزم الولد إلا الهجيغ بغ البلد، والغجال بغ البيت، جني خضغاء وجو البيت
جهنم حمغاء. تخم، اللفظة الرابعة تخم، طبعا لفظة من المشترك السامي بالآشورية تأتينا بصيغة تاخوم. تاخوم يعني الثغور أو القربة. باللهجة الموصلية طبعا قريب يعني من العائلة، يقول أهل الموصل فلان من تخمي أي من أقربائي ومن جماعتي. طبعا بسورة تخماية تقولون أنتم، لكن احنا نلفظ آشوري تاخوم أي الحد الفاصل بين بلدين ومنتهى كل قرية وبلد. من الأمثال الموصلية التي انتقلت من الآشورية نقول هذا من تخمك يعني من قرايبك. ودائما يعني دائما نقول ما نعرف تخموا منين. يعني مرات اكو الفاظ يعني او ادعيه ما صالحه. تنور اللي هي تنور من الصيغه الاكاديه الاشوريه، تنورو او تنورو زين اللي هو التنور او الفرن. من الامثال الموصليه التي وصلتنا بيت تنور ابيض كنايه عن البخل، اي انه لا ينفق شيء ولا يحرق نارا ولا طبيخا. ختن ايضا من الالفاظ الاسماء، ختن اللي هو الصهر. دائما المواصله ما يقولون هذا نسيبي، هذا ختني زين. حتى اهل الشوام اهل سوريا لا يقولون لا يقولون صهر، يقولون او يقولون صهر. في بعض الفاظ العربيه كان رسول الاسلام يقول علي ختني، يعني لا يقول صهري. إذن اللفظة من المشترك السامي، لكن باللغة الأكادية ختان أي نسيب وعريس. مما وصلنا من أمثال الختن دندوش الكبد والقلب، وبظل الحيطان ولا بظل الأختان، وكان أهل قبل يغنون. يعني بالله أكو أيضا أمثال زوج الثنتين ختن كل يوم. اللفظة الأخرى دامي، طبعا هاي عثرنا عليها بنصوص مكتبة آشوربانيبال، وهي عبارة عن بقائمة الأمراض خصوصا أمراض الصرع. مي بالسومري دم يعني عفريتة، ومي الظلام عفريتة الظلام. طبعا ما أعرف كيف انتقلت إلى اللهجة الموصلية وهي لفظة سومرية، لكنها وصلتنا بالتأكيد. يعني لا غرابة أن نقول يعني أن الموصلية تأثرت، لأن العواصم الآشورية في محيط الموصل، فهذا شيء طبيعي. فدائما يعني وردت أنه هي دائما عفريتة الظلام، يخوفون الأطفال نام لا تجيك الدامية، خصوصا المغرب. تبين من أمراض القوائم الآشورية أنه هذه العفريتة تخطف النساء الحوامل والأطفال في وقت المغرب والمساء، مما وصلنا من أمثال. روحوا لا ناموا لا تجيكم الدامية، ووتش الدامية. اللفظة السادسة الدبق، وفي اللغة الأكادية الآشورية دبقوا، مادة لزجة لاصقة. من الأمثال دبق ولزق، والدبق من الحلا. دقدق دائما بنوصف العائلة اللي عندهم أطفال كثير نقول هذا عنده دقدق، يعني اللفظة الآشورية دقوا معناته الصغار. يعني عندنا مثلا دقدق غوسية أو يشبهون التبيل الصغار دقدق، صعبة عليكم تفهموا. طاوة اللي هي المقلاة أيضا وردت بالنصوص الآشورية بصيغة طوءة، خصوصا بالمطابخ الآشورية. نصوص عندنا بالقصور الآشورية مال نمرود كلخو ونينوى تأتينا كلمة طاوة كثيرة، يعني كنا نصور تركيا الحقيقة لأن بها حرف الطاء، لكن إنه هي أكادية آشورية. من الأمثال الموصلية يصيد من الطاوة لا من النهر، أي أنه ينال من أقرب الأشياء له. طماشة، المصلاوي ما يقول شفت، يقول طمشت وطمش، أيضا من الكلمة الأكادية الآشورية طمش أو طمو مش، صار طماشة قدام العالم. من الأمثال الموصلية. وطماشة الخلق الله. قن التي تعني عش الطائر، ومنها مدينة جاءت صيغة مدينة قنسرين أو قنشرين. قن النسور بصيغة التنكير الآرامي السرياني، عش الطيور. أيضا من الأمثال اللي وردتنا بعد عندي 10 دقائق أعتقد 7. أوكي. بيت كنينو قن مال دجاج أو مال جيج. كراع أيضا. كرؤ. تعرفون أنه صوت العين صوت حلقي يسقط في اللغة الآشورية والبابلية، لا بالتدوين يسقط، أما بالكلام نعتقد أنه كان ينطق إلى اليوم. مثلا يعني بعض السوريانيين ينطقون العين
بعضها تحولت إلى همزة سقطت. نعم، لكن بالتأكيد هو صوت سامي أصيل، كراع يعني اللي هو ما دون الركبة من الإنسان وما دون الكعب من الدواب. أيضا من الأمثال الموصلية: كل عنزي تتعلق من كراعة، وإذا يموت الميت الطول كراعينه. عندنا كرش أيضا من المشترك السامي من الكلمة الأكدية الآشورية كرشو. طبعا هذه وردت أيضا بملحمة قلقامش، يعني تنصح يعني ساقية الحانة أو يعني قلقامش أنه أنت أملئ كرشك، لا تهتم بالخلود، الخلود ما مكتوب لك، الآلهة يعني كتبت لنفسها الخلود. نعم، كرشو بالأكدية. من الأمثال الموصلية: مدهوش، ما شاف، كروش. الكنة والحمية، طبعا هذا صراع أزلي موجود بين الكنة والحمية. اللهجة الآشورية مثل ما تفضلت زميلتنا دكتورة ابتهال أنه بها خصائص كثيرة، إقلاب مثلا اللام الشين أو غيرها، هذه بالآشوري الوسيط. كنة تصير كلته، مثل ما نملة تصير نلمته، يعني إقلاب، يصير إقلاب بين الحروف فتصير كلته. النون راح تصير لام. مما وصلنا من الأمثال الموصلية: بيت البلا كني جني، يعني طبعا الحمى هاي تنظر للشكل هذا تكره الكنة. ولو الحمي ولو الحمي لو الحمي تحب الكني كان إبليس دخل الجني. والكني تقول الحمي حمي يعني حمى. أوكي، باقي 5 دقائق. زين. طبعا من خصائص اللهجات الموصلية الإمالة، إقامة الألف يصير ياء، يعني ياء، وبعدين مثلا الناس يصير نيس جمع. أوكي، أيضا بالأكدية نيسو معناته جمع، أو نيشو أيضا مرات بالشين. من الأمثال الموصلية: الدني على نيس ونيس، ورزق نيس على نيس، والكل على الله. تعال بقى صفي سماق نيس ونيس، ونيس قلبه على نيس. هذه من خصائص احنا بعد عندنا ايضا قرصة الخبز، يسموه قرصته بالآشورية، قرصته ايضا موجودة. الاشهر كانون وشباط، هاي كلها موجودة، يعني كلها ما يحتاج انه اشرحها، بس تعرفون انه دائما الامثال: غاح العاقل كانون وجاه شباط المجنون، بعد شباط يمنع الجغاد والقحاط مثلا، آذار أبو جمرات الكباغ، آذار أبو الزلازل والأمطار. طبعا هذه آدار وكانون وشباط، وأنت بس تضيف لها واو بالأخير، مثل لهجة طور عابدين بالأخير، كل أكلت ونمت، يعني كلها ملكه ما ملكه، يعني الضمة اللي بالأخير. احنا هذه اللهجة الموصلية أخذت من الآشورية أنه تميل نحو الضم، وكذلك السريانية لطور عابدين أيضا نقول هاي الأشياء. نيسان أيضا، مطغة نيسان تحيي السكي والفدان. أيار يا مشمش يا خيار. تموز يغلي الماء بالكوز، بشهر تموز يغلي الماء بالكوز. راح ننتقل إلى ألفاظ الأخرى، الأشهر ما يحتاج لأن كلها أساسا آشورية، تشرين أو أيلول وغيرها. عندنا ما اشتملت على أفعال، أكو ماكو، طبعا هذه أكيد سومرية، يوجد ولا يوجد. زين، هاي موجودة. شكو ماكو. زين، احنا نقول مو بس أمثال، كنايات ممكن. انتخس، دائما المواصلة المسيحيين عندنا بالموصل لهجة الساعة ما يقول يعني ضاج، يقول انتخس، فلان انتخس. وهي أيضا بالآشورية تانوخش أو تانوخس، وبالسورة بالسرياني أيضا موجودة. هذه أش حكينا وانتخس، يعني إنه انزعج أو ضجر. خمط، ما شاء الله هالأيام كله خمط. الخطف السريع والسرقة، لفظة آشورية. خماطو أي سرق بسرعة، يعجل ويسرع. يخمط وينتش ويبوق. الكحل من العين. شاخ يعني صعد وارتفع، أيضا هذه شاخو بالأكدية الآشورية، شاخ غاسو. شخط أيضا اللي هي حك حزة وحك، شخاطو بالآشورية. عندنا نبص يعني قفز من مجلسه، نباصو أيضا. تشوفون أنه كلها تنتهي بالواو، تلاحظون ينبص مثل نبع البصل، مقنبص وينبص. يتخ يعني يترطب، أيضا تخاخو باللغة الآشورية يعني يرطب. كنتخ عظمه غزي. طبعا يمكن بس المواصلة المسيحيين هنا راح يفهمون الموجود اللي حكينه. يزير يعني يغضب، ينظر بشزر. زيرو أو زيرو بالإمالة، يتزايغ مثل الشويطين.
يتزايغ من فوق الجو، يشهق أيضا يعني يرتجف ويرتعش شآقه، يعني شوفوا هنا حرف صوت الهاء الحلقي سقط بالتدوين لكنه بالكلام المحكي موجود. شهق، يا ريت أشهق بغيقي، دعغف عدوي من صديقي. وكذلك يطخ من طيخه، زين، يطخ يعني يلامس، أيضا هاي لفظة آشورية بالمصلاوي، يا طخه يا فلع مخه، افلع يعني كسر مخه. نعم. يلك، يلوث السمعة، فلان لك سمعة فلان كثير. طبعا هذه بش اسمه بالرحلات مال سرجون الآشوري كلها يعني غير أسماء المدن اللي منبج وغيرها. أوكي، هذه لحظة بس. بعد أيضا احتوت على حروف لغوية، ايمتي، احنا نقول ايمتي، أيضا هذه كلمة آشورية ايمتي، زين. اللي ما عنده بنات ما حد يعرف ايمتي مات. نقول كذلك دي يعني أداة فعل مساعد، عياك، كلها آشورية. كما، فلان كما يعني يشبه، كما بالآشورية. مما وصلنا من أمثال موصلية خاصة بالأعياد المسيحيين، بين الميلاد يعني الميلاد المسيحي والدنح، عيد الدنح المسيحي، يقع شيء كما الملح، كما، وهي لفظة آشورية أيضا. المواصلة ما يقولون مثل، يقولون كما. وكنوا مثل أهل باشبيثة. هاي الأمثال. أكتفي. كن يعني هو البحث موجود. دكتور عامر أخذت 30 ثانية إضافية. شكرا جزيلا على معلومات القيمة. يا جماعة الخير لا تلوموني على هذه الحاحي، مو سوتي، صوت أستاذ فريد ورابي فريد، لأن دائما يلوموني. غشعت يعني رأيت دكتور عامر من اللفظ. شكرا جزيلا. أوكي. شكرا جزيلا. بسيمة رابع، يلا شكرا. شكرا جزيلا. بس اطفي بالله. اوكي. مش من رابي. اتلي اوكي. شكرا دكتور على هذه المعلومات القيمة. الآن ننتقل إلى رابي ميخائيل بنيامين داود، البحثي الموسوم توثيق لهجات لغتنا الآشورية، حماية للعلم وهوية شعبنا، لهجة نالا نموذجا، اشتارت لعزة لشان آتورايان طار اليولبانة هيايوتا دعما لعزة نخلة إخ طوسا. رابي. شكرا رابي لورانس. صباح الخير جميعا بعد ما عبر 12 تصور. شكرا للمركز انه اللي جلب هاي النخبة الرائعة ومن زمان ما شايفيهم. بس بصراحة ما أعرف، أني أعتذر لأنه أقدم بالآشورية مؤتمر آشوري، بس بالمقابل فعلا أعتذر إذا الأخوة اللي ما يجيدون الآشورية، راح أحاول مكانات ممكن بعض الشغلات يعني. ولا تنسين دكتور ابتهال موضوع اللهجات، 4000 سنة 3000 سنة حاليا راح نحكي باللهجات، نفس الموضوع، نفس الغنى ونفس الثراء موجود، ولربما 100%، وهذا السبب أيا يكن. راح أحاول مرات إذا احتاجت بعض الكلمات العربية حتى لا أخلي الأعزاء اللي ما يجدون العربية خارجا تماما، بس هو الموضوع كله بالآشوري. لعزة على مرويخة ديولبانا. فكرة أساسا الموضوع أنه أنا دا أقول أهمية توثيق اللهجات هي ليست فقط مسألة لغوية بحتة، وإنما تشمل جوانب عدة، تعرف التاريخ، تعرف القضايا الاجتماعية، أيضا بها حلول لقضايا لغوية. الكثير من المسائل ممكن أنه نعالجها من خلال العودة إلى اللهجات، دراستها وتحليلها. أنا دا أخذ نموذج لهجة منطقة نهلة اللي بيها 8 قرى. طبعا مثل ما تعرفون هم جايين من منطقة هكاري أو أكاري إلى منطقة نهلة، وبيها 8 قرى هم بالأساس من تياري السفلى اللي هم نماثا، ملجبا، من شاي، زويتناي، وبني عليثا، ينبيلاثا. هناك بعض الفروقات البسيطة ما بين اللهجات هاي القرى اللي سميتها، ولكنها هي بشكل عام نعتبرها لهجة واحدة. أنا أشوف أنه أعتذر راح أطلع بالآشوري. لعزئينا خشرايا قرابة شؤال للشناي خطوسا شقلخ أخنا جنالة أتلن أم دي بش آتت ديا أدمر مخلة إلى شين يامرخ شا
وأمرخ باشا وأمرخ كتاشا. إينا هر أي قصة شوبان خيني يشمخ بيسا ويشمخ بيتا ويشمخ بيثا ويشمخ بيذا أي ليذن والله رابي فريد ويشمخ بيا زين أجتي وخمارة آتورايا آثورايا آسوريايا آشورايا قامودي لخمدين أخرايا يعني أي ببساطة ماسخ جمرجة شمخ بيسا قدشت شمخ بيتا ين بيثا وأخني أمرخ بيشا الشين والسين والتاء والثاء وحتى إلغائها موجودة. فنفس الشيء على موضوع الاسم. والدليل أخني أمرخ كتاشا قلنا له إيه أكو بتشي ممكن ومرجاي أمريك سيسا تروى أنت بياشا ناسين يعني وبيا قصتي لبيالا قريثة قول عزب خازخ إنه شريت بريا قصتت لشانة قارخ لي قشمة هالبد راب شمان إتله لشانة سوريايا قشمة كلاسيكايا البعض يسموه اللغة الكلاسيكية القشمة. المهم طوسة احنا نقول أقلة بالأشوري أقلة ما حد ما يقول رغلة ولكن بالقشمة هو رغلة. ولكن في نفس الوقت أنا هواية مرات سامع أمي تقول ثيلة أوايا رجالة. المترجل اللي ما راكب على الحصان يقول واحد أو إركي والسوسة أو خينا رجالة ويأمرخ مترجل يأمرخ له مترجل يما بلخخ له رغلة أو رخخيتها وإينا قول الشانة أطرايا مبلخ أمرخ نخيرة جو دوت أمرخ لقشمة بوقلة إينا أجد بريا أمرخ دمخي خمدي جو بوقاقة دي يعني هر بوقاقة ما بلخخ لبخ أو رخخيتها. شنة قول قشمة إلى شنة أخني أبد لا أمرخ شنية أمرخ شاكا إن شوباني خين شنة رابطة يعني ما بلخخ لا طولة شنة قطيارة إيش من يدي بطولة شنة إثوالا خزمار ما مشوا على من يخلى أوبن دبش مشهور إيوا بوتك ماري شنانة يعني بنش إن خران ذي تيلا شنانة يعني أن كيبت خروبة وشنانة وإتلاني برشتشنة يعني رابا شوبانة ما بالخخلة شنة بخا معنا خينا. قول عزب خازخ إنه إيثن رويخوثة إيثن برشونية إيثن شخلافة مغذورة دخي مطاول جرة زونة دكثة كلنا ماسخ أودخ تحليل ماطخ اللي قطوسة يعني تلم اليوم تنتين أخذ دشتا يأمري ريلا إيذي أنا الأمر نقيم ري إيذي تمني بلون يا ماكي مثيالخ يعني لا خشوا على السورة الثيلة إن راية بمعنى الدواقة تماسك وتكاثف إسرائيل شوفاني خير أخيمة بالخخلة مروي الجلة منادية مدوقتها بغذاذة مست مراثة منادية أجت تتكاثف ويوم إريا منادية يوم دويقة وبش علمية شيء علمي جدا. احنا للمطر نستخدم ايضا كلمة أريانا واللي هي عملية علمية بحتة لأنه الأريانا عبارة عن تكاثف البخار يصعد يتكاثف ويتماسك يباش أريانا ريتما بالخخلة شوباني خيني إن الأمر أريئيذي خازلنا نخريثة يما كثيلة هر آي النيلة شمية أريلة دوقلة يعني بس مجانخ موضوع عثرة خينة إيثن قامودي خكمة مبلخي قدوة عن قود العنب سركة ين قتلة ين مودي هرجوت يا رابوديش واشنا يمري لقتلة بلقت إيثن برشونيا بالسرسنج بالبختمة إن خكمة بلخي قنطوبة خكمة مبلخي تيلويا خكمة خمشة السر شمانة لن مبلوخة تفرعات ها خكمة أمري قطيبة خكمة قنطوبة خكمة قطبة أنا كلها خخج مننا إيثن خمشة السر شمانة بريشة ما بالخيلة قا عن قود العنب 15 اسم كلها أشورية قفنة يعني جفنة وهذا ممكن نضيفه ف15 أو خرايا هالبت خبرات قم تثوالة من سوريا من الأمرخلة جنجيلة إلى أن من تخومة جو كلها إينا قوشية جوجة دينجا سورسقة صرايا أشوت إنوي كل إينا للشان أطرايا كمس نقطة الكالخ قامو برورنايا تخمنا المبلغ جوجة قامو ترايا سلبي لقوم دي مبلغة لسركة ما العلم سركة إلى برتي لشقيلة إينا أي بحد ذات أي خارطة بس يعني خور خجر بالمغزية قاطوسة قونا هضرة ترايا موي أمري أسنخ موي أمري قونا هضرة برور موي أمري اتلن أربل اتلن لهجات مختلفة 15 اسم دكتور عامر لي فقط لها
خجخ تهرجو الصورة إتلن بلغ هذه قطوسة البيئة تلعب دور يعني جدا إنه المفهوم يختلف. جو بغداد قلت أمر رخمنة يعني حالك رخمنة مثل مفهوم دية بس كسلن جو مناطق دي طولة رخامة ولا خمعنا خينا بيئة يطالة دور جو خبرة يشاق القلب دية أن إلى قضايا اجتماعية نفسية دراسة دياها إلى عمق الرابة خلانا بس للأسف رخخ منها. قول لعزة إيثن قال أخنا نقول الشانة أمرخلي قوشمة كلاسيكايا إتلن إسريو ترى أثواثا وإتلن اشتخين أثواثا رجخي يويلن إسريو كما أي قال إنا يذيتون بس قو أنا مزوم من دي بخلت لها جدنا لها من سبب يذن أبدية بشرابة من دين لاجات خيني إتلن هل قربت 45 صوت مختلف هر من دين أثواث كل لهجات أصوات بش إينا يقورة بش إينا معثران قطوسة يأمرخ أمورة خمدي كثيف إنا أمورة خمدي خينة لا يأمرخ بو خبرة أربع أثواثر أن أثواثر كنت خيوخ لخا معنا تقيان ديه اتلاني بورة وبورة وبرة هرانينا بورة إلى الأرض البور بورة أرض نسميها أرض الأرض البور هي بور وبورة خبراتها أوبا تقريبا أدلالة رابة صنيته وأي مرخلا يبراتا بورة لا هرن خبرانة لا وبرة هرن خبرانة لما بالخخية إيش قد؟ معقولة؟ والله سوتشي أنا قلت لك لا تخليهم أيا يكن قطوسة اتلن جنالة يا أمرخ طيرة بس هر من دو طيرة خشمة يوخ خطيرة خينا يمرخ لا طيرة ترى أول طيرة هر إطيثيلة بس أخني بيدخل طي بيشتغل طيرة قنيزة طنيزة بلوسلة بلوصلة بيشة بيتصة يمي أمرا ولا لا بريشنا أما خطي وخخيطة هر آيني لبس مثل الطع وصرايا دنا خبراني جلعزة يتنخى مصيته رابخ لنتا خكمة أثواث الشريزي خجاتي إخوان ورابي يلدخو شعب مرناش أول راب الشريزة له بصوته وبتخلاع بليه وتخرابة قنيزة ميري شريزة ومريت خرابة ربيا له أخني شريزة ما بلغ أشوف يعني شارع مزيد دخل لديد الزين يولخ معنا خينا بلكي قربة إينا آس أبدية من فعلد ناقر شقيلخ شمة نقرو إينا شقيلخ أب نقروزة مزيد دخزين ناقر نقرو نقروزة مزيدت خكمة من خمص اتلن خاموصة إن اتلاني أب مخرمصة قالب قليبة مقلبزة مزيدت زين يوخلي خمعنا خينا قربة يعني خعثرة بقد من نديدة جلعزة إثم صيت خشلتا وتعبير رابع خلانا أنا هلا دي لمصن أم صيتها إتلي جول الشانة صبراين جوش ما أذنا إنا قتانهم زوما بدول الشانة ماثا إثن قوة تعبير قرابة مديانة لما صخ وذخلقو من بما إتلن بدوما بريبا بروبا بروبتا وأب بشكل صيفة قا بروبتت إلانا أمرخ بروبتو خطا وزدوان وسبيقة ولقمو طمرخ لا بروبتو لا هذا خرابي جوني بروبتو إلى من هر من بريبا لا رابا من باخارة أو خبرة بش أجبانة شمين يا أمري أو جقراسي له طويلة بطري ليذن فاندوسي لا ملبان خقيرة اتلو أي أنا خشن أي إلى من شقلاسي من شقلة يريخة سين وريش ولما في قلبي في شلة جقراسي لعزة إثن ركاوي وخيخة تخيلت مع برانو ثرابة خلانا طرطارة مرطارة طربخشة مربخشة قرزمة مرزمة قردخنة مردخنة جرمقنة مرمقنة وأب أمرخ جربورية دي بس سخناشة من دنا جربورية ديخ جربورية مبيننا قالقة ثيثلة من شربورية تيلا شربة حقيته مديانة متانيلون شربة خبرة شرشاية موجود أنا ديني يمري لأن شربورية يلبخ رابة مديانة بالتشعيثة لك على خسليها أرخد لعزة ماصخ يلبخ بالتشعيثة خلابيش لمالد مصر كما بيالة طويخ إنه أول مالد مصر موديوة بقيت خامن مديانة يوم تنوي لدكتورة ابتهال إنه
في زمن من زمن الامبراطوريه الاشوريه وصلت لمصر، وكان اكو صراع ومديان انه دراشة شقلخله مالت مصر ليله تبلاش يبالا مخيلو خمده برمده خمت لرابه بسموا لي بابي رابه مبلخوا الامر بلن صاخي وشمشا وخانق قدو دكثه شمشا اياهلا ودو دكثه او قلبت بلوطه مليله دكثه. دكتوره حكت دقيقه راح اكمل موضوع اللهجات. دكتور عامر حكى موضوع اللهجات. لحد اليوم احنا الكل يعرف خزلي في اشهر نهر في موجود في منطقه نهله هو خزلي، واللي بالعربي الخازر. انا ما شفت، ما اعرف اذا واحد يسعفني، ما شفت في واحد في قاموس من القواميس السريانيه اكو فعل غزل او غزر، بينما احنا ما زلنا نستخدم كلمه خزلي، وعدنا خزله وعدنا هيزل كلها من غزل. بس لا تنسى الابدال بين الغين والخاء الغزير اثنيناتهم ماكو لا غزل ولا غزر اني شفت، ولكن الغزلي ما زالت موجوده، وحتى هزله ينخزله الى جوزاخو الى من داو كلها تتلو علاقه بخزله الى من دو فعل. ربيخوثة تقول الشانه قطوسه. انا بس مجمن تلاقوا 5 شمانه وصفه كيبه، وصف الحجر بعنوائي 35 اكثر من 35 وصف. ربي متخيل قال رابع بياش دقيقة ليا النخ ولا ثانية بسيمة رابع بخلتي مبدلي محسوبة للي آتي ربي فريد قم خريطي بسيمة رابع وبسمي أنا ألتزم أي فرقنا قطوسة الشماني أجد شخلة بخلة جيورجيسي ودخل ججو ججو جاجو جوجو ججي ججي جوجي جوجي جورج وأب جيسوي بايش خشابة أبشب الري ودخل شابة شابة شابو تشابو خوشو خشابي تشوشابي تشابي واسمري باشا اتشه. انا شمد يمي اسمري ليه قال لك اتشه ربي ميخائيل يرجنا شدارش قمودي سمكت بيشتلتشه. وليش نحذف هذه دراسات جدا معمقه واحد بسيمه رابا. عزيز ربي شكرا على التزام شكرا جزيلا بالوقت. عندنا 14 دقيقه فقط للمناقشه. 14 دقيقة. دكتورة ابتهاء إطلال كيلا سماعة كيلا. السلام عليكم. بداية شكرا جزيلا للقائمين على إدارة المؤتمر، شكرا للباحثين على هذه الأبحاث القيمة. سؤالي هو للدكتورة ابتهال، هو سؤالين العفو يعني، أتمنى أن تتحمليني دكتورة. دكتورة، أقدم الأقوام الموجودة في العراق مذكورة أنهم هم السومريون. ذكرتي أنه كان هناك موجتين، يعني إحنا خلال السنوات الأخيرة بدأنا يعني نتشارك مع الباحثين الأجانب بهذا الخصوص. هل من المعقول أنه الأقوام مثلا الأكدية والآشورية تهاجر من العراق إلى الجزيرة العربية ومن ثم تأتي إلى الجزيرة العربية وإلى حتى مجيء جيوش المسلمين لنشر الإسلام وجدوا نينوى مثلا أبسط شيء نينوى مدينة حضارية؟ هاي أولا. ثانيا ذكرتي أن هناك صراع لغة بين اللهجة الآشورية والآرامية، تمام؟ احنا نعرف أنه حاليا نحن في صدد تأسيس قسم اللغة السريانية بلهجتيه الآرامي الكلدانية والسريانية، تمام؟ شرق الفرات وغرب الفرات. هل لغة تملك أبجدية واحدة يظل هناك صراع بينها؟ سموها ما شئتم، آشورية سريانية كلدانية ما شئتم، لكنها أبجدية واحدة. هل هناك صراع معقول؟ شكرا جزيلا. خلاص نجاوب. دكتورة أطلال، جزيل الشكر على هاي الملاحظتين أو السؤالين. بالنسبة للأقوام أنا ذكرتها أنه أقدم الأقوام نحن أخذناها كجذور بالنسبة لبلاد الرافدين. أقدم الأقوام التي استوطنت في بلاد الرافدين هم السومريين، وأكو دراسات تذكر أنه قبل السومريين ويسمون الفراتيين الأوائل.
هذا السومريين يختلفون تماما الاختلاف على الآشوريين. تمام. ذكرت مسألة ثانية، أنه ظلت اللغة السومرية إلى حد مجيء الأكديين. الأكديين هم من الأقوام الجزرية، كل الأقوام الجزرية جاءت من شبه الجزيرة العربية. أكديين، وبعدين عندنا الأموريين، يعني الآشوريين. إذا نحن نجي نعرف الآشوريين هم فرع من فروع الأموريين اللي جو من الجزيرة العربية. السومريين انتهوا لأن ما كان أكو هجرات متواصلة تغذي اللغة. الأقوام الجزرية بفعل تغيرات في ظروف المناخ، الجزيرة العربية وضعها ما كان مثل ما بالوقت الحاضر. يعني هسه نحن عن نشهد تغيرات في ظروف المناخ. بالعصور القديمة التغيرات بظروف المناخ دفعت الناس أنه يريدون يعيشون. وين المفر؟ قسم هاجر طبعا ما هالشكل على مراحل تاريخية طويلة. قسم توجه إلى بلاد الشام، من صارت أعدادهم كبيرة في بلاد الشام صار تزاحم. طبعا هذا الكلام كله موثق بالنصوص. بدأوا يهاجرون وين؟ لبلاد الرافدين. بلاد الرافدين وين وجهتهم الأولى؟ كانت في الجنوب. من صارت أعدادهم بالجنوب كثيرة، وين بدأت يوجهون أنظارهم؟ إلى الشمال. يعني شمشي أدد أول ملك آشوري بالعصر الآشوري القديم ايش يذكر أنه أجدادي كانوا يعيشون في الخيام. بعدين جو استقروا وبدأت الحياة في بلاد الرافدين. هذا من ناحية. نجي على اللغات. دكتورة أطلال أساسا إن شاء الله من تفتحون القسم السرياني وتستعينون بالكتب فيما يتعلق باللغات. اللغات يصير بها صراع مثل صراع البشر، صراع طبيعي، والغلبة تكون حسب الناطقين الأكثرية اللي بيها. نحن ذكرنا مسألة مهمة، أنه هي كانت اللغة الأكدية، بها الأكدية تفرعت لهجات. بمرور الزمن اللهجات صارت لغات. نفس الحالة في أوروبا كانت اللغة اللاتينية، بعدين بمرور الزمن صارت لهجة فرنسا، لهجة بريطانيا، وبمرور الزمن لهجة فرنسا صارت اللغة الفرنسية. فنفس الحالة اللغات بها صراع. دكتورة إذا تسمحي لي، ما معقول الجزيرة العربية خزان هو الوحيد؟ يعني الله من خلق بلاد الرافدين العراق وبلاد الشام فارغ خلقها من السكان. يعني نحن هذا دكتور احنا ذكرنا على مراحل تاريخية طويلة. فترة السبعينيات انه يقول كل من الجزيرة العربية. مو دكتور عامر الله يحفظك، نحن ما نقول كانت المنطقة خالية، نحن أشرت أنه كانوا السومريين، وعندنا إشارات للمفردات معينة. يقول لك هذول اسمهم الفراتيون الأوائل أو آمورو. الأمور بعدين يعني دكتور بعدين الموجة البشرية الآشورية والبابلية السومريين شافوا من جو من جهة الشرق اللي هي الأردن، صحراء الأردن وصحراء سوريا. إذا من بلاد الشام جو مو من بلاد الجزيرة العربية. هو وجهتهم دكتور من الجزيرة العربية دكتور عامر، وبعدين صاروا على الجزيرة. كان قال الجنوب السومريين، ليش قال غربيين؟ ما قال متوهم دكتور متوهم. والآراميين موجودين بجنوب الغربي. بخليتو لن لما صح كل شغله خلي وخسير بدانا لا الإخوة المحاضرون. سؤالي لمسخ مهيمون خب شغله جوجه باردان احتمال أسرة شغله احتمال خش شغله. شكرا جزيلا للإخوة المحاضرون الأساتذة الكرام. شكرا جزيلا. عفو حضرة الدكتور ابتهال. من المنطق البعيد الأسير المهجر ما يكون بتلك القوة والحضارة والثقافة أن يأثر على مجتمع إمبراطورية كاملة. أولا نجي الآرامية، أنت بحضرتك ذكرتي 60 إلى 65 حالة آرام من اليمن إلى سوهي شمال عالي بلاد الرافدين،
ومن الساحل إلى شرق دجلة إلى مندلي وما مندلي، مجاميع بشرية، قبائل، آرامية، تسمية تعني ما تعني الناس، معرف الأحناف اللي لا يؤمنوا بالعقيدة المسوية. ربما هذه الآرامية ما هناك لغة آرامية. وين القاموس الآرامي أولا؟ وين المدينة الآرامية؟ وين السلطات الآرامية؟ شعوب مختلفة. آرام ميسان شنو علاقتها بآرام معك مثلا؟ إذا هذني كانوا على اتصال وقوم واحد وحضارة واحدة وجنس واحد وثقافة واحدة، إذا أين كانت الإمبراطوريات؟ على أي حال الموضوع كبير، وراح أهدي لك كتاب وإن شاء الله تنتقديه وتفيديني. بالنسبة لهذا الملك الآشوري اللي دا يطلب، اكتبوا لي ما قال باللغة العربية، اكتبوا لي بالآشوري، بالخط الآشوري المسماري. هذه حالة اعتزاز بالنفس. ملك ما يقبل ينكتب له بغير حروف. أما الأبجدية لحد الآن كل الأساتذة يعرفون وحضرتك تعرفين لحد الآن مجهول المخترع. مثل ما تفضلتي، حضارة هي تراكم، ما حد يعرف يقول انه الآرامي والله ابتكرون الحروف الأبجدية. الأبجدية ليش ما تكون عراقية؟ ليش ما تكون آشورية؟ لأنه الحاجة هي أم الاختراع. ليش الآرامية يبتكرها لا صغرا باللفظة، العفو، بدوي ما بحاجة إلا 50 60 100 كلمة، وليش ما يبتكرها امبراطوري يراسل الدنيا؟ وانت بنفس المحاضرة قلتي آلاف مؤلفة من الرسائل والمراسلات امبراطورية. يعني ما دا افتهم هاي. العفو، شكرا، حتى ما ناخذ وقتكم. اجاوب. لا، بالنسبه للاستاذ السؤال حضرتك، اكو مساله مهمه نحن لازم نشير لها، انه هجره الآراميين وتحركهم، نحن نتحدث عن حقبة زمنية طويلة جدا، بدأت منذ منتصف الألف الثاني قبل الميلاد. بدأ يتوغلون هم جو من الجزيرة العربية، جو على بلاد الشام. بلاد الشام مناطقهم كانت في مناطق الفرات الأعلى والأوسط. بدأوا يدخلون، أستاذ الدكتور عامر سألني قال لي على مود الجنوب، بدأوا يدخلون إلى بلاد الرافدين. بالجنوب اكو رايين، انه دخلوا من بلاد الشام، استقروا قسم منهم بالجنوب، واللي هم استقروا في منطقه الاهوار، بيت كلدو، بيت ياقين. هذول الاشوريين كانوا يسببون للاشوريين مشاكل طول العصر الاشوري الحديث، ما طاقوا لهم الا الاشوريين جابوا مصنع للسفن بالرابخه حتى طاق يسيطر عليهم. بالشمال الاشوريين دفعوهم، يعني بالنصوص يذكرون الآشوريين أنه الآراميين جو كجراد، إلا دفعوهم إلى داخل بلاد الشام وصار الصراع هناك. أنا على أتحدث على مرحلة زمنية، يعني نحن من 1500 وبعد العصر الآشوري الوسيط، بعدين جينا العصر الآشوري الحديث. أنا على أتحدث على العصر الآشوري الحديث، يعني من 911 إلى 612. يعني الآراميين ما رحلوهم، كان اكو صراع، بس كانت الغلبة ما طاقوا، يعني بقت اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية هي السائدة. بمرور الزمن، وذكرت أنا مسألة مهمة، توقف استخدام اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية إلى حد 76 قبل الميلاد، مؤشر أنه كانت تستخدم بالنصوص الدينية والنصوص المقدسة والنصوص الخاصة بالتراتيل الدينية، يعني ما توقف استخدامها. لكن الآشوريين من انتهوا ككيان سياسي بدأت على حساب ظهور اللغة الآرامية. نجي على الدولة البابلية الحديثة، جماعة الملك نبوخذ نصر ونبو نائيد أمه آرامية، كانت في معبد الإله قمر سن بحران، فتبنوا اللغة الآرامية، بدأت تشيع استخدامها. وعندنا بالجنوب بيت كلدو، بيت ياقين، هذول آراميين دكتور، يعني ها اي امه نبو نائيد نبوخذ نصر قبيلة آرامية، كلدو كجدو يا الله يا جزيل الشكر. بس مرحبا، شكرا جزيلا دكتورة. طبعا عندي ملاحظة في موضوع الأصل، يعني النظرية الجذرية هي من هي أضعف النظريات في الأصل الآشوري. طبعا النظرية الجذرية تقريبا سقطت، يعني لا يعتمد بها لأنه لم تثبت.
في نشوء الحضارة بكل الآثار المادية الموجودة بأنه الإنسان بدأ من الشمال، بدأ من الكهوف في الرسومات، وتدريجيا وحتى الآن تثبت الآثار في دهوك وفي جنوب شرق تركيا إلى أن نصل إلى أوروكا وإلى المناطق. الحضارة تركزت في هاي المنطقة والدلائل المادية موجودة. لم نجد لحد الآن أي دليل مادي يثبت بأنه هناك أقوام عاشوا في الجزيرة العربية صنعوا الحضارة. ومن الجزيرة العربية طبعا أعتذر بأنه هذه النظرية فرضت على التاريخ، وهي نظرية لم يعد يتعامل بها. حتى نظرية اللغات السامية حاليا بها في موضوع الشك بأنه أصل هاي اللغات ليس سامي، أصل هاي اللغات هو سومري أو أكدي وآشوري وإلى آخره. النقطة الثانية تفضل بها الأستاذ أوديشو، يعني موضوع اللغة الآرامية. يعني راح ننطي مثال. الولايات المتحدة الأمريكية الآن هي إمبراطورية، نريد أو ما نريد تحكم العالم، ولغتها هي الإنجليزية. هل يعقل بأنه هناك أقوام قبائل صغيرة أن تأتي وتفرض لغتها على اللغة الإنجليزية في أوج يعني قمتها الأمريكية؟ فموضوع الآرامية يعني موضوع حساس جدا. لا توجد حتى الآن كتب تاريخية تؤكد تاريخ الآراميين، من هم وما هي حضارتهم. حتى في موضوع اللغة المسمارية في اكتشافات رأس الشمر وفي أوغاريد، الاكتشافات التي حدثت في أوغاريد وماري وإلى آخره كلها كتابات مسمارية أكدية آشورية بابلية. النظرية الآرامية جدا ضعيفة، ومصطلح يعني استخدمه اليهود للإطلاق على اللغة الآشورية وصفها بالوثنية. قال كلم عبيدك بالآرامية، لأنه لا يقول الآشورية، لأنه آشورية في نظرهم تعتبر وثنية، ديانة وثنية. شكرا. فيما يتعلق بسؤالك عن أنه هاي النظرية قديمة، أول الأشياء الدراسات في الغرب، دراسات الكومباراتيف باللغات وصلوا هم مديات بعيدة. الدراسات المقارنة من ناحية القواعد بين اللغة الأكدية واللغة الآرامية واللغة العبرية تشابه كبير مع اللغة العربية من ناحية المفردات ومن الناحية القواعدية. هم اسمح لي إذا أنت قلت حضرتك قلت السومرية وبعدين قلت البابلية والآشورية، عجل البابلية والآشورية ما أكو تشابه بين البابلية والآشورية والسومرية. هاي من جهة فرع يختلف السومرية وهذول يختلفون. أكو فيما يتعلق بالنظرية، هي كانت النظرية السامية والمجمع العلمي العراقي والمجمع العلمي بسوريا اتفقوا أنه ما يسموها سامية. هذا السامية مصطلح الغربيين اللي درسوا الكومباراتيف باللغات السامية أوجدوا هذا المصطلح، أطلقوا عليها تسمية الجزريون أو الأقوام العربية القديمة أو سكان الجزيرة العربية القديمة. بالإجماع هم طلعوا بدو، صحيح أنا متفقة معاكم كلتهم بدو، لكن من راحوا على بلاد الشام أكو السومريين كان انتشارهم حضاري إلى مناطق بلاد الشام، تأثروا بالسومريين. أنا أحكي لك على مراحل زمنية طويلة تغيرت حياتهم من جو على بلاد الرافدين. هذا ما قاموس شيكاغو الآشوري 7 تنزل بالطابق الأرضي. اكو يعني قاموس شيكاغو حرف الأي راح ينطيك توب من الآرامي، ويقول لك إنه هاي المفردة آرامي الآشوريين نفس اللي كان عندهم كتاب مصريين الآراميين يعني يشتروها. الأبجدية أبجد هو قياسا للكتاب الإسماعيلي 500 علامة. العلامات المسمارية كانت 2000 علامة، كانت صعوبة تعلمها. بمرور الزمن
اختزلت إلى حد الآشوريين إلى 500 إلى 600 علامة. هي اللغة الآشورية لم تكن أبجدية، اللغة الآرامية كانت أبجدية، حروفها تتوزع بين 22 إلى 30 حرف. وهم الآشوريين نفسهم كانوا يذكرون أنه عندهم كتاب آراميين وكتاب مصريين وكتاب فينيقيين، يعني الامتداد الجغرافي واسع لهم. فكثير من المفردات دخلت للغة الآشورية، ما بالإمكان عزل. هسه نحن اللغة العربية كثير من المفردات اللي باللغة العربية موجود مفردات كردية، موجود مفردات تركية، موجود مفردات فارسية، ما بالإمكان أن تعزل مجتمع عن باقي المجتمعات. شكرا جزيلا. هسه راح ناخذ كوفي بريك. شمت بوصايي إلى لكسيقون لشانة آفورايا دارايا والصايوثي قاموس اللغة الآشورية المعاصرة وأهميته. قام كل من دي قامودي سنيقخ لكسيقون لكسيقون آفورايا واليتاوي مسيمان دبالا الكل خبراني الكل لعزي الكل رثمي اختمير اخوانوات نتقملنا نقو دو توتا موتو تقملنا واليتاوي مهجة وبشيلة ومشورشة كثي ولا شرشة أصلاي شق من بغض النظر أن هو داني شوطالي وإيكالي وداخلي إن شرشة آفورايلي إن ماصغ ما تخريش دي مصدرتا سرعابد لشانا آثورايا أو خبر إلي آثورايا وباج قبيلة تلاش نوزيا اللي وقت سنيقي كل خبرانت كل شوطي ما بالخخلة إن سنيقي كل خبرانت كل شوطي آثورايا دي لمشورشي كبشي يقولك سيقون قد ماصغ أمرك علما أو إلي لكسيقون آثورايا دارايا هل ذي أنا مصن أمرنا أخون كل أخون شمولة مني قبليت ولا إن لا قبليت ولا أي كليثة أخون إلى ما صغدر شيخ لخو براي أخ أفوراي هل ديا لتن لكسيقون أفورايا لتن لم أجبيتو لكسيقوني دي لبطيطي لأمر هل إديو هل قم خا طلافيشني وإذ جابها يعني خبراني ين بصوري ينرابي أفوراي إلى من دي قمايا إفخاء إيليا برشنايا مدخولي لجو السيامي دي خيت من خبراني أفوراي عم أو كثوة بلعزة سوريايا وإتلن حسن بربحلول أبا من بكثاوة لي خيت من خبراني أفوراي يقول لك شيخون دي حسن بربحلول رابي من أخون لي بيوم الباني يذي تولي بدار خرايب دار إسري وقم دار الإسري إتن لكسيقون قمايا إلى قاشا أدوارد ماكلين أو ألبورت صموخا ولكسيقون دتري إلى ديوسف قلاتا خالكسيقون زولا أفورايا إنجليزايا وإنجليزايا أفورايا إن خبط الخانة زولا ومدري بشيتت إسري وأربعة بلاطة لي خالكسيقون شيكاغو بتري من نواثا يعني تري دباقي لكسي شمي لكسيقون كالدايا انجليز خقاشة بسيام اللي شمي شمويل داويث وقمايا بخواشة لي عفورايا مبوشقة الانجليزايا ودتري بخواشة لي انجليزايا خبراني انجليزاي وهيوا يسوكا لها بلشانة عفورايا انا مصوثين عفورايا كل ان الى عفورايا لا للسورياي لا لعزة سوريايا لا لشالومي الطورس مملا وهجايا وصرعابت لعزة سوريايا ايتا مذنخة وايتا سوريايتا بكل بعوة عفورايا يعني عفورايا اول شانتي مصوث به لدنا ذيك شيقوني مصوث انا من باثر دولة بقامايا كريوثا ميلانا بلاطة لكسيقون رويخة إنا أباون إف لا بني الأثورايوثا إلى ألكسندر أوراهم ألكسندر أوراهم جو أمريكا بشيت البوتصمور بيطلافا وذا اللي خلق سيقون شرشة أثورايا وسكالي بإنجليزي يناديخ خبراني لا صرعباي أطوصد نملك كثاثة بيولا صرعبا إذا بيولا صرعبا أولك سيقون سباي بواقع دانت أربية
إن مويث وجاوي من دي قماية ليلة خاوشت كل لشانة أطورايا مسببين لك يثبت لشرشة لشانة أطورايا أتي لما صيبت لكل خبراني بياوت خبرة خوذي ودتري كثيوة لعزة أرمي أمه ودطلافة مولية لخبراني نخراي برساي تركاي قرداي خينان أطوراي دي بخياها قدشت أرمي وعميت خضر وانا من باثر قيارة لخبة أدلشانة أطورايا قورمي أربية بخمشية بلاطة لتريا خنواثا بيرا سرمس وويليام سرمس تاو بسيمة ببلاخة لخبر خانة ربك الشيرة إنا مدري لا لكسيقايا أخ لشاني دكتورة ميلا أخنا لقب ذخ لشاني شيماي قال لشاني جزراي لا أخ لشاني عربي وعبري وآشوري وأبلع سوريايا يعني لشاني سرعة باي هالخيجي خيتش قال لي ملفا بياوذا مناي بيرا سرمس شميتون بدي اتلي صبرايو تطلع أربع دباقي كثيبالي خمدي زولي كثابالي أفورايا وخوني ويليام سرمس مبالوطة اللي تريدو باقي أفورايا برسايا أنا إيما اشتو خمشة هل شوي جو من دار دعور أنا لك شيقون المتخليلا إثخيني البلد إثخيني كثاوة لي بديها مناخا خسبرا أطورايا قورا شمي يو أو بنيامي أو عراقايا ديني لي تسرسك بيوا جو أمريكا وني خليقا مخك مشني مالا لي لك شيقي إتلن إديو بيشي ومطكسي من باثرة لعزة سواذايا أرمي بيشا ودريا بخا قلوة قد خاشقوا اللشانة كثاوايا ومن يانت ملي وخشخاثها مبلخة الثيلة جواها متخميلة لا مو يعني للي كل لشانها أطورايا هتخا أول عزة أرميايا بيشا ليم مطعمة بخشخاثة لشاني نخرايا من يعني تميلين وبما لي قد أخن سنيقي خليك شيقون أطورايا إن بقول لي ماني ليت إتلي نسيونا بلشانا وقنيا مصيانا أتعاوذلن هتخا لكشيقون أو بقالا خرطة بعيش مجوبة ومدري مسيودة للمملدية يو أو بنيامن أو خناشة مثل شنانيو يديوا إنجليزي رابص باي يديوا عربي رابص باي إثوالي ساد باثا ولشانا أطوراي يديوا من باثوثة ببنو بقشعو ديشو سرسيك بابا وبابد بابا يبقى لشانا ومردوثة مدري بقول اللي بضم تنختع عميقتها يو ما لقينا من إتلن ملباني دم هيروثا وشويوثا تقايم بقاها سعرانا للشنايع عقيدة يعني معقد وكما يصيبوثا ماصة سعاثة مردوثنا الدوخي ومقروي تممتت هتخا سعرانا يعني قد هويلن لكسيقون أفورايا دارايا خاووشا دماغ زخلي علما لا قد شقل شهارة بين أخليق مالا إيوخ عما بخاي إتلن كل من دي مصياني غيب كل من دي شق من جيب سياسة أو سياسة عيلي إنا لكسيقون دي إنكالي لتلا ثلاثة استغصي طيبة لا جو لكسيقون هاوي خووشة جميرة وتهاوي مشورشة خبراني لا لما نايلة قبل خبرين خراي وتهاوي البوث سرعابة من هذاك لكسيقون أثورايا وليتهاوي أبجدايا وخريزة بسذرة يعني يطلق ملفة يطلق أثوثة السارة أمريلي ويطلق الشمة ويطلق شمة قريشة من ملفة باش خريزة بسذرة أخ داوق وشامع وقاني ويالب كتخب شوبي دي أخ ملفة وخشمة علاها طولة نهرة وأخ السارة من ما طا كت كي وشركة وليا سايومي تاويلة
نسيانة رابق وراب كل لعزة دوك ثناية عفوراية وكل دكثة وكل شوطة وتلا ميلوثة، يعني لا انحياز أو لعزة تيارايلي أو بزنايلي أو جلوايلي أو دشتلي أو القشيلي أو عنكاملي أو إلي خمر الرابق ورا الرابع من ناشديا مطيلة إتلا درغي إن هالأذية للمصايا فرقي من ديب عسوته أو خبر الدشتالي أو خبر القشيلي أو الزاخولي وبلاطة بوايلي أقنية لنشومندي ما تلاقوا مسطرة لشانة هلا شرشة غزيلة سكالة غزيلة مبوعة أتيقة خبر دي وخيلي للسنقطة آتي ما بالخدلي وخخينا للي ما بالخلي وسايوم تدخل سيقون بني على شرشة فرايا إن لها ويلي نسيانا قورة صبرائيث ولشانائيث لا بس بلشانة عفرايا إلا بو لشانة باي ياول سكالة خبراني أخمدي خينا نقول كل ذي مري سنقتالا لكسيقون عفرايا تهاوي شرشة خبرة تهاوي بعفرايا إن كذبت ألبا بثواثة ويتخادي ما تخليني أقول كثيوة ألبا أمه بثواثة شمي يمليخ شمعون جو أمريكا خشولة رابا قورة جو تريدو باقي رابا قورة مولي ويذاش قيل لي خبرة إنجليزي وهي لي منايب لشانة ديا كلن إن مبرمخ يذخ مودي للكسيقوني كل خبراني أفورايا لما تشخط لك زدوه ناشا سب ليلي مثل لخ شرشة لشانة أفورايا وخرطة بداية هو كتب خسري بثواثة يبيتون 5 دقيقة يدن براما وقد لخش بيتو لخ قرت بجانا قد هاوخ خد جمال لبا من دي كلها في سوثة زورتا اتلن هلقة لشانة برعم اللغة تري طوعة اطي وشوة وطوعة تري ألبي وثمانية السر أول لكسيقون بريشة لي من كل دنا لكسيقوني وقربة لي الدم دي أنا ميلي لا كنت أفورايا من دي قمايا شرشة أفورايا لي من دي تري صرعة بايا لي من دي طلافة ليلي شبيقة لعزة وخبرة يمني وشبي كلها انت اتلا شرشة يوثاهي ولا لي من دي أربعة متلي حكمة سرقاذي نهاري ابتلا قال دي وبياوا مالبانا أستاذ ميخائيل بنيامي أي تصي وطي وهي ولي سرقاذي خيني وهي ولي صرعابي الكسيقاي بطلفة لشاني عفورايا عربايا إنجليزايا تلخش خاثة يعني مصطلحات مخشخياثة ليه ذن بيشلي خد دقيقة ما بيشلي ايه مخشوخي اتخمن دي خينا قولي شان العفورايا استقتل دي دخلي كما تاوخ دميخي خطلانيثة لعزة سوريايا لعزة سوريايا إفرابة بصروثة جاوي منها أخون اتلن قالت خيف وقالت كاب بسبب ايتا خيف شياب الليلة او من هذا داريتون قاموس لكسيقايا لكسيقونة سوريايا خزاتون شرخة كثيرة بكاب وكثيرة بخيف خزاتون سيخة كثيرة بكاب وكثيرة بخيف خزاتون برتوخة هرهادخ شمخة وشمخة برشخ وبرشك النموذيلة اللعزة نايوثة الدكثة نايوثة اللعزة سوريايا معروض فرات تأثير دي مع بذانوثة عربايا وعبرايا اللي مبلي قالت خيث مكسلي من هذا أبي إذا نقزلة بصروثة كسلي دي خيوم على ما نخلي انضراب الصنة متروبوليطة جبارة واللي بياوى مملكة بغداد ما لا ايه بكث خلا بكابر كخته مالي مو بايض مو بكث خلا خطه بكث خلا كطي اجاني من اغنيه شرازر يذانا لكسيقون يذي كطي مو منايله وخطي مو منايله بريق دقيق وكن في شيله لا ايام مخشخته مخشخياثة وبلاطي بطلابا من كل يصوبي من كل مقبانة لشانة هم نثاقون هو يقرطب لشانة يخون اتلخون لشانة الليوخ مبالخلي التريع اللاثة ايتا بيقتل لبالوطن سبيلبانت ايتا كل بسوريا يلي وسوريا يلي لشانن تشوق يلي ويا لشانن ولما صيها لشانن
دتري علثة دترتي يذيتون اين براي من مصافني لا مدرشيا ثلاثة ويلبان ثلاثة خلصنا مخشختي إلى قلوه هلقة أختم تيتو لخا ومن أقول مشتعلاني بريشانة كرسي دينوي ومهجولي ومزيدون إلي ومطرسون سيعاثة ووودون كراسي زومو إذ بصرواثا مو إذ مخشخياثا شيتايث أن كراسي كبشي حلت ما تغذدانا أن كراسي زولي كل بقولي الجيش متهلقة وبابيلن لكسيقون أفورايا بش مشمليا وبش ربيخة إتلن جموخن إن لتن الوراقة تتم بسيمة رابا. شكرا جزيلا. عفوا إذا كمست. شكرا جزيلا للدكتور عوديشو ملكو على بحثه القيم. حقيقة هذا موضوع جدا مهم، موضوع القاموس الآشوري المعاصر. كثير من المفردات اللي موجودة باللغة السريانية ممكن أنه نعرج عليها في دراساتنا المستقبلية. حاليا الآن جاء دور زميلي العزيز الأستاذ فريد يعقوب إيليا، حاصل على شهادة البكالوريوس، خريج كلية اللغات، طبعا زميلنا بنفس الدفعة الدراسية، ومشرف تربوي اختصاصي وعضو البرلمان السابق. لذي طبعا بحثي الموسوم أهمية المعجمية في الحفاظ على اللغة الآشورية السريانية وفهمها، فليتفضل في إلقاء بحثه مشكورا. شكرا. شكرا جزيلا. مساء الخير أو صباح الخير، ما أعرف، صارت ورا 12 بينه وبينه. بسي مرافقة كله خنوم دي قمايا داتا شولي بلاغة من كمبيوتر دي قلن ذا إيكي لا ولو كمبيوتر خاثر يعني. هل بد أخت متخربي ودي شقة بيذا اسري وراقة لمصة القلب امريكا جو 15 دقيقة دي اربي وراقة لي بس ام جرب اون اختصار يون خدشه معلومات تاريخية بزودة لي اورنجو تحليلات لغوية سب ملوء رابع ايلا ملوءة لكسيقونة يعني مطارس لكسيقونة جو لشانا يعني جو امتن ليل خمدي خاث اخت متخربي ودي شو اتلا انا بلن الاربع مشقلة يعني اربع مشقلة رابع إلى أنقاي ومشغلة قماية إلى مشغلة أتيق ديرخ التشعيت أمرخ آتوراي قمث آشوراي إتوالي يعني 1800 مشينا قمشي خمشوري لي جوخا أتشا لأمرخ ب يعني مفهوم القاموس العصري بس مولي كل أني خشخاثي يكثوي علي يكثوي خمنا يخيته برقل دي يعني أذوالي توثيق قمودي من سبب أمرخ مشغلة قمية ثقل مشاري دخيب لشانة دي بخاملة دخيب دودي التوثيق من سبب رابط وخشخاث رابط ومصطلحات انت لأدبية انت لتجارية انت لثقافية وأب مصطلحات علمية اتورابة قبل هذا مجربة يعني اترابة مدني وثائق جو أمرخ متاحف يعني بزودة جو فاتيكان تلاقي بليث هالأدية الباي بلقيت أي مخطوطات ومدونات تلي علاقة بالشانة ديان وتلي علاقة بالكسيقونة هالأدية ليلة بليش ليلة مبلطة خمني أنا باصورة من مبلطة له ومشغل يعني بيش القلية بيش الويذا قاموس دي بتاثخ الذية من سبب يعني رابع إلى تلي الصيبوث يعني أنا قايوثة طارست لكسيقونة قد خاميثت لشانة أو لكسيقون كل كسيقون تاو همزة مبازدية أو ليلة أخشي من يانا من خشخاثة لا أخك من خشواق أي قاموس إلى أخشي مفردات دان سنقق إلا لا أو إلى أثرة تشعيتة يرتوثة للشانة كل إلى قدوة من خشلياثة من تصاريف من اشتقاقات من أسماء من أفعال وكل مديان قمت خري رابي أوديش يعني أست للشانة هو البنية قدوة لكسيقون يعني بيخ يضغ للشانة دي الموديلة قرق أورخ قو أمقت دنيا لكسيقونه إتلان مشقلة خينا يعني مشقلة أمرخ برمبلتت نينوي وبابل يعني برمبلتت إمبراطوروس أضراب من ديان البتليقة اللي قدية مثخة من قم مولا يعني من اشتأمه وتريس سرهال بثايق دان تمشي خايوثة رابا باصروثة وايلة يعني كلن يذا إذخا حلقة إذخا شي شلتة تلقتها قو تشعيدة أي شي شلتة أكيد يعني أو أثر كل إلى مطشة إلى خمية خدوكا ولي بي باش بليطة أو أثر لي بي مبلطيلة من سبب رابع مواثب نيلي تشعيتة دي الأثرة دي يعني الرسوثة دي يعني أنت لقوا
ملوءة لشانة انت لقوا ملوءة من ديانة خينة. بنية الكسيقونة سنقتها إلى درجة لشانة وبالزودة إلى درجة لشانة أتيقة، يعني يجي ما تلمس باند خلي شانة يعني الكسيقون او اعتماد لشانة خاصة من سبب أول إلى أثرة بلكت خبرة مشاخل بلكت مع بذانوثة قاوها واقتراضي أوري خبران الخراي قاودية إنا قرق دير لشانة أتيقة ين عثرة أتيق أنت لي مخطوطات أنت لي كثوانة سياقات اجتماعية وثقافية أنت لي علم الآثار علم الإنسان فلسفة لاهوت كلنا مديانة يمسخ بانق مني الكسيقونة. مشق لدتري إلى مطارسة خكمة الكسيقونة رابع ننقاية اتلي رابع يصيبوثة اديومقو معثرة لشانا أني إلي أمدي قما إلى كسيقون إيشو عبر علي بلكي شميغ بيشو عبر علي إلى قدارة أجرد مولاده أو الكسيقون قمايا إلى تريانت لشانت إلى بيش أدية يعني إت الصخياثة من أدية ولو إلى مودي شمدي إلكتروني مطبوع لين خزي هالأدية إلى بنية الترتيب الأبجدي يعني شبه الأبجدي لا اللبيث أمة إلى بلقو بلقا برضه بثايل والكسيقون خينا بيش مشمها وبيش مار عثرة إلى الكسيقون هل بد الكسيقون تبر علي إلى من تري دوباقة والبريس اللي هوفمان شيت 1804 جو روما ودوباقة ما دوباقة تري مدري هرقاون شيت 1908 أباون هرقو أي روما ترون تأني إلي زودة من 4 وأتشي اشتاء بثواثة. الكسيقون خينا إلى حسن بربهلول إلى قدارة أسرة مولاده حسن بربهلول إلى مطورس القاموس دي جو بغداد يخيه وجو خمن إن دكان بغداد قجيقة مثل بيشل طويعة بيد أي مثل مدن خانة روبنسون دوفال 1808 اشتل 1903 أو الكسيقون إلى بيش عتيرة من الكسيقون إيشو عبر علي كل عثرة أني بابواثة قماية من خلاني شو وحنين وكل أني نجوم اللي بربهلول ودر لي قدوة الكسيقوندية إلى طلادو باقة تريدو باقة إلي يعني سورث عربي ودو باقة خين إلى يوناني إلى قاموس بش أمرخ عتيرة وشامل لبس مبلخيلة يعني قاودية مبلخيلة باو إلى شبه أبجدي للأبجدي قوما يعني خزيان قاموس قيقة مثل مبلغ قاودية رسوم توضيحية يعني قمعادن مبلوخيلة رسوم توضيحية كخويقة خكمة من ديانة علاقة بعقائد يعني توديثة أو برما من ديانة مبلوخة رسامة رشمة قاودية قد بالزودة هوية أمرخ منطيلة أيقا موشمد يقا مبلخانة بربهلول هم زمن راي بر إيليا برشيناي البت إلى دارة خديسر هل تريسر مولاده الكسيقون داو خزيتو لكله وبلقي إلى شمدي ترجمان إلى أو الكسيقون قما بنية ليل بنية اللبيث يعني ليل الأبجدية بنية يعني بنية للأسد ملوءة لموضوعات إلى شخيلة لكود ملوءة بجاندية إن أبقدو ملوءة الترتيب هالبد أي شبه أبجدي إن شخيلة قطوسة فلسفة شخيلة الطوب شخيلة النباتات هل دي المطايا إلى 8 ترى خشون يعني بالزودة 8 ترانا بالزودة خينا بردقة أمر دارت خمشاسر واشتاسر مشرويلة خدش بيش مطورانوثة قملوء الكسيقونة اتوالا حركة مارونية رابع خيلنتا من لبنان اتوالي الصور بروما بريخيلة قدني أراشيف روما مشورية لمن ديقان بلوطة قدار تشاسر وقام اشتاسر هل تشاسر بلطة إلى حكم الكسيقونة مني وبش مشمها إلى الكسيقون بشارة إلى مثل هر أيوب البشري اللبناني قدارة شواسر وطلع قاموس جرجي سيدني وطلع رابع يعني ديكشن أريس كل إلي هر قدوة خقلة مطورانوثا مشغلة تري بش أنا نقايا إلى تري الكسيقونة رابع خيلانة طبعا هالبلدنا كله إتلن برلوباب إتلن سمتد لشانة ومودو إتلن أوجن من إتلن رابع يعني خشم كل تقريبا كل أن إليه خستال إنا بردك بثايلة بش طورانوث اللشان نقول الكسيقونة وممطويل معروة إلى تري
كثاوة رابا مشمهلي خمنا إلى باين سميث قاموس دي مشهور الرابع أو إلى اعتماد الترتيب الأبجدي، يعني أبجدي والمشروع من ألب هل تاو برد مثلا جو ألب مشروع المدري من ألب وبيث خد تصنيف خد ترتيب رابع لا خوما وباين سميث إلى أقمايا يعني أمري معجم الكتاب المقدس يعني بس باين سميث إلى أقمايا زائدا بروكلمان أنا ترى إلى مخزوية خشخاثة نخراية إلى ويرجو لشانة ديان دخي إخنا شقيلة اقتراض خبرانة بالزودة من يوناناية ودخل بيشة أمرخ سرينا يمسا أمرخ لي يعني ويد لي بلشانة ديان وملوخ من لي قداني قاموسي وخشيل لي بخا أمرخ أرخا بالسمتة عندي مجال 4 دقائق كافية. مشقلة خينة تمزم باسدية إلى أو مشقلة أمرخ خمنا إلى مشقلة تولداثة يعني مبريثة خشخاثة خاثة ترى قاموس يعني ترى ديكشنري ست لأنه يقيم دوش ولا خمنا إلى أبراهام نورو مكشميق أبراهام نورو مبلطي الخمعجم رابا سورة يعني إلى مرتب أدي أبراهام نورو ترى من ديانة مخزوي لقدول كسيقون داو خائل مارا إد خبرانة يوناناية يعني خبران نخراية يعني إد برقل دي يمصم بلغ خبرانة آثوراي ليش إيه مثلا بورديسة مبلغ جنثة يعني بسقوبة مبلغ خسية وشركة خبرانة دي متويلي قدوة ودي تري مبروي لخشخاثة يلبناي يعني لا مبروي بس الخشال لي الأمرخ القالة والكيلة آثوراي ينسرياي أو دي تري برع من اللغة متخربة الزيرابي أوديشو هل قد لشانة إلى هل رابي أوديشو أبو مخزوي لقاودي رابا تولداثة يعني رابا مبريثة خشخاثة خاثة شوق من إن أمرخ يعني قطوسة إطلان خشخاثة موش أمرخ سرينا مثلا بروتون قال أمرت البروتون ين نيوترون ين الكترون ين كهرباء ين أنا كلهم ديانة وشوق من داي خشخاثة خاثة واليول اللي بكيلة وقال أو خملوا إلى رابع أنقاية ورابع يصيب هذا أخنا نقول نسيانة عملية ملبانوثة لشانة سوريا الأخ أنا مثل 30 إنه قدني خشخاثة والبناية قم جمع خلق وقاموس زورة إن هرجو يعني جو خلال عملية الترجمة يعني مثل ترجمتها ثانية ولا خشخاثة نخراية يعني رابع زهمت يعني قالك التعامل من دنا خشخاثة قالك يوت لي رثمة ويوت لي وزن بأنه ليه بايش خبرة أو خبرة ليه بايش آثورايا سوريا إنه مو إنه مجبور قد ما في الخطة من سبب أو إلى مصطلح علمي يعني مصطلح نباتي يعني مصطلح مكاني بزود أني مناهج دقيقة ما بالخيلة إلى مناهج خليجية إذ خكمة خبرانة يعني خكمة من ديان إذ خليج ليش قد أنا يدو كان فهذه مجبور قد أوت لي صياغة ومجد لي بشوف بدي خشون إلى حد ما يعني موفقين طبعا استعانة بدني قواميس قبلنا كل من ديانة إثوة قبل دخل من ديانة الإثوة مصيلا بقانا قمو دخلي دقيقتين شكرا والله دقيقتين كل الزينة مرة بياج 3 دقيقة أنا ليه ماصن 3 دقيقة خلصنا هل أنا أربي بثواثة ليه هاي محاباة لأنه كان زميله إيه يمكن والله انطاني دقيقة زايدة فأم ملوءة لكسيقونة إلى رابع أنقايا قد أخنا دوسي لرابع دوشي قالك ديرخ وجي شقخ الدول لكسيقون لا جي شقخ الدي الأخشي خكثاوة بريزة إذ قاودي خشخاثة لا أني خشخاثة إذ قاوي سوكالة إذ قاوي تشعيتة إذ قاوي يرتوثة إذ قاوي أمينوثة ومطورانوثة الليشان دي خرايا أربع قمن شنة الملوءة حوسبة الأية يعني إن قواميس حاسوبية إديوم بلاطة إلكترونية طبعا تجارب يعني محاولات بليطة رابقة موشي مديا بأنه مطرسي قواميس موشي مديا تسورث يعني سرياني وآثوراء لأن ذا مودي مطرسيلة أوذي الكمبيوتر مشوري محاولات رابة ومطي لي مرحلة رابة سباي مشوري لي كمشن نبي خا مشروع وهل أديه مشروع الجواجة إلى مشروع آيسلاب هل أديه إلى الجواجة إن خشم بيال بالزودة يعني الأخن ليه مصايقة أو دخل أو شولة إن إت يعني جو معروة جو أمريكا بلاخي لدو مشروع إتلن صورة قد يعني خيوة من يومانة
سبرابة إلى أنقاء بأنه لكسيقن كمبيوتر من سبب ترى من ديان ليه بس ملوت آتي أوت تنا أي بوسائل خبرة بالط له جلد لا إلى كميلة سناي قد آت أو تجديد أو إضافة أو تعديل قدوة قاموس وأرخص مطيث الذي هلبت بالسناي إلى من كل من دي وبختامة أو المرة قال انتهى الوقت هاي تبسي مرام شكرا شكرا جزيلا للأستاذ فريد يعقوب على التزامه بالوقت وعرضه الرائع حقيقة في مجال أهمية المعجمية في الحفاظ على اللغة الآشورية وباقي اللغات طبعا أكيد إلى جانبها. الآن جاء دور الأستاذ الدكتور أنمار عبد الجبار جاسم، يعني غني عن التعريف. الأستاذ الدكتور أنمار هو أستاذ في أو رئيس قسم الآثار في كلية الآداب جامعة القادسية، ولديه العديد من البحوث في مجال الدراسة، وأستاذ اللغات السامية في جامعة القادسية. عنوان بحثه الشواهد القبرية لكنيسة دير السيدة حافظة الزروع في القوش الموصل. فليتفضل في إلقاء بحثه، ويعني نرجو أنه الالتزام أيضا بالوقت إن شاء الله. شكرا جزيلا. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا من أخي وزميلي رئيس الجلسة. أهلا ومرحبا بالجميع مع حفظ الألقاب والمقامات. شكرنا وتقديرنا إلى المركز الثقافي الآشوري الذي احتضننا تحت خيمته العلمية والثقافية. بحثي حول الشواهد القبرية الموجودة في كنيسة دير السيدة حافظة الزروع في القوش. تعريف بسيط عن دير السيدة. سمي هذا الدير على اسم السيدة العذراء مريم حافظة الزروع، ويقع في سهل منبسط أمام سفح جبل القوش شمال الموصل على بعد 53 كيلومترا منها، مقابل دير الربان هرمزد. وتم بناؤه سنة 1858 في عهد الأنبا اليشع والبطريرك مار يوسف أودو، بعد أن كثر وازداد عدد الرهبان في دير الربان هرمزد الدير الأم، وكذلك لتسهيل عملية الإشراف على الأعمال الزراعية وتسهيلا لأمور الرهبان في خدماتهم الروحية للمناطق المجاورة. وهو ذو بناء كبير فسيح الأرجاء، ويعد من أعظم ديارات الكردان القائمة في العراق. يشمل هذا الدير 3 أقسام يتوسط كل منها ساحة رباعية الشكل، وهذه الأقسام متصلة بعضها إلى بعض. ففي القسم الأول مواضع الضيوف والزائرين وبعض ما يتصل بخدمات الدير. والقسم الثاني وهو أعظمها شأنا فيه كنيسة الدير والمكتبة، ويتوسط ساحته حديقة وصهريج لخزن الماء. أما القسم الثالث الخلفي ففيه صوامع الرهبان المبتدئين، ويتوسطه حديقة صغيرة، وتزدان جدران الدير وواجهاته بكتابات نقشية كتب ببعضها تواريخ إنشاء أقسام الدير وأخبار أخرى. هذا فالشيء موجز عن الدير. أما ما يهمنا من الدير وهي كنيسته الكبيرة. بنيت الكنيسة سنة 1861، وأن مخطط كنيسة دير السيدة حافظة الزروع هو وفق مخطط الكنيسة الكلدانية القديمة، وهي مستطيلة الشكل، إذ تبلغ مساحتها ما يقارب 560 مترا مربع، وفيها بابان، الأول من باحة الدير وفيه كتابتان نقشية، ومنها يدخل الرهبان للصلاة أي من الجهة اليسرى. وقبل من باحة الدير باب الكنيسة في الممر توجد غرفتان تعلوها كتابة نقشية، الأولى من جهة اليمين فهي مكتبة صغيرة، والثانية كنيسة صغيرة مخصصة كمصلى صغير. أما الباب الثاني فهو من الجهة الخلفية من الدير مقابل للمقبرة، يعلوه صليب مصنوع من الحجر، ومنها يدخل المصلون المؤمنون. أما محتويات الكنيسة من الداخل ففي الإمام يوجد الهيكل والمذبح وقدس الأقداس، وفيهم كتابة نقشية، وهو الجزء الأمامي من الكنيسة، يحتوي على المذبح وعلى الخزانة، وتجري فيه رتبة التقديس ودرج قدس الأقداس. حقيقة هذا فد وصف بسيط إلى الكنيسة.
الآن ننظر مخطط للكنيسة. حرف الألف هنا يعني جهة المذبح، أما حرف الباء فهو الباب الجانبي من الدير لدخول الرهبان، أما حرف جيم فهو الباب الخلفي اللي يدخل منه المصلون إلى الكنيسة. أما باقي الأرقام إذا نشوفها هي 9، أنا حتكلم عن 7 فقط منها. مع الأسف لم أجد أي كتابة نقشية إلا رقم 8 و9، وهما أحد الأنباء الذي توفي في الفترة الأخيرة من صرمة ولم يكتب لهم شاهد قبري من جهة الباب الخلفي. حقيقة ما شاهدته وهو هذا شكل أمامكم إلى الشاهد القبري للمطران اسطيفان بلو، كذلك الأنبا الإشاع إسحاق، كذلك الأنبا عبد الأحد ربان، كذلك الأنبا شومويل جميل، كذلك البطرياك مار يوسف أودو، كذلك الأنبا شومويل شوريز، كذلك الأنبا يوسف ذات يشوع. وهذا ما أشرته من المخطط الأول. مرة ثانية عمود أشير إلى الأنبا إبراهيم يوسف الياس الذي توفي ودفن داخل الكنيسة ولا يوجد له أي شاهد، كذلك الأنبا قرياقوس ميوخ الراهب. أنا سألت الأب الموجود الأب جون، قال حقيقة الخطاط اللي كان يقوم بهذا العمل والخط للشواهد القبرية قد توفي ولم يجدوا لحد الآن شخص كفؤ كي يكتب هذه الشواهد القبرية. طريقة عمل البحث اللي أنا حقيقة عملته كانت 5 خطوات، وهذا نموذج: كتابة سيرة تعريفية لصاحب الشاهد القبري، بعدين النقش، بعدين استنسخت النقش كتابة، بعدين نقحرت النقش بالحرف العربي إلى اللفظ السرياني الشرقي، أي ما نسميه بعملية القرشوني، أي كتابة لغة بأحرف لغة أخرى. هذا العمل كي يسهل للإخوان الآخرين دارسين والمطلعين لسهولة اللفظ عند قراءة الشاهد، ومن ثم قمت بترجمة النقش، وإن كان البعض منها مترجم إلى اللغة العربية. هاي السيرة التعريفية اللي أشاريت عليها. هذا نموذج إلى الأب يوسف وتعريفه ومن ولادته إلى مراحله إلى حد وفاته. هنا الخطوة الثانية والثالثة هي عملية النقش تصويره ومن ثم تفريغه وكتابته. هنا العملية الرابعة والخامسة اللي قصدتها هي بأنه النقحر الكتابة القرشونية، وهنا حاولت أن يكون السطر مقابل سطر في كل مع عملية الاستنساخ وتفريغ النقش، وكذلك عملية النقحرة، وكذلك عملية الترجمة. هذا نموذج العمل اللي سرى على 7 نقوش قبرية، شواهد قبرية. أهم الملاحظات اللي شفتها في هذه النقوش، الملاحظات مثلا هنا جميعها توجد ترجمة عربية إلا في نقش واحد وهو للأنبا الإشاع إسحاق، لا توجد فيه كتابة باللغة العربية. كذلك أهم الملاحظات اللي شرنا لها باللغة العربية، والترجمة تكون تحت النقش عادة، بينما في أحد النقوش كانت الترجمة جوار الكتابة الآرامية السريانية في أحد الشواهد القبرية. كذلك ما شاهدت وجود كتابة باللغة الإنجليزية في شاهدين فقط، توجد كتابة بعد الكتابة الآرامية السريانية وبعدها العربية، بعدها يوجد كتابة بالإنجليزية وهي قليلة، مثلا البطرك فلاني وانتهى الموضوع، مو ترجمة كاملة إلى النقش صراحة.
جملة ملاحظات أخرى يعني حقيقة شفتها هي هاي الإنجليزية. كذلك وجود الصليب لم أشاهد في أحد الشواهد، فقط في شاهد واحد يوجد الصليب يتخلخل الكتابة الآرامية في أحد الشواهد حصرا. أشارت إلى الكتابة هنا الإنجليزية مرة أخرى للإيضاح. حقيقة هاي مجمل الصور، وخلال زياراتي إلى الدير مختلفة كذلك هنا مع الله يرحمهم قرياقوس وأبونا بنيامين حداد أستاذنا، وهاي موجودة. هذا الأطفال الميتم معهم أنا ماخذ صور أخرى. وشكرا لكم، واني آسف للإطالة أو لأي شيء، وجاهز لأي استفسار وإيضاح. بالمناسبة هذا العمل هو جزء من الكتاب اللي أنا عاكف عليه في إصداره إن شاء الله عن دير السيدة اللي كلفت به من قبل الدكتور سامر، بعد أن طبعوا لي عن دير ربان هرمز. وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا للأستاذ الدكتور أنمار عبد الجبار جاسم على هذا الإيجاز لبحثي. حقيقة يعني باقي يمكن 5 دقائق للوقت يعني بالضبط. طبعا بالضبط اقتربنا من الآن نفتح باب النقاش والمداخلات للأساتذة الحضور. حقيقة عندنا وقت بحدود ربع ساعة إن شاء الله. لا ربع ساعة. أوكي ربع ساعة يعني تصير ثلث ساعة بجينا نروح. نعم إذا أمكن. نعم هسه نسجل الأسماء إذا أمكن. دكتور عامر. نعم نعم. مداخلات دكتور عدنان. أستاذ إريميا. مداخلات أخرى أستاذ لؤي. أستاذ أستاذ لؤي. نعم نحاول يعني يختصرون بالسؤال يعني. تفضل. أحد عنده مداخلة آخر؟ نعم أستاذ راوند. نعم تفضل أستاذ دكتور. شكرا أستاذ. السؤال الأول دكتور عوديشو ملكو. دكتور ما عدد مفردات القاموس الآشوري المعاصر؟ لأن كما نعلم أنه عدد مفردات قاموس شيكاغو الآشوري بلغ 300,000 لفظة، وقاموس كل من توما أودو وأوجين منا 200,000 لفظة. فما عدد قاموسك دكتور عوديشو؟ الألفاظ تقريبية. إيه. تفضل دكتور. شكرا جزيلا. قاموس برعة من اللغة هل قد لشانا أطفرايا مو سرياني. إيه ذاك بالتسعينات. نعم. 5000 جذر روت. نعم. ما عدا الاشتقاقات ويا الجذور تقريبا 25,000 مفردة. هذه أكبر كمية لغة آشورية محكية بين دفتين كتاب لحد الآن. تمام. ولهذا أنا يعني طاولت يمكن على العلم وعلى المستمعين العفو، قلت أنه هذا أول قاموس وأكبر قاموس وآخر قاموس آشوري لحد الآن. ممكن باكر يكون غير قاموس. نعم شكرا. سؤالي للأستاذ فريد. جداول المصطلحات حوالي 40-50 صفحة اللي أشار عليها الأستاذ فريد، مصطلحات ب3 لغات، وجداول كثيرة تفصيلية في الأصوات الدخيلة على اللغة الآشورية وتأصيل الكلمات اللي أشار عليها الأستاذ ميخائيل. يعني شغل كبير. تمام. شكرا. السؤال الثاني للأستاذ فريد بخصوص معجم المعاني لبرشناية. يعني أنه أنا كتبت طبعا بحث عن هذا القاموس سبق برشناية اللي هو من القرن ال13، كل من ابن وحشية النبطي الكلداني في كتابه الفلاحة النبطية، كذلك الحسن بن بهلول أيضا كتب في طبعا بالزراعة والنباتات
السحر والتنجيم بالنسبة للقاموس الأول ابن وحشي النبطي. حتى ابن العبري ترى أيضا عنده قاموس معاني أستاذ فريد اللي هو الفلاحة السريانية، لكن مما اشتهر بهذا اللون والباب حقيقة فعلا برشناي لأن يتوسع أكثر، وما أعرف هو يمكن عاصر شو اسمه يعني هذا النيسابوري أبو من القرن الخامس الهجري أبو منصور الثعالبي أو يمكن سبقه، لكن الأشهر هو فعلا برشناي. لكن 3 من علماء السريان ولغويهم كتبوا، الحسن بن بهلول ابن العبري كتبوا في قاموس المعاني. شكرا جزيلا. شكرا للدكتور الأستاذ الدكتور عامر الجميلي. الآن جاوب أستاذ بس مداخلة. نعم الأستاذ يتفضل الأستاذ الدكتور عدنان شبيب جاسم المداخلة. نعم تفضل. شكرا جزيلا. تحية إلى السادة الباحثين وأخص الدكتور عوديشو ملكو، أحييك وأحيي جهدك الرائع في إنتاج قاموس في اللغة الآشورية، ونحن أحوج كثيرا لمثل هكذا أعمال تحيي اللغات، لغاتنا الأصيلة العريقة القديمة، لغات شعوبنا التي نحن في أمس الحاجة إليها. وأتمنى، ليست مداخلة وسؤال، بس أمنية لدي أن يكون هذا معجما وليس قاموسا، بأن تكون شواهد للمفردات وكيفية استخدامها بحسب دلالات تلك المفردات. وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا للأستاذ الدكتور عدنان شبيب جاسم. الآن جاء دور الأستاذ إيريميا، مداخلتك أو الأسئلة. العفو تفضل. سلام الأخو. شكرا جزيلا للأساتذة الباحثين. اتلي خبو قارة من دكتور عوديش ملكو يقرأ دكتور إتمارا هل هدية لثوية قاموس آشوري آثورايا جو مختص باللغة قاموس يعني لكسيقون قمدية تلوي توما أودو أوجن منا قمن قم تقري رابي فريد أن قاموس أرى ليلي وي هذا اختماسق شقلق يثرانا من أخ لشانة ديان أو قمايا من دي تري على المودي تكيلة أخ دكتور عوديش ملكو جو متوت الدنا مصطلحات ماسق أمرخلي جو لكسيقون ديوخ برع من لخة بسي مرابا. بسي مرابا ميقرأ إرميا عزيزة من دي قمايا أن لكسيقونة متخريلة أستاذ فريد ودكتور عامر أني إلى لكسيقونة العزاء سوريايا أبا أني يذنها لا أغداني أني أساتذة اختصاصي له أنا المصوثة لشانة آثورايا دارايا. دكتور عامر ميري توما أودو إتلي تريم وخمشي ألبي مفردة تمام داخل في تريم وخمشي ألبي مفردة شقيل لي شرشا وهي اللي اشتا شو أصرا خبراني خيغة السورياي حرتدو شرشا جن منت لنا كل بالطي إنا أنا بدأ منوخ لكسي قنت أوجن منا إن شقلت شرشة سريايا لما طيش تسرع البي خبراني شرشة لكسي قنت هلقى أدية طوعة ريانا إلي إسري قمشي البي خبراني وخشفا إلي بشرويخة من كما يوثت أوجن منا على من يخلى مطران أوجن منا وأوجن منا مولي بذا إن يبيتوا لي برسا مولي كثيوة أو كثاوة شقليلي ملو إديه استقيت مواد هذا الكتاب من العناوين الآتية اشتك ثاويد إلى قربة إيتا جزة وخضرة ودويذة ونرسة وأبرم أني دي الصلوثة بلادك ومبلخة خبراني نخراي ولا بسيمة حدث ولا حرج مثلا ما بنخو خبره خوش القاموس لوجن منا إقاري كلها قلت كلها ملباني وملباثة ولا بمالا كتابة لقن بيزا مودي كتابة التي على الطرقات براميت من مارلوخ والكذاوة زرخة ما لي زرخة إني من نقول لي ذي زرخة إلى خبرها ثرايا زرخة ما إنه ليس سرياني ولكنني أثبته
كل خيد بقبناي وتلس قبناي خير الزرخيلة لأنه ليلة مش خلا جدا اشتي واشتكي أدي تريد خشخاثة مصطلح أبانا كلهم خناشة درايا ومهندس وآثاري ومؤرخ خشيوان أنه أخني أدي سنيقخ الهتخ خشخاثة لا كل خشخاثة أخنا أدي أفوراي سنيقخ تاول لكسيقون بس بأسيوثة لكسيقون بس بمخاروثة لكسيقون بس بزروطة لكسيقون بس بكيمياء إنا أي وذالي قاموا قد مخزن أرخى من دي قمايا قال يخون قال أفوراي أكد إلى أنه لشانا أفورايا مصمصين ثلاثة ويلي لكسيقون تخشخاثة مصطلحات تيرمز ودتري قد هاوي خباطة قد ناشخيني بلخي يتخمندي طال بسيم هربا. جاء دور الدكتور هشام مداخلتك. سؤال دكتور أنمار، حقيقة هناك استفسارات بسيطة. يعني أنا أشكرك على هذه المحاضرة، أثارتني كثيرا مسألة الشواهد القبرية الموجودة في دير السيدة. لاحظت أنه من خلال شرحك كانت هناك شواهد ما مكتوب عليها نص. تمام. هذا أمر يدفعني للتساؤل. يعني عادة الشواهد الدينية الكنيسة حريصة أن تكتب عليها أن الشواهد الوفاة أو نبذة بسيطة عن حياة المتوفي. هاي نقطة. النقطة الثانية، ثم تكلمت عن شواهد كانت موجودة. هذه الشواهد متى بنيت؟ يعني الشواهد القبرية أو متى حفرت أو نقشت؟ يدفعني إلى سؤال آخر، وجود بعض النصوص الإنجليزية في هذا الأمر. مسألة التفسير اللي حول سؤالك اللي بسبب لماذا لا توجد هناك شواهد عن هذه القبور، لأنه عدم وجود النقاش اللي تعتمد عليه. حقيقة خلاني يعني الكنيسة حريصة جدا يعني عن مسألة أنه لابد أن يكون هناك بديل عن هذا النقاش. يعني كان بعض تارة لدينا نقاشين كثيرين في مدينة الموصل وأخرى أيضا في مناطق سهينينة وبالبلدات المسيحية. لماذا باللغة الإنجليزية؟ يعني هذا ممكن الإجابة عنه من خلال معرفة متى بني الشاهد بالضبط، وهل كانت يعني هل هذا أول شاهد قبري مكتوب باللغة الإنجليزية؟ أنا أعرف عادة يكتب باللغة اللاتينية أو باللغة الفرنسية. شكرا جزيلا دكتور أنمار. شكرا جزيلا على ملاحظتك القيمة دكتور. حقيقة هم شخصين أضيفوا إلى داخل الكنيسة لمكانتهم الدينية، هو الأنبا قرياقوس ميخو الراهب والأنبا إبراهيم يوسف الياس. موجودين يم الباب الخلفي حقيقة قبورهم، لكن بدون شاهد، وكان السبب بأنه الخطاط اللي كان يقوم بهذا العمل قد توفي. النقاش حقيقة هذه مسألة الموجود الحالي جون، وأخبرني حقيقة بهاي الرواية يعني، وأنا الاثنيناتهم حقيقة حاضر معاهم، أعرفهم شخصيا، هم قرياقوس هم إبراهيم، لأنه زياراتي إلى الدير متواصلة حقيقة، ما كتبت عنهم في الدكتوراه بصراحة. وأما على الكتابة بالإنجليزية فقط هي كانت على الأنبا شومائيل جميل والبطرياك مار يوسف أودو فقط، إشارة بسيطة مثلا البطرياك فلان الفلاني هو موجودة، وفياتهم موجودة أكيد هنا موجودة، قد توفي كذا موجود. العفو هسه أنا أقول لك موجود التواريخ. العفو هنا مثلا هذا الشاهد هنا يرقد على رجال قيام الأب يوسف داجس نجار ولد في الكيف في 4 آذار سنة 1858 ميلادية، وصار راهبا 4 أشكال أول، رسم قسيسا، قام بالرئاسة مثلا البطريرك، وانتقل إلى الحياة في 8 تموز 1959. هذا كنموذج، بينما الباقين أنا موجود السيرة مالتهم حقيقة في داخل البحث. كل شخص أنا ذاكر عن حياته وسيرته، متى ولد، متى تدرج بالمناصب الكهنوتية إلى حد وفاته. هم كل شخص كان يتوفى
لمكانته الدينية كان يدفن داخل الكنيسة، في حين موجودة مقبرة أخرى هي من الباب الخلفي موجودة، حتى موجودة شواهد للمؤمنين الآخرين أنا شفتها. لكن أنا للملخص الموضوع أخذت فقط عينة لكم كيف كان العمل، والباقين هي موجودة داخل البحث. وشكرا لك. شكرا جزيلا. طبعا لضيق الوقت اكيد دكتور انمار يعني طرح بعض المواضيع العينات من البحث. الان جاء دور الاستاذ لؤي، مسجلين اسماء دكتوره الاستاذ لؤي لمداخلته، لارجو انه الاختصار حقيقه حتى في السؤال وفي الاجابه من المداخلات والساده الباحثين. تفضل استاذ لؤي. شكرا لجميع الباحثين، وشكرا خاص لدكتور انمار لانه متابع دائم لدير السيده وايضا دير الربان هرمز. اعتقد الشاهد قبر يوسف اودو اللغه هي مو لغه انجليزيه، يمكن لغه ايطاليه او لغه فرنسيه ما متاكد، اللي في مدخل الكنيسه. هاي الملاحظه الاولى. والملاحظة الثانية أنه بعد ما تطلع من الباب حاليا أكو مقبرة هسه كتبوا عليها اسم مقبرة الكلدان، اللي هي بها تقريبا كل الرهبان اللي كانوا في دير ربان هرمز واللي مدفونين. سابقا كانت يعني كانت مكتوبة على لوح اللان، وحاليا مكتوبة على لوح مرمر مكتوب اسم الراهب وسنة الوفاة والمنطقة، المناطق اللي جاي منها. شكرا. شكرا جزيلا للاستاذ. أنا بس إشارة، أنا عندي كثير من الصور والزيارات إلى الدير، أنا عاكف على إنجاز إن شاء الله الكتاب، لكن عنوان بحثي كان فقط الشواهد القبرية داخل الكنيسة مو خارجها، يعني للإيضاح يعني. هي داخل الكنيسة بس الكتابة لو شوية توضحها ما نعم. لا إنجليزي هسه أشوف العفو. شكرا جزيلا. الآن جاء دور الأستاذ روند. المايك بدون زحمة. شلامي قاري تكل باصوي ميقرة. كل الشكر والتقدير للسادة الباحثين. باختصار سؤالي يمكن راح يكون مكمل لسؤال دكتور هشام. بماذا تفسر يعني هذا الاختلاف بشواهد القبر، يعني من وجود نقش أو انعدام نقش آخر، وجود صليب، عدم وجود صليب في شاهد قبر آخر، وجود قرشوني وعدم وجود قرشوني، وجود لغة إنجليزية وغير لغة إنجليزية، يعني شنو تفسيرك لهذه الاختلافات في شواهد القبر من حيث اللغة والنقش؟ شكرا جزيلا على هذه الملاحظات القيمة. حقيقة هي كل الشواهد كتبت بالاسطرنجيلي جميعها، وفقط 6 منها اكو كتابة باللغة العربية تحتها فقط، شاهد واحد ما بي كما أشرت من الملاحظات، وشاهدين كانوا فقط عبارتين باللغة اللاتينية والإنجليزية اللي شفته أني، وفقط واحد كان موجود شكل صليب بداخل الشاهد القبري. هذا اللي لاحظته أنا كفروقات موجودة وحصرتها. هسه احنا اذا يعني هي ما كتبت بالقرشوني، انا كتبت النقش بالقرشوني لغرض الاخرين المطلعين يشوفوها ويستفادوا من عندها، هذا الغرض من عندها. يعني حقيقه هي ما كتبت بالقرشوني، كتبت بالاسطرنجيلي وتحتها باللغه العربيه بعض المفردات. شكرا لك. شكرا جزيلا الاستاذ الدكتور انمار. شكرا. بس توضيح الدكتور، هو سألني على طبعا مضمونة بالبحث، يعني كثير من الأعمال مو بس ابن العبري، احنا نيشوع الطبيب عندهم مو معجم، يعني عنده كتب المفردات الطبية وحاليا برسها كلها، بس لأنه لضيق الوقت ما قدرت كلها أسردها، يعني تقريبا كلها موجودة بالبحث. شكرا. شكرا جزيلا للسادة الباحثين على بحوثهم القيمة حقيقة اللي أغنت الجلسة. دكتورة بروين أكو مداخلة؟ نعم. أكو مداخلة؟ نطيها مداخلة. دكتورة إذا أكو مداخلة؟ نعم. نعم. الدكتورة راح
يعني أنت دكتور أنوار، بس حبيت توثق بالبحث مالتك انه اذا كان صاير تجديد على الكنيسه او الشواهد قبل اكو شيء، يعني مثلا جددوا الجدار، جددوا الارضيه، هذه كلش مهمه، لانه راح يوجدون فيها عمليات التجديد، راح يوجدون صناديق الذخائر مال هذول المتوفين يعني. فهذه المعلومات اللي راح اذا انت اثرت عليها يعني خلال التجديد، اذا هم شكوا بالصناديق، شكوا رموز، شكوا بها اشياء علامات اثريه، هاي كلها تلحق بالبحث مالتك، يعني هي مفيده وضروريه. لان لما جرت تجديدات مثلا في كنائس الموصل اثروا على هاي صناديق الذخائر تحت هاي الشواهد. فيوسف حبي الله يرحمه كان موثقها، يعني مثلا وجد عظام، وجد زخارف على الصناديق، وجد صلبان، وجد يعني اكو اشياء كتابات، ما عدا اضافه الى هاي الكتابات توجد كتابات في صناديق الذخائر ايضا. شكرا جزيلا دكتوره. نحتاج لو ما ان شاء الله ناخذ راي سديد دكتوره بروين، لكن انا دراستي كانت فقط مخصصة عن الشاهد القبري، وما أخذت الكنيسة كبناء وكذا وهيك شيء. عموما هي ما شهدت أي إعمار بالداخل بصراحة حسب ما شفته بالزيارة الأخيرة. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا لجميع السادة الباحثين، وحقيقة شكرا لحسن إصغاكم السادة الحضور أساتذة مع حفظ الألقاب والمقامات. الآن طبعا بلغوني أنه أكو فقرة طبعا الغداء إن شاء الله، تفضلون. شكرا جزيلا، شكرا لحسن الإصغاء، بارك الله بكم، شكرا جزيلا. أوكي. لغة الأجداد تاريخها محفور في الذاكرة الأزلية الأبدية، حروفها تنبض بالحياة والأسرار، تحكي قصص الأنبياء والأخبار. في الكتب القديمة هي الصدى، تجمع الثقافات وتنسج الهدى. هي جسر بين الزمان والمكان، تتحدث بلسان المحبة والأمان. هي زهرة في بستان الحضارات، تظل رمزاً للسلام والإبداعات. لغة أنجبت الكبار، إنه الكنارة، إنه الشمس، إنه الكبير ما رفرام. قبل أن أنتقل إلى الجلسة العلمية نستذكر يوم وفاته في حزيران، فألف رحمة على روحه الطاهرة. أود أن أنوه إلى مؤلف جديد لأخي وزميلي الدكتور عامر الجميلي، التدريسي في قسم في مركز دراسات الموصل بجامعة الموصل، وحاليا قريبا سينتقل إلى قسم اللغة السريانية بكلية التربية للعلوم الإنسانية لإحياء هذا الإرث الحضاري. مؤلفه بعنوان معجم البلدان في النصوص المسمارية، المواقع الجغرافية في التراث المسماري في ميسوبوتاميا والشرق الأدنى القديم. نود أن ننوه أيضا بأن المركز الثقافي الآشوري هو من يتكفل بتكريم الأستاذ الدكتور عفوا دكتور، عندك شيء؟ قرية وبلدة ونهر وجبل ومدينة وبلاد وقبائل في كل بلاد الأرضين، كل العراق، كل بلاد الشام، لبنان، سوريا، فلسطين، الأردن، كل بلاد إيران، كل بلاد الأناضولية اليوم، تركيا، بالإضافة إلى شمال مصر اللي أخذناها اليوم أسف عليكم. هذا المعجم يعني في استعلاء في 350 من اكتشافات. كان موجودنا الباحثين الاجانب باركولا وفوزجيت كتب انه لا نعرف موقع هذه القريه. طبعا بديت من الاصول السومريه، وبعدين بابلي قديم، بابلي وسيط، بابلي اشور، بابلي حديث هندي، وبعدين اشوري قديم، وسيط، حديث، بعدين املائيه، اوغاريتيه، اورارتيه، اعلاميه، كل ما كتب بالخط المسماري والتراث الجغرافي ناولته هذا يعني فيه. طبعا هذا راح يكون يعني قراءة النصوص المسمارية، يعني يعرفون هاي المدينة أو القرية
اللي وردت بالحوليه حوليه الملك الفلاني الاشوري او الملك البابلي او الملك السومري، اين تقع اليوم؟ تحت اي تل اثري؟ اي موقع؟ راح يتولى شو اسمه تبعته ايضا شخص اشوري اسمه جون السناطي، جون صبري السناطي، وراح ان شاء الله بعد شهر بس اروح على المانيا مؤتمر اللغه السريانيه ونرجع نطبعه، وراح الاحتفاليه تكون هناك بمركز الثقافي الاشوري ان شاء الله. فطولت به 20 سنه حتى ما استعجل. شكرا دكتور. اليوم هو لك، أما الغد فلست تعلم لمن يكون. عبارة جميلة للملفونو مار فرام الكبير، ننتقل بها على أثرها الاستمرار إلى الحاضر الغائب الحاضر في قلوبنا اليوم. ننتقل مباشرة إلى الجلسة العلمية التي تتناول بحثين، هما التماثل الصرفي في الفعل السرياني الآشوري الكلداني وصعوبة الدلالة عند متعلم اللغة، للأستاذ الدكتور محمد راضي زوير والمدرس دكتورة ندى خالد قاطع. أيضا تتضمن الجلسة البحث المعنون بالتشبيه في الجملتين العربية والسريانية، دراسة لغوية مقارنة للأستاذ الدكتور ليث حسن محمد، وأيضا البحث الموسوم باللغة السريانية ودوره الريادي للأستاذ جوزيف ملكي. ننتقل مباشرة إلى الأستاذ الدكتور محمد راضي ليلقي علينا موجزا لبحثه، فليتفضل مشكورا. مرواثا قويمين علو ماذا تريونو دمركزا تربيثونويو آثورايا ملفان لماذا دملفان افرم مار افرم ربا للشانا سوريايا تودي ساقي على زمانوثا يقرثا مراثا وماري ميقرا عم ناطورثا تخونايا ودرقايا طوفين زفني ديال خون وشلومو عليخون. شكرا جزيلا على هذه الدعوة الكريمة من مركزكم المبارك. نتمنى أن تكون مشاركتنا فاعلة ونستمر بهذا التفاعل الأكاديمي. بحثي بعنوان التماثل الصرفي في الفعل السرياني الآشوري وصعوبة الدلالة عند متعلم اللغة. حقيقة يتحدث البحث عن تماثلات وتشابهات في اللغة. يتحدث البحث عن تماثلات وتشابهات موجودة في اللغة تشكل عند متعلم اللغة صعوبة في إدراك المعنى الحقيقي المراد من اللفظة. ويعني على نظرية ابن جني أنه اللغة هي عبارة عن ألفاظ أو أصوات يعني يتم التطبع عليها أو يتم الاتفاق عليها، فإن لكل مفردة ولكل لفظة أكيد صورة، هذه الصورة هي يعني انطباع الدلالة لهذه المفردة. فإذا تعددت الدلالة أو تعددت الصور للمفردة صعب الفهم وصعب التعلم يكون على هذه المفردة. أن ظاهرة الشبه اللفظي أو الشكل في اللغة تكاد تكون ظاهرة شائعة وعامة في كل اللغات، ومن خلال نشأة ظاهرة المشترك اللفظي والتي قسمت على نوعين: المتشابهات صوتا والذي يشمل الكلمات التي تنطق بنفس النطق وتختلف في المعنى، نحو ذير الإنجليزية التي تأتي بمعنى هناك ومعنى هم ملكهم عفوا،
وحرف الجر تو على اختلاف انه التو الاولى هي فيها يعني دبل او واحده باو واحده، ايضا تاتي بمعنى ايضا وتاتي بمعنى الحرف الجر وتاتي بمعنى اثنان. وفلور التي تعني طحين وزهره. ثانيا هذا المتشابه صوتا، المتشابه كتابة والذي يتضمن مفردات تتشابه من ناحية الكتابة والحروف وتختلف من ناحية المعنى، نحو ليد يقود وليد معدن. وعندنا ويند التي تعني رياح، وويند تعني يلف يدور، وكذلك بو التي هي بمعنى قوس أو انحناء. في اللغة السريانية الآشورية الكلدانية يتجسد المشترك اللفظي فيها أيضا من خلال تشابه المفردات في النطق والكتابة، ولكن تختلف من حيث المعنى، نحو روحة وأبا وملكة. التماثل لغة، تماثل فعل، تماثل يتماثل تماثلا فهو متماثل، والمفعول متماثل، تماثل الشيئان بمعنى تشابه. تماثل اسم بمعنى تشابه بين العددين، تماثل أي بينهما تساوي. التماثل اصطلاحا ويقصد به التساوي والاشتراك في جميع الصفات، وتماثل العددين يكون أحدهما مساوي للآخر كثلاثة ثلاثة وأربعة أربعة، يقال هذا مثله ومثله. يظهر في اللغة السريانية الآشورية الكلدانية ثلاث أنماط من التماثل، لكل نمط مستوى معين، وهذه المستويات كالآتي: أولا النوع البسيط، ويظهر في المفردات التي تتشابه من حيث الشكل وتختلف في المعنى، نحو أفقذاخ التي تأتي بمعنى أوصيك وآمرك، وأفرخ أو أفرح بمعنى أبدد وأطير. وفي معجم الترجمان يجد المهتم ضالته من المفردات السريانية التي تتشابه في الشكل وتختلف في المعنى، حيث أن كاتب المعجم الأسقف إيليا برشانايا يورد هذه المفردات من الصفحة 203 إلى الصفحة 205. هذا النمط الأول اللي شفناه هو التماثل من ناحية الشكل والاختلاف بالمعنى. أما النمط الثاني من التماثل يمكن وصفه بالمتوسط، والذي ينتج من خلال تصريف الأفعال السريانية مع ضمائر الفاعل وكالآتي: تصريف الفعل كثب مع ضمائر الفاعل في صيغة الماضي. الأفعال الآن المصرفة هي على وزن افعل وإثبعل وفعل وإثبعل وأفعل واتفعل. التصريفات هي نجد بأنه في المفرد الغائب المذكر يكون عندنا اللفظ كثب واللي هي بمعنى كتب، وبينما غائبون المذكر يكون أيضا اللفظ مالته كثب مع إبطال حرف الواو. وكذلك بالتصاريف بالأفعال يعني بالأوزان الأخرى. ونجد بأن الغائبات التي تمثل جماعة الغائبات المؤنث أيضا اللفظ كثب مع إبطال الياء التي هي تدل على جمع الغائبات. نجد بأنه اللفظ في هذه المفردات اللفظ متشابه، لكن سميناه احنا بالمتشابه أو التماثل الوسيط، لأنه يسهل على المتعلم أثناء القراءة أن يميز ما بين كثب التي هي للمفرد الغائب، وكثب التي هي للمفرد للجمع الغائبون، وكثب لجمع الغائبات، من خلال اللواحق التي تلحق الضمائر الجمع. لذلك يكون التماثل فقط إذا كان اللفظ باللفظ يكون التماثل أو يعني الاختلاف بالسمع، ولكن عند الكتابة يكون التمييز حاضر.
كذلك في عندما نصرف الفعل بالمضارع أيضا نشوف بأنه أكو تماثل وتشابه جدا يعني واضح ما بين أيضا المفرد الغائب وما بين جماعة المتكلمون. نحن جماعة المتكلمون يكون الصيغتين ونخثب نفس الصيغة، لكن هذا سميناه بالوسيط أو التشابه. هذا ممكن الحل يعني أو ممكن تداركه من خلال النص ومن خلال السياق، حيث أنه السياق راح يدللنا على أنه نخثب هذه تختلف عن هذه نخثب، من خلال أنه هذه تدل على المفرد الغائب المذكر، وهذه تدل على جماعة الغائبين من خلال الضمائر اللي موجودة بالسياق. كذلك نجد بأنه يعني جماعة المخاطب أيضا المخاطب راح يكون يعني يكون مخاطب المؤنث، وجماعة المخاطبات أيضا المؤنثات راح يكون بنفس التماثل. عندنا نفس التماثل نفس التشابه، لأنه سميناه الوسيط. الحل مالته يكمن في أنه السياق هو اللي راح يدللنا على نوع المفردة. النوع الثالث اللي موجود من التماثل في المفردات السريانية اللي هو راح يكون الأصعب أو يعني صعب التمييز، اللي يحصل ما بين نوعين من الأفعال. النوع الأول هو الفعل المضاعف، اللي هو تعريفه يقول بأنه الفعل المضاعف ما كان ثانيه وثالثه من جنس واحد. هذا بالنسبة للثلاثي نحو بز اللي أصلها بزز. والنوع الآخر اللي هو من الرباعي ما كان أوله وثالثه وثانيه ورابعه من جنس واحد نحو بس، وهذا الفعل هو من الأفعال الصحيحة. فعل المضاعف من الأفعال الصحيحة. وعندنا الفعل الأجوف، يعرف الفعل الأجوف بأنه ما كان وسطه حرف علة بات وقام، والفعل معتل الوسط اللي هو الأجوف من الأفعال المعتلة في تقسيمات الأفعال. الأفعال المضاعفة، الفعل المضاعف والفعل الأجوف يشتركون فيما بينهم في بداية من ناحية الشكل بالماضي، بأنه اثنينهم يكونون يعني الفعل المضاعف يكون بالماضي متكون من حرفين أولهما مفتوح دائما، والفعل المضاعف أيضا شكلا يكون متكون من حرفين أولهما يعني مشكل بالزقاف. فالفرق بيناتهم هو الفتحة في المضاعف يعني ما يميزهم، والزقاف في الأجوف. الفعلين أثناء الصرف الفعلين من ناخذ احنا الفعل المضاعف بز والفعل المضاعف باز اللي هو من أصل بوز أو بيز، يكون تصريفهم من نصرفهم نشوف أكو تماثل بالصرف بين الفعلين. في المتكلم بوز، واثنيناتهم يكون الفعل بز وبيز يكون بالماضي يكون بالمتكلم عفوا بالمضارع يكون بوز. كذلك المخاطب يكون اثنينهم تيبوز، وفي الغائب يكون نبوز، وفي الغائب يكون الفعلين تبوز. هنا هذا التماثل مع التماثل الآخر الحاصل باشتقاق اسم الفاعل اللي هو بو إز اثنيناتهم اسم الفاعل اللي هو ناهب أو سالب يكون من اسم الفاعل. هذا التماثل هنا صعب بالإمكان إرجاعه إلى جذره، هذا التماثل، لأنه أنا من تجيني بو إز أو يجيني بوز أو مبوز أنا ما أعرف الجذر مالته هذا منين جايني من الفعل المضاعف بز أو جايني من الفعل الأجوف بوز أو بيز. لذلك هذا من التماثلات باللغة السريانية، التماثلات الصعبة اللي ممكن أنه يعني يكون فك يعني أو الوصول إلى حقيقتها، وخصوصا يعني بالنص السرياني.
أهم الاستنتاجات اللي خرجنا بها بخاتمة دراستنا هذه، اللغة السريانية الآشورية الكلدانية من اللغات الضاربة في القدم، مضاف إلى ذلك هي لغة فلسفية، لغة فلسفة ولغة لاهوت ولغة تخاطب وتحاور، أخذت حيزا كبيرا من حيز التداول، وهي لغة أدب وثقافة وعلم واجتماع، وبها كتب الكتاب المقدس وآناجيله، لغة ذات إرث كبير وفاعلة، كما أن اللغة السريانية الآشورية الكلدانية، ومن خلال وسع التداول بها، ونقصد بالسعة هنا الجغرافية والزمانية وكذلك عدد المتداولين، هذا الوسع خلف إلى جانب الثراء اللغوي المعجمي واللاجئ وتنوع المفردات وكثرة المصطلحات، ينتج إلى جانب هذا الأمر أن يختلط بالتداول ويتشابه بعض المفردات، ويكون ذلك على الصعيد الشكلي أو الصوت اللفظي أو الدلالي التداولي. اثنين، في مفردات اللغة السريانية الآشورية الكلدانية رصدنا 3 مستويات من التماثل أو التشابه. تمثل المستوى الأول بمفردات التي تتشابه شكلا ولفظا ولكنها تختلف من حيث الدلالة، وقد يؤدي هذا التشابه أول الأمر التباس بالنسبة للدارس والمتلقي، إلا أن السياق ومعنى السياق الدلالي سوف يزيل هذا اللبس والتشابه. أما المستوى الثاني فهو التشابه الحاصل من خلال الصرف، والذي يتماثل فيه شكل ونطق المفردة تماما، وهو أمر قد يربك المتعلم والدارس والمتلقي، إلى أن السياق في هذا المجال سيكون له الفضل في فك الالتباس، ومن حيث خلال الضمير والعدد والجنس، ويمكن معرفة الدلالة الحقيقية المقصودة. أما المستوى الثالث التشابه الموجود في اللغة السريانية الآشورية الكلدانية فهو الأصعب، والذي تتطابق فيه مفردتين من مجالين مختلفين يتطابقان من حيث الشكل والنطق والدلالة، بحيث يصعب التمييز بينهما أو التكهن بالجذر الذي تنحذر منه. وشكرا لكم على الاستماع والإصغاء. شكرا جزيلا للدكتور محمد على هذا الإيجاز لبحثي القيم. كما أود أن أعلمكم أنه هو تدريسي بقسم اللغة السريانية بكلية اللغات بجامعة بغداد. أيضا أنتقل مباشرة إلى أخ وزميل آخر من قسم اللغة السريانية كلية اللغات جامعة بغداد ليقدم لنا بحثه الموسوم التشبيه في الجملتين العربية والسريانية، دراسة لغوية مقارنة. فليتفضل مشكورا. شكرا جزيلا الدكتورة رئيسة الجلسة. الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسم السيد رئيس قسم اللغة السريانية والسادة أعضاء الهيئة التدريسية، نشكر إدارة المؤتمر ونشكر المركز الثقافي الآشوري على هذه المبادرة العلمية القيمة وجهودهم الحثيثة والقيمة في هذا الجمع المبارك إن شاء الله. بحثي الموسوم التشبيه في الجملتين العربية والسريانية، دراسة لغوية مقارنة. طبعا يتلخص ملخص عن البحث، يتناول بحثنا الموسوم التشبيه في الجملتين العربية والسريانية، دراسة لغوية مقارنة، دراسة لأحد الأساليب البلاغية الشائعة الاستخدام في اللغتين العربية والسريانية. وهذا الأسلوب استخدم يعني كثير جدا في القرآن الكريم وفي الكتاب المقدس بعهده الجديد والحديث. ولاحظنا أنه يعني كان هذا دائما جمل التشبيه أو آيات التشبيه في القرآن الكريم وفي الكتاب المقدس هي بمثابة خطاب رباني. يعني دائما الرب عندما يعني يريد أن يرشد العباد لشيء يضرب مثالا أو يشبه لهم شيء بشيء، فيعني تولدت فكرة هذا البحث. طبعا نتطرق في هذه الدراسة اللغوية إلى تعريف التشبيه لغة واصطلاحا، ومن ثم الخوض في أركان جملة التشبيه التقليدية في اللغتين العربية والسريانية، ودراسة الأدوات اللغوية المستخدمة في جملة التشبيه سواء كانت حروفا أو أسماء أو أفعال، وأيضا دراسة أنواع التشبيه في السريانية والعربية. طبعا أهمية البحث تكمن أهمية هذا البحث اللغوي المقارن في تحديد رؤية واضحة لأسلوب التشبيه وأنواعه وطبيعة المكونات اللغوية الداخلة لجملة التشبيه وأدواته العديدة المستخدمة في اللغتين
آنفتي الذكر، ومدى الترابط اللغوي في صياغة جملة التشبيه مع بعضها البعض. وهدف هذا البحث يكمن هدف هذا البحث في الوصول إلى الآليات المتبعة التي يستخدمها العرب والسريان في صياغة جملة التشبيه، وماهية الطرق والأساليب المتباينة والمتناظرة في تكوين جملة التشبيه بين تلك اللغتين من خلال التحليل اللغوي المقارن لأدوات وأنواع ومكونات جملة التشبيه. طبعا يعد أسلوب التشبيه كما قلنا من الأساليب الشائعة الاستخدام في العربية والسريانية، ولها أهمية فائقة في إبراز المعاني لما فيه من الخواص العديدة والاعتبارات الفنية المختلفة والرائعة التي تجلت منه موضع اهتمام في مجالات الدراسات البلاغية. يعرف التشبيه اصطلاحا بأنه أو هو للدلالة على اشتراك شيئين في وصف من أوصاف الشيء الواحد في نفسه. وقد تحدث الجاحظ عن التشبيه وسرد العديد من الأمثلة عليه، وتطرق إلى العديد من صوره، حيث يقول في ذلك: وقد يشبه الشعراء والعلماء والبلغاء الإنسان بالقمر والشمس والغيث والبحر وإلى آخره. طبعا نأتي على محور من محاور هذا البحث، هي أركان جملة التشبيه. يقوم التشبيه في اللغة العربية أولا على 4 أركان رئيسية، هي المشبه والمشبه به ووجه الشبه وأداة الشبه. طبعا ليس هناك ضرورة بأن تكون جميع هذه الأركان متوفرة في جملة التشبيه، فقد ينفقد ركن أو ركنان من هذه الأركان في جملة التشبيه. يعني مثال في القرآن الكريم: كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. وإن وجه الشبه عند العرب هو المشترك بين المشبه والمشبه به تحقيقا أو تخيلا. فالتحقيق كتشبيه الشعر بالليل في السواد، طبعا تحقيق كتشبيه الشعر بالليل في السواد، والتخيل كتشبيه السيرة بالمسك والأخلاق بالعنبر. وهنا لابد أن نشير إلى أن طرفاء التشبيه الركنان الأساسيان فيه، ولا بد من اتحادهما في الحقيقة أو اشتراكهما في الذات. أما بالنسبة لأركان جملة التشبيه فالحقيقة هي أيضا في اللغة السريانية طبعا لا تختلف كثيرا عن اللغة العربية، فأيضا تتكون من 4 أركان: المشبه والمشبه به ووجه الشبه والشيء المشبه به. مثال في اللغة السريانية: وإذ كنا شكل هون نوشو إد إسرائيل على قريثو أو قبرو حذ، فاجتمع جميع رجال إسرائيل على المدينة متحدين كرجل واحد. يعني هنا وجه الشبه كان في الأداة أخ، وتم تشبيه يعني شبهوا جميع رجال إسرائيل كرجل واحد. وهذا النوع طبعا من التشبيه هو تشبيه تحقيقي. وأيضا نوع آخر من التشبيه التحقيقي وفق إذا العوبة وفقوه من عوبة وهو له أخ بسره، فأدخل يده في عبه ثم أخرجها وإذا يده بيضاء مثل الثلج. ويكون أيضا وجه الشبه في اللغة السريانية تخيلا، يعني الحقيقة التخيل يعني ما موجود بشكل حقيقي. مثال مثلا في سفر يشوع الإصحاح 7 آية 5: وزع لفيه اتعمه وهو اخميه وذاب قلب الشعب وصار مثل الماء. يعني التخيل الحقيقة أنه قلب الشعب ليس من المعقول أن يصبح هذا القلب مثل الماء، هو تخيل. طبعا للتشبيه في اللغتين العربية والسريانية
أدوات، هذه الأدوات قد تكون حروف وقد تكون أفعال وقد تكون أسماء. وعرف البلاغيون أداة التشبيه بأنها كل ما يتوصل به إلى وصف المشبه بمشاركة المشبه به في الوجه، ويقصد به وجه الشبه. بالنسبة للعرب تعد أداة الكاف المفردة من الأدوات التي أدت معنى التشبيه. في اللغات السامية، الحقيقة الكافية في اللغات السامية عموما وليس في اللغة العربية فقط. يعني مثال من القرآن الكريم: والقمر قدرناها منازل حتى عاد كالعرجون القديم، يعني شبه القمر بالعرجون القديم. استخدم العرب أيضا الأداة كأن لغرض التشبيه، حيث يعبر بها، تعتبر من أشهر طبعا هذه الأداة من أشهر الأدوات اللي يشبه بها في اللغة العربية. مثال على ذلك: كأنهم أعجاز نخل خاوية. واستخدم العرب أيضا الأداة أو الاسم مثل للدلالة على التشبيه، وهي من الكلمات التي تأتي للإخبار في معناها والمعنى الذي تدل عليه، وذلك لكون المحكوم عليه بالمماثلة متفقا مع ما يماثله في جميع الجهات في الاتفاق معه فيها على مثاله، فيكونان بمثابة جنس واحد يسد أحدهما الآخر. يعني استخدم أيضا العرب مكونات لغوية وأدوات أخرى للتشبيه مثل شبه وشبيه وما تفرع منها، وأن الأصل في مادة شبه هو للدلالة على المشاركة في الصور والكيفيات المشاهدة، أي أن أصل استعماله فيها يشاهد بأن يكون الطرفان حسيان. أما شبيه فيكون بين المتفقين أو المتفقين في الجنس، وأن الفرق بين الشبه والشبيه أن الشبه أعم من الشبيه. واستخدمت يعني شكل أقل الأداة لعل، وتتخذون المثال في الآية في الشاهد القرآني: وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. طبعا هنا لعل يعني فسرها المفسرون بمعنى كأنكم تخلدون، كأنكم تخلدون. وأيضا العرب استخدموا حسب وخال وظن، ويعني الشواهد موجودة في متن البحث في آيات قرآنية. أما بالنسبة للسريان، الأدوات التي استخدمت للتشبيه هي الأداة أخ. مثلا أخ نوشين بمعنى كناس، أو بالنسبة للشاهد من الشاهد من الكتاب المقدس: وحزو شوفقه ادمريو أخ نورو يقذو إبريشة الطورو. ترجمتها: وكان منظر مجد الرب كنار ملتهب. هذه الآية طبعا في سفر الخروج الأصحاح 24 آية 17. وجدير بالملاحظة هنا أن نشير إلى أن هذه الأداة تدخل على المفرد الظاهر بنفسه، وعلى الجملة بواسطة الدالث الموافقة ما، وعلى المضمر المتصل بواسطة أوث صائرة أو متكونة معه لفظة واحدة تكتب أخوث. يعني أمثلة على ما نقول: نفرق نفشه أخ تخفيف، يخلص نفسه كما هو مكتوب. طبعا أيضا يعني من الشواهد اللي وردت: أخ إنو من أوسويو، من أو كأنه طبيب مثلي، أو من هو طبيب مثلي. وجاز إقحام مو بينه وبين الدالث، نحو كثبيث أخ مو اتشمعيث، كتبت كما سمعت، والغالب أن يكتب معها أخمو. وكذلك تأتي هذه الآيات أخ بمعنى مثله، وأن اليود تكتب مع أخ زيادة ويكون لفظها أخ وأصلها الكاف وحدها كما في العبرانية والعربية. يعني المثال على ذلك أنه هو أخ قرح وأخ كولو كينوشته، فيكون مثل قورح ومثل جميع جماعته. دقيقتين. يعني الحقيقة أيضا هذا البحث يتكون أيضا
من أنواع التشبيه أيضا في اللغات السامية. طبعا تم مقارنة أنواع التشبيه في اللغات السامية، يعني التشبيه التمثيل، ووجدنا أن هذا تشبيه التمثيل موجود ما يناظره في اللغة العربية والسريانية، وما يناظره في اللغة السريانية، والتشبيه غير التمثيل، والتشبيه المفصل، والتشبيه المجمل، ويعني تفاصيل أخرى. يعني الوقت ما يسعفنا، أذهب إلى استنتاجات البحث. يعني من أهم الاستنتاجات: تشترك اللغتين العربية والسريانية في أركان جملة التشبيه التقليدية، وهي أداة الشبه والمشبه والمشبه به ووجه الشبه. تكون أدوات التشبيه في اللغة العربية والسريانية موضوع البحث في الغالب حروفا وأسماء، وفي بعض الأحيان تستخدم صيغ فعلية للتعبير عن معنى التشبيه. تفتقد جملة التشبيه العربية والسريانية في أحيان عديدة ركنا أو ركنين من أركان جملة التشبيه كأداة التشبيه أو وجه الشبه أو غيرها. طبعا يوجد نوع من التشبيه يعني ما ذكرته، التشبيه البليغ. طبعا هذا بالاستنتاجات موجود في العربية والسريانية. يعد التشبيه البليغ من أندر أنواع التشبيه في الجملتين العربية والسريانية، حيث تفقد جملة التشبيه فيها ركنين من أركانها، ويعد هذا النوع من أرفع درجات التشبيه بلاغة، ويشيع استخدامه في الكتب السماوية المقدسة. ويعني استنتاج أخير: أن سقوط ركن أو وجه الشبه لفظا في التراكيب اللغوية لأركان جملة التشبيه في جملتي التشبيه العربية والسريانية لا يعني بالضرورة عدم إدراكنا لوجه الشبه بين المشبه والمشبه به. وأشكر انصاتكم. شكرا للدكتور ليث على هذا. شكرا للدكتور ليث على هذا الإيجاز. فقط عندي إضافة دكتور: بإمكانك أنه أن تستفيد من ميامر ومارفرام الكبير اللي كتب به عن الظلم، وفيها تشبيهات. يعني من ضربك على خدك فأنت أصبحت كميخ النبي، وإذا قطع رأسك فقد تشبهت بيوحنا المعمدان، وإذا وثقت بالغلال فقد أصبحت كبولس الرسول. يعني ميمر كلش رائع، أنه بإمكانك أنه تستفيد منه، مترجم للعربي أيضا. الآن نختم جلستنا، وقبل أن نختم ننتقل إلى الأسئلة، لأن الباحث جوزيف مالكو تحول سيلقي بحثه على منصة الزوم. نفتح باب الأسئلة، فقط أخذ الأسماء وبعدين نبدأها. دكتور عامر. أسئلة، مناقشات، مداخلات؟ تمام، اتفضل دكتور عامر. دكتور محمد، هناك اصطلاحات ومصطلحات في فقه اللغة. نحن في العربية نسميه الجناس، صح؟ أنت سميته التماثل ومرات سميته المشترك اللفظي. يعني كان يعني لفظة الجناس صعبة على الفهم مثلا لو أنه استخدمت الجناس، وهو موجود في القرآن، موجود في اللغة العربية دكتور، لكنه الظاهرة أوسع من المشترك اللفظي وأوسع من الجناس. يا هو الأوسع الجناس المشترك. ظاهرة الشبه اللي موجودة ما قدرت أني أنطيها مصطلح من يمي، يعني تمام، لأنه هي ما مدروسة سابقا يعني صح. لكنه هي أوسع من المشترك اللفظي اللي احنا قلنا. المشترك اللفظي هو يعني ما تشابه لفظا واختلف بالمعنى. احنا صار عندنا ثلاث مراحل أو ثلاث أوجه لهذا التماثل. نعم. 3 أنواع. هناك لفظة سريانية اللي هي طورة جبل، صح؟ العرب أخذوها وزيدوا لفظة أخرى طود، الطود والطور، صح؟
طبعا انا اعتقد انه تجوز كثير، يعني انه هو يجوز ما كان ميزون بين النقطه اللي فوق الراء والنقطه اللي تحت الدال. تمام. ما اعرف اذا الاصمعي اضافها من عنده لو موجوده بالشعر الجاهلي قبل الاسلام، لكن انه انا اعتقد هذا نوع من الحشو والزياده، وان الاصل طوره خلاص يعني جبل. سؤالي لدكتور ليث، من يعني ادوات التشبيه في اللغه العربيه ايضا كيف قال لسان الدين ابن الخطيب وروى النعمان عن ماء السماء، كيف يروي مالك عن أنس؟ كيف أيضا تأتي كأدوات تشبيه كيف؟ ولدينا أنت ذكرت أخ بالأكدية موجودة أيضا، يعني عندهم كيمة وعندهم وعندهم مش اسمه، بس أخ خصوصا باللهجة الأكدية البابلية الكلدية كلها أخ، يعني تجينا مثل يعني كأنه دا يقول فلان كذا أخ كذا، يعني كأنه كما، بينما الآشوريين استخدموا كيمة وكي وكثير من الألفاظ. والله ما أعرف، ألفاظ كثيرة طبعا أدوات التشبيه نعم. موضوع الأساليب اللغوية الحقيقة يعني العرب ضليعين فيها يعني. نعم. والسريان ما نقول معدمة، بس الدراسات اللي تخص الأساليب، أسلوب التشبيه، أسلوب التوكيد، الأساليب الأخرى قليلة قياسا للغة العربية، والعرب يعني قاطعين شوط طويل بهالجانب. يعني لعل مثلا اللي احنا ما نتصورها تؤدي معنى التشبيه، في بعض الآيات القرآنية تؤدي معنى التشبيه. فجنابك أنت كيف مثلا العرب نعم يعني، ولكن الأدوات التقليدية هي معروفة مثل والكاف أما الأدوات الأخرى هي أدوات يعني بلاغية، كيف ولعل وغيرها، وتيجي دائما في حتى باللهجة الصعيدية اليوم يقول مكان ما يقول مثل يقول كيف كذا هالشكل، اللهجة الصعيدية المصرية عندهم يعني حتى أسلوب الاستفهام يستفهمون في بعض الأحيان ما يستفهم بأداة مثلا، صح، أو يستخدم أداة الاستفهام لغير الاستفهام. يعني هل يستوي الأعمى والبصير؟ هو نعم شكلا استفهام، ولكن زميلنا دكتور صفوان سامي سعيد بجامعة الموصل كتب بحث بس عن التشبيه في حوليات الملوك الآشورية، يعني من يوصفون الملوك والحوليات مالتهم كذا كذا كيف كيما كذا كذا، وأنجزت رسالة ماجستير أو أطروحة الدكتوراه في التشبيه باللغة الأكدية وسائر اللغات السامية. أيضا راح أرسل لك إياها في اليوم، البحث ورسالة الماجستير هنا بكل اللغات السامية طبعا. تفاصيل طبعا دقيقة بالبحث، يعني 13 أو 14 صفحة أكيد نستفاد من عنده إن شاء الله. شكرا جزيلا. ما كان عندي سرعة وكل شيء، آسف، بس دكتور عامر بمناسبة أخ اللي تقول إنه أكادية قديمة، لا إحنا حاليا نقول أخ فلان، يعني ما زالت بالآشورية، وحتى إذا لازم نسميها أخمة بالسريانية. وأتصور حتى هاي الأيكنة الموجودة بالصلاة الربية هي بالأصل من أخ ونون وألف مزيدة، فأخ كلش منتشرة بالآشورية الحالية. أخواثه أغدوة أخواثه موجودة يعني. شكرا. ما زالت مستخدمة إلى يومنا هذا. تماما، شكرا. سؤال آخر؟ إذا ماكو سؤال نختم. تمام. بالنهاية أشكر زميلي الدكتور محمد والدكتور ليث على هذه البحوث القيمة. نأتي إلى ختام جلستنا وملتقانا إلى جلسات علمية لاحقة إن شاء الله. شكرا جزيلا وشكرا للحضور الكرام على حسن الإصغاء والمناقشة. رب شيخ وطاوة، مساء الخير جميعا. طبعا بكل فخر واعتزازي بلغة الأم الآشورية، إلا أنني سأتحدث باللغة العربية، وذلك لرغبتي بتقديم وتعريف المشاركين بشكل واضح ومفهوم للجميع، وخاصة
الضيوف المتحدثين اللغات الأخرى، اللغة العربية طبعا. يشرفني أن أرحب بكم جميعا في هذه الجلسة العلمية ضمن فعاليات المؤتمر الثاني للمركز الثقافي الآشوري، المؤتمر الملفان مار أفرام الكبير اللغة الآشورية. بداية أود أن أقدم جزيل الشكر والامتنان إلى المركز الثقافي الآشوري على استضافته الكريمة لهذا المؤتمر، وعلى توفيره بيئة محفزة للنقاش العلمي وتبادل الخبرات. كما أشكر السادة الأساتذة والباحثين المشاركين الذين لبوا الدعوة وساهموا بأبحاثهم القيمة في إنجاح هذا الحدث الأكاديمي. سأبدأ الجلسة مع الأديب روان بولس، الحاصل على شهادة الهندسة الزراعية من جامعة بغداد، ونائب الأمين العام في الشؤون السريانية في الاتحاد العام والأدباء والكتباء العراق. سيتحدث عن مستقبل اللغة السريانية في العراق إلى أين، فليتفضل مشكورا. أنت سورة 15 دقيقة أستاذي، بلا زحمة عليك. تمام، شكرا. كل شيء يقرأ حبيوة رمشوخ طاوة شرايا غازنا أنا نقيثة مقرون قوبل طيبوثة مدبرانوثة وهدامد مدبراند قنطر المردو ثانايا الشرايا مستزقرت متقسطة هانا لومادا أنا نقايا أو الصيبوثة للشانة الشرايا الشرشايا. حضورنا الأعزاء بكافة الأسماء والعناوين والمقامات، أرحب بكم أجمل الترحيب وأقول لكم طاب مساءكم وأهلا وسهلا بكم. عنوان البحث يعني شمد باصويا ديان إلى داب غازغ من إثيا المخك مصرنا، يعني يحتوي على عدة محاور، فنحاول نختصر حتى نطلع بنتيجة أو استنتاج قد يكون مفيدا أو مثيرا للجدل. هذه المحاور آني للصرند بوصايا ليثن السرياني ليه بالسرياني على كل نجم. أي مفروض الصورة دلتو ها مفروض أي بس ديم يعني شم أديم عناوين قاود سورة ليك قلت دايم. المهم عتادة مودعانوثة للشانة كريوثة حضر الشانة السرياية تشعيث الشانة السرياية وقو أثر العراق سويابي وعسقواثة استقصي واسد نصحانة مخشخياثة بشأن أنقاي استنتاج بلاطة ومصادر وهوامش مبوعة وسبة. راح نتحدث بشكل مختصر لأن البحوث اللي قبلي أثروا الموضوع يعني، فنبدي بالتعريف بشكل عام اللغة. فيسعدني أن أفتتح هذا البحث بمقولة بعبارة وردت في إحدى تقارير منظمة يونسكو خشرارة أنا نقايا في بريسا قاوت خمن تشرار يونسكو أو مدخر قاوة. وطبعا عنوان شمة بوصايا دي مستقبل اللغة السريانية في العراق إلى أين؟ دعت الشانة السريانية قو عراق الأيكا. إن اللغة تقوى بقوة أهلها وتضعف بضعفها. تمام؟ آخر ودخلي حتى محاور لبلطلو أوكي. المحاضرات بعنوان أو البحث مستقبل اللغة السريانية في العراق إلى أين؟
هذه العبارة وردت في إحدى تقارير اليونسكو أن اللغة تقوى بقوة أهلها وتضعف بضعفهم، ثم إنها كائن حي تعتريه أحوال القوة والضعف والصحة والمرض والموت، وهي كذلك كالعضو الحي يقوى وينمو بالاستعمال ويضعف بل يموت إن ظل معطلا عن العمل. يعني خالد للشانة إلي قاود خالد عما ديدة انهاو عما خيلانا أكيد باويلة خل الشانة خيلانا وانهاو عما خيلة إلي للشانة محيلة. عتادة مقدمة مفهوم اللغة عبروا عنها الأساتذة، فكان تعبيرهم بشكل تجريدي لمفهوم اللغة، يعني بالشكل الخارجي والفورمولوجي. فهنا احنا شوية نعمق بعض النقاط انه مدى التصاق الوجود والهوية باللغة، خاصة اللغات الحية. فممكن اللغة عرفوها مجموعة من الرموز والإشارات والأصوات، وهي إحدى أدوات للتواصل والتعبير عن الرغبات والاحتياجات. فهذا يعني تعريف موضوعي. لو إلى تعريف أعمق يعني يختلف تعريف وظيفة اللغة عن حقيقتها وعلاقتها. فاللغة هي الإنسان والوطن الأول. الشانة أمهايا آوني لأثرى قمايا وبرناشة قمايا، ومحصلة التفكير الخاص بالإنسان، واحدة خصائص التي يتميز بها عن الحيوان وناتج العقل. اللغة لها ارتباط بالفكر والعقل. واحدة خصائص التي يتميز بها الإنسان عن الحيوان وهو نتاج عقل. عرفت اللغة من قبل علماء النفس لأن لها أكثر من تعريف: تعريف اجتماعي، تعريف نفسي، تعريف فكري، بأنها منظومة من الإشارات المستخدمة للتعبير عن أفكار الإنسان بشكل عام والحالات الإرادية والعاطفية والأفكار الذهنية. المهم تعاريف كثيرة موجودة، بس هي يعني لها علاقة برغبات والتعبير عن الأفكار والتعبير عن البواطن وعواطف الإنسان، إضافة أنه تعتبر من الأداة المهمة في نقل المعرفة والتفاهم عبر العالم. هناك ما يقارب 6000 لغة مستخدمة. 30% من هذه اللغة هي لا يزيد عن مستخدمها عن 1000 شخص، يعني من 6000 وصلت إلى 7000 كانت، بس هذا التقريب أنه فقط 30% من 6000 لغة يتحدثون بها 1000 شخص، يعني حتى للمقارنة تفيد. طبعا اكو مجموعات لغوية على مناطق جغرافية مثل الهندية الأوروبية، فهي معروفة يعني. نبذة مختصرة يعني كريوثة للشانة السرياية تخرج إلى معلوم اللغة السريانية هي لغة عريقة ذات جذور عميقة في تاريخ بلاد الرافدين، ولها إنجازات مشرقة في كل المجالات، ويعني يقدر عمرها من ظهورها أنه يعني بداية ظهورها 1000 سنة قبل الميلاد، ولكن النصوص اللي وصلتنا كانت القرن السابع قبل الميلاد. نذكر منها أحيقار الحكيم، رسالة مار السرابيون إلى ابنه، وكتابات ثابت قرة الحراني، هذه في القرن الأول والثاني. أحيقار الحكيم كان هو وزير وكاتب ملك سنحاريب. طبعا نشأت في هذه اللغة منذ اعتناق الديانة المسيحية في بداية منتصف القرن الأول أدب روحي، لأن تبنت الكنيسة هذه اللغة في العلوم والطقوس والتعليم، فنشأ عنها أدب روحي إضافة إلى جوانب العلوم الأخرى، فمنها الترانيم، الأشعار في مجال التاريخ والفلسفة وحكم وأمثال وفلك ورياضيات إلى. فمنهم برز الشعراء، يعني من أكبر الشعراء منهم المحتفى به مار أفرام مار أبرم ياوي لكنارة روح القدس، برديسان برصوم والسروجي ونرساي ورهاوي أنطول تكريتي وحول ماطق الخاميس القرداحي
دار 1300 1400 وحلي ديوم. وإيثن أكو طبعا من أبدع في التاريخ، في الفلسفة، في الترجمة، الموسيقى. يعني هذه الإنجازات ودلالة على مرونة وقوة اللغة في استيعاب كافة العلوم والفنون والفلسفة وحتى الترجمة. اللغة السريانية في العراق، تشعيث دشانة السرياية جو عراق كريوثة باختصار. حسب اللغة السريانية لغة حية طبعا، أنا برأيي أعتبرها لغة حية حسب المعطيات والمعايير الموجودة في لوائح اليونسكو، لأن فيها أولا متحدثين الأصليين يسمون نيتيف سبيكر، يعني ملالي شرشايد أثريل يعني بدون دخول المدرسة، يعني يأخذون اللغة من البيت من الأم. لهذا السبب يسموها لغة الأم، يعني دون يأخذوها شفاها. فيسميها احنا للشانة أمهاية وللشانة أمة، يعني يعبرون به عن أغراضهم ورغباتهم في كافة المجالات وتحافظ على هويتهم. هناك في العراق هذه النسبة أنا برأيي ما متواجد هنا يتحدثون بهذه اللغة بنسبة 30%، وطبعا إذا في العالم يمكن يوصل عددها إلى كم مليون، يعني في أستراليا وأوروبا وكثير من العوام، كندا، السويد، أمريكا، موجودين التكتلات البشرية. فأكو يعني احتفاء بيوم العالم لغة الأم، الأمم المتحدة من خلال اليونسكو حدد 21 شباط يوم العالم لغة الأم. طبعا اللغة عبر التاريخ تواجه تحديات، وأكو بالجانب الآخر المقومات. يعني فالتحديات نختصر أنه واجهت اللغة السريانية عبر التاريخ حتى يومنا هذا العديد من التحديات الخطيرة التي كادت تهدد بقائها واستمراريتها في العراق. نقول العراق يعني سوريا، يعني الشرق الأوسط، إلا أنه في خضم التحديات الكبيرة تبرز أيضا مقومات حقيقية وقوية تضمن إلى حد ما بقاء واستمرارية وإمكانية تطوير هذه اللغة لتواكب العصر بعلومه وآدابه وإنجازاته التقنية. أدناه توضيحا عن هذه التحديات والمقومات. التحديات نذكر منها إلى خمن ديعة أخني يرخوث التشعيثة بيشيوخ بريمي بيشيوخ جنحي ثيالو قطع عمة تخرج منه خمن من التحديات هي تكرار الانتهاكات والإبادات الذي تعرض لها شعبنا عبر التاريخ وما زال منذ سقوط الحكم الوطني في نينوى وبابل عامي 612 539. يعني من تلقى شلطانوثا قاود نينوى وبابل إيقاتا بشلن خي شلطان النخراي وخبينا برميوانا خبينا مهجيجيوانا خبينا شخلبي ولشانا حلي ديون. منها على سبيل التذكير مذابح شابور ذو الأكتاف، خاصة من دخلنا بالمسيحية صار اضطهاد مسيحي، اضطهاد الأربعيني. نادر شاه، ميراكور، بدر خان، سيفو، سميل، سوريا، سيدة النجاة، سهل، نينوى. آخرها وليس الأخير فاجعة حريق حمدانية عام 23. كل هذه كان لها نتائج كارثية على وجود وهوية الثقافية والحضارية بشكل عام، وعلى حيوية واستمرارية وبقاء اللغة السريانية بشكل خاص. طبعا إثوال مع دانوثا مريمنتا أمينايوث للشانة وبيشتي وشوبي وخيلي. التهميش المستمر بشتى الأشكال، يعني إحنا واضح أنه صار تهميش للمكونات الأصيلة، ومنها المكون
السرياني، الكلداني، الآشوري وما شئت من نفس التسميات، اللي هي تسميات تاريخية لشعب واحد. اكو تهميش على مستوى المناهج، على مناهج الدراسية، المدارس، الإعلام، الإصدارات، التشريعات الجائرة، حملات تعريب وإلى أي راح نضيفها يعني. إغلاق المدارس الأهلية، تذبذب في استقرار الملاك التعليمي، ضعف إقبال الطلبة للمرحلة، ضعف تفعيل وتطبيق القوانين، ضعف الوعي لدى العوائل، كل هذه تأثيرات سلبية. المقومات، هل يوجد بنية تحتية لبقاء واستمرارية اللغة السريانية؟ ما هي؟ إذا موجودة لازم نشخصها. يعني أكو مقومات ذاتية وموضوعية. ذاتية هي أصلا هذه اللغة لغة أصيلة، لغة ذات جذور عميقة يتحدث بها هذا المكون عبر التاريخ وإلى يومنا هذا. طالما أكو متحدثين بهذه اللغة إذن هذه قوة، زائدا أن استوعبت العلوم والفنون والآداب عبر التاريخ، والمدارس الموجودة رهان، الصيبين، جندي صابور، ومدارس أربيل، فهذا كله كانت في شكل جامعات. فهذا دليل أنه لغة حية وقادرة تستوعب، كونها لغة مرنة، لها أبجديتها، لها معاجمها، لدى قواميسها، لها مرادفاتها، فلغة حية يعني استوعبت كل الفنون والآداب إضافة إلى الترجمة من اليونانية إلى السريانية والعربية. هذا دليل قوة اللغة. وجود القوانين والتشريعات صدرت بالمراحل، مرات يعني في مثلا السلم الإصلاحي، خط الهميون وقت العثمانيين، صارت كثير يعني، بس مرات كان تصير انفراج، مرات كان يصير غطاسة، فمنها خط الهميون كان مناسب، يعني نوع من الحقوق للمكونات في العثمانيين عام 1856. خليها خدق. صدور القوانين، وجود تشريعات، وجود كتل بشرية متجانسة تتحدث في نفس اللغة، وفي وجود جغرافيا تجمع هذا المكون الأصيل مثلا في أغذية ونواحي معروفة. هذه كلها تشكل بنية تحتية. نستنتج مما بحثه على أن اللغة السريانية اليوم في العراق هي لغة حية تحمل مقومات ذاتية وموضوعية لبقائها واستمراريتها بما ينسجم روح العصر ومنجزاته والآداب والفلسفة. هي لغة حية بكافة مقاييس بموجب معايير يونسكو، واستمر التحدث بها عبر التاريخ، إلى أن هذا لا يعني أنها لا تواجه المخاطر والتحديات التي يجب معالجتها، منها خاصة الهجرة والتهجير القسري والتهميش المنهجي وعدم تفعيل التي تصون هذه. فبس سلايدين أنا راح لمدة 10 ثواني. أنا كريمة هو يستاهل، شو تقول؟ لا 10 ثواني يعني مثلي. أي إحصائية يعني بسيطة. هذا التعداد مع العام 1000 بين عام 57 نسبة المسيحيين يشكل 3/10 من عندما كان عدد سكان العراق 6 ملايين. والسلايد الثاني تصنيف هاي اللغة، لغتنا الآن، هل نصب من اللغات الميتة أم المحتضرة أم مهددة بالانقراض؟ حسب هاي الإحصائية وهذه المعايير لا يزالت لغتنا هي اللغة ممكن في طريقها إلى الضعف، ولكن نقاط القوة هم موجودة بحدود، لأن الأطفال إما يتكلمونها، الأطفال لا يتكلمون الأطفال ويتكلمونها الآباء،
هذه لا مو ميتة، تعتبر محتضر. الذي بس يتكلموها الأجداد هذه قريب راح تحضر. فاحنا الحمد لله اللغة السريانية موجودة يتحدثون بها الأطفال، يتحدثون وإضافة أنه حاليا أكو 7000 لغة، بحدود 2050 نتوقع 1400 تنقرض، وفعدنا أخرى في طريقها إلى الانقراض. وتودي ساقي المشمع التوخن، شكرا جزيلا لإصغائكم. شكرا جزيلا أستاذ روان بولس على هذه المحاضرة القيمة والمفيدة. والآن ننتقل إلى أستاذ أكد مراد، الحاصل على شهادة دبلوم في التعليم ومشرف اختصاص اللغة السريانية، وأيضا نائب رئيس رابطة كتاب وأدباء اللغة السريانية، وعضو في لجنة المناهج السريانية في بغداد ودهوك. ليتفضل مشكورا. 15 دقيقة بلا زحمة. سلام عليكم. تحية ومحبة إلى المركز الثقافي الآشوري لهذا الجمع وهذا النشاط المميز الذي أعتبره مميز، وشكرا لكل الحاضرين والمشاركين، ونتمنى لهم الموفقية. بدي أن أحكي بالعربي حتى نوصل رسالتنا. ما أدري بيها صدى. ألو، بدي أن أحكي بعربي حتى أوصل الكلام لكل الزملاء الأعزاء اللي جايين من مناطق مختلفة. أبدأها بموضوع اللغة السريانية. تحدثوا الكثيرين عن الموضوع، لا أريد أن أعيد بعض الجمل، ولكن أريد أن أقول اللغة السريانية أو أي لغة هي هوية الإنسان. أكو مثال دائما أتذكره في الأنشطة. مرة كنت في بلد آخر، المتحدث اللي كنت معاه كان اسمه مسلم، أبو محمد. من كنا نتحدث أنا وعائلتي والمجموعة اللي معايا، قال لي هاي اللغة اللي تحكون بها شنو هي؟ قلت له لغة سريانية. قال تعرف أنا هم أحكي باللغة السريانية. قلت له شلون؟ طلع من المعلولة. قلت له شلون أبو محمد؟ صدق؟ قال والله أنا أحكي، إحنا نحكي لحد الآن لغة سريانية. قال حتى والدتي قالت لي 3 كيلو بصرة مثيلي، يعني تجيب لي 3 كيلوات لحم، لحد لا أذكر هاي الجملة. فأنا بهاللحظة سألته سؤال آخر، قلت خلي أشوف شو يقول. قلت له أبو محمد أنت شو تشوف نفسك؟ أنت شنو؟ يعني من الناحية الانتماء. صدقوني قال لأنه إحنا بالبيت ما نحكي بالعربي فأنا مو عربي. طبعا ذاك الوقت كان النظام السوري مسيطر وناس تخاف يعني، بس هاي الإجابة جدا ذكية. قال لي صدقني ما دام إحنا بالبيت ما نحكي بالعربي فأنا مو عربي. هذه نقطة. نزلنا المعلولة، كان اكو كنيسة هناك. القيس عم يعلم طلابه بعض التراتيل، هم بيناتهم دا يحكون بالسورث، هو دا يعلمها عربي، دا يعلمهم بالعربي. قلت له رابي ما دام دا تحكون بالسورث ليش دا تعلموا بالعربي؟ يعني اعتزازا لكل اللغات، بس لغة مالته ليش ما تعلم؟ قال هو انت مبين من العراق. اللي قال مبين انت من العراق. فأرجع لموضوعي. حقيقة هوية الإنسان هي اللغة. من يفقد اللغة فقد هويته. صح الأرض مهمة جدا، ولكن ما بعد الأرض تأتي اللغة. الآن من يتكلم اللغة؟ أكو ناس تقول من يقول أنت من تاريخ الأكدي البابلي الآشوري؟ أستاذ عامر وأسماء أخرى كثيرة دائما يأكدون أنه هاي الكلمة هي بزمن السومري، الأكدي، البابلي، الآشوري. الآن تستخدم. عند من تستخدم؟ عند إخواننا الأكراد؟ لا، إخواننا الأكراد يحكون بالكردي، إخواننا العرب يحكون بالعربي، إخواننا التركماني يحكون بالتركماني، إخواننا الفرس يحكون بالفارسي. منو يحكي بهاي اللغة؟ إحنا. إذن ماكو داعي ننطيهم تبرير من نحن.
هاي اللغة تثبت أنه من نحن. هذا موضوع. أما نجي على واقع اللغة السريانية، لأن السابق والحالي حقيقة أرضيتنا مثل ما تفضل رابي روانت، من بعد سقوط نينوى وبابل إلى اليوم نحن في صراع مع الآخرين. يعني هذا الصراع مو احنا اللي نسويه، بالعكس احنا ناس مسالمين، ناس مسامحين، لكن الطرف الآخر دائما هو معادي معنا ولحد اللحظة. كثير من الأمثلة نقدر نوقف عندها. إلى 1200 بعد الميلاد أكو وثائق روسية تقول من إجا واحد مرسل منك حتى يأخذ معلومات يودي للقيصر، سائله هذول اللي ينطقون بالمنطقة بلاد النهرين يا لغة يحكون، قال أكثر من 70 منهم ينطقون اللغة السريانية. يعني سورة هاي اللي نحكيها أكثر من 70%. وين صاروا هذول؟ تبخروا يا إما انقتلوا، وهذا لأن رفض الآخر، عدم قبول الآخر، يا إما طردوا، يا إما غير سواء دينه أو مذهبه أو إلى آخره. يعني هذه هي مشكلتنا نحن ومعاناتنا. هي نجي على بعد الدولة العراقية، صح في الزمن الملكي كان مسموح أن تفتح مدارس أهلية وكان بها دراسة يعني يدرسون اللغة السريانية، كركوك، موصل، بغداد، بصرة، سرسنج، مدارس عديدة. وأنا مسوي طبعا دراسة تقريبا حدود 80 صفحة، ما أدري الإخوان راح ينزلوها بالكتاب لو يسووها كتاب خاص عن هذا الموضوع. زين هاي المدارس حكومة بالسبعينات أممتها تأمين، صدرت قرار، مو قانون، قرار منح الحقوق الثقافية. بدينا قرار منح الحقوق، يعني حقوق ثقافية، جزء مهم من الحقوق الثقافية هو المدرسة. أنا من أستاذ الله يرحمه بنيامين حداد نفسه سامع هذا الموضوع، ومن نزار وجماعة يقول إحنا طلعنا كلجنة نفتر نشوف أي المدارس في بغداد راح يشملها التعليم السرياني. يحلف يقول 32 مدرسة كانت مشمولة، احنا حسب الإحصائيات اللي جمعناها، يعني صف هنا صف هناك صف هناك، كان ممكن أن نقول سويناها. قالوا بس ودوها للوزارة، ذاك الوقت كانت بس مديرية عامة واحدة ببغداد كلها، ماكو رصافة وكرخ، بس مديرية عامة واحدة. يقول وديناها هاي الأوراق بالأسماء الطلاب اللي عندنا مسيحيين حتى يدرسون اللغة السريانية. يقول من شاف المدير عام، من شاف القائمة، يقول رأسا شاف هيك ذبها، قال خو قول كل بغداد سريان. من ذيك اللحظة يعني الأرضية الوطنية لا زالت طاردة للآخرين، وبالذات شعبنا الكلداني السرياني الآشوري صاحب أقدم حضارة، أقدم تاريخ، ما عنده مشكلة مع أحد. يعني البارحة كنت في لقاء تلفزيون شرقية، يعني زميلي القاعد وياه يقول تقريبا 8 عوائل بالشهر تسافر. قلت له أنا رحت سويت إحصائية بس بعينكاوة وبعض المناطق، أخذ معلومات 480 عائلة مهيئة الآن حتى تسافر. ليش؟ غير لأن الأرضية غير مساعدة، طاردة هي دائما ولحد اللحظة هي طاردة. الدليل بعدين صدر بعد برلمان إقليم كردستان اجى قانون، هذاك كان قرار لأن ماكو برلمان ذاك الوقت، كان قرارات مجلس كاف ثورة، اجى قانون واضح بفقراته وبمواده. بدينا بكل جهدنا، الكل مشكورين، العوائل، الأبناء، الكل، وفتحنا مدارس في دهوك وأربيل، وكنا في حصارين اقتصاديين، لكن كان الحماس عالي جدا عند الناس، وبمساعدة الخارج أيضا قدروا يطبعون مناهج ويدرسون، إلى أن وصلت الدراسة إلى السادس ابتدائي. تتذكرون بالسادس ابتدائي أسار قالوا ما يصير تروحون المتوسطة باللغة السريانية. يابا ليش؟ ماكو قرار قانون خاص لها، بس ابتدائية. الطلبة ما راحوا للمدارس، بقوا إلى شهر 11. شهر 11 وبإلحاح وجهد مع الخارج، على ما صار ضغط، على ما صارت موافقة يكملون دراسة المتوسطة. طيب أنت أخويا دا تعيش معايا بالجبل، عشت مع أخوانك هنا، هسه إحنا كلنا إخوة، إذا يجي شيء سلبي على واحد من عندنا كلنا نتضرر من برا. يعني أنا أخوك، يعني أختلف عنك باللغة وبالثقافة، معقولة ما تنطيني حقي الكامل كإنسان
كحق الإنسان حالي حالك يكون. فحقيقة على ما أخذوا الموافقة وكملوا الدراسة. المهم هذه المراحل كلها مرت ودراسة، وأبنائنا أكثر من 1800 وكسر من الطلبة كانوا يدرسون إلى 2004 اللغة السريانية. أنا أقول في أربيل، ورابي داود راح يحكي لكم عن دهوك. عندي معلومات عن دهوك بس هو راح يحكي عنها. طيب الآن مدارسنا السريانية العدد كان عندنا 18 مدرسة بأربيل، الآن صاروا 13 مدرسة. مشرفين التعليم السرياني راحوا، ما حد يجي. معلمين مدرسين راحوا، ماكو. مدير عام التعليم السرياني راح، ما حد يخليه. شو اقول لكم، مدراء، اكو مدير عندنا في تربية أربيل راح، ما حد اجى مكانه. طيب هذه ايه اللي تقاعد، ياهو اللي يتقاعد ماكو بديل. طيب هذه الفراغات كلها ايش تعني؟ يعني انا سؤال اساله هذا، انا اساله هذا السؤال مع كل الحاضرين. طيب اذا احنا اخوه ومع بعض، ليش فد قاي مقام اليوم يطلع تقاعد باكر يجيب قاي مقام مكان؟ ليش فد مدير ناحيه اليوم يطلع باكر يجيبون مكانه؟ ليش بالنسبة للتعليم هذه العملية المهمة اللي تبني الإنسان، اللي تغير الإنسان، اللي تخدم لغات المنطقة اللي كانت لغات تاريخية، ليش ماكو جهد إلها؟ أنا اشتغلت في لجان عديدة، لجنة التاريخ أكو إخوان ما موجودين كانوا معانا باللجنة، سوينا كتاب يعني ملاحظات بسيطة انطيابة، هذا موضوع التاريخ شوية خلينا نغير به، هاي الكلمات هيك نسوي، هاي ما قبلوا. 3 مرات أنا تارك القلم والشغل وطالع، ما قلت ما أشتغل بهاي اللجنة. نجي على منهج اللغة الكردية، يابا ليش ما نخلي كم اسم سرياني بيها؟ ليش ما نخلي كم اسم بالكتاب العربي سرياني؟ حتى يسألون هذا دنخة منه، هذا دنخة منه، هذا طالب الكردي من يسأل دنخة منه، دنخة ونوزاد إذا سوية دا يلعبون، راح يسأل، من يسأل راح يعرف، من يعرف راح يعيشك. أما بهذه العزلة، ولا زالت العزلة موجودة، ولا زال استحقاق الطبيعي لتواصل اللغة، لاستمرارية اللغة صعب جدا لحد اللحظة. والآن نشعر يعيش أكثر صعوبة من السابق، أيضا صعوبات موجودة في المدارس. أنا التقيت مع كثير من السادة المدراء والسادة المعلمين والسادة المدرسين. نحن بحاجة إلى مؤتمر يخص هذا المجال كتعليم السرياني وما العمل للمرحلة القادمة. ما معقولة نستسلم بعد تجربة ناجحة وموفقة ولسنوات، وكان كل الناس معانا في إنجاحها حقيقة مشكورين. كانت هناك معرقلات، نعم معرقلات في كثير من الاتجاهات ما أريد أحكيها هنا، لكن أنا أكتبها وراح أكتبها بالعربي وبالسرياني، اللي يريد يقرأها بالسورة وبالعربي. بس هذه المعاناة كلها تجاوزناها ووصلنا إلى مراحل جيدة الآن الحمد لله. لكن الطرف المسؤول عنها الدولة، لازم الدولة تدعم هذا المجال، لأنه أنت حقوقك شلون تقدر تتوفق بحقك إذا مجال اللغة عندك بمشاكل، إذا مجال حقك على أرضك بمشكلة، إذا مجالك في أنه أنت تختار ما تريده عندك مشكلة، وإلى آخره من هذه الأمور. هذه كلها زملائي إخواني أعزائي، هذه كلها معوقات، وهذه كلها أمور ضاغطة علينا. ولذلك بدنا نشوف بدها تقل مدارسنا السريانية. طيب عندنا طلاب مدارس سريانية تخرجوا، يا أخي قلنا بس سووا لهم عقود، ما نريد تعييناتهم، بس سووا لهم عقود حتى يتشجع الطالب يروح للقسم السرياني حتى يتواصل بالتعليم السرياني. يعني القلة القليلة وبعد جهود كبيرة، القلة القليلة منهم استفادوا من هذه العملية. هذه كلها معوقات في عمل التعليم. وأنا أعتقد اللي عملناه من 92 إلى اليوم كان إنجاز كبير رغم كل هذه الأمور اللي نتحدث عنها، لأنه أكثر من 60% كانت جهود أهلنا، جهود مدارسنا وجهود أبنائنا اللي قدرت أن تخرج دفعات كبيرة من طلبتنا، وبنسبة نقدر نقول إلى 40%
مع أحد الزملاء كان يقول 30% إلى 30-40% منهم حقيقة بمستوى جيد جدا، وممكن أن يتواصلون إلى مراحل أخرى تخدم ثقافتنا وأدبنا ولغتنا. لكن نحن بحاجة أن نشجع أبنائنا إلى هذه الأقسام بمستويات أعلى، يعني شهادات دكتوراه واختصاصات أخرى، لأن زملائنا الأعزاء فاتحين أقسام سريانية في بغداد وفي أربيل وربما في موصل. قبل أيام كنا مع رئيس أنا وأستاذ روندو جماعة رئيس جامعة موصل كنا نتحدث، قال أريد أفتح أنا قسم سرياني بموصل. رابي عامر كان موجود من صارت افتتاح المعرض، قال لنا قال أريد أفتح قسم. طيب هذا قسم السرياني احنا لازم نشجع أبنائنا يروحون لهذا القسم. من يروح هذا القسم يعني أكو عملية تواصلية للغة واستمراريتها، وإلا نحن أنا أبدا ما مسرور أبنائنا بأمريكا، ولو مشكورين الجهود اللي يبذلوها بأمريكا، أنه دي يسووا لهم دورات أو يوم الأحد هي مدرسة يوم الأحد يتعلمون. هذه أمور محدودة جدا، مو مثل المدرسة، مو مثل المنهج، مو مثل متابعة برنامج الدولة للتعليم. احنا هذا بلدنا، احنا حقنا شقد 1 بالألف، خلينا نمارس هذا 1 بالألف. يعني حتى هذا يزاحمون علينا، هاي مشكلتنا، يعني هاي مشكلة يزاحمونا حتى على 1 بالألف اللي احنا حقنا بها. فأتمنى ونتمنى من الخطوات القادمة ومن من أيا كان مسؤول أن ينظر إلى هذه الأقلية، هي جزء مهم من هذا البلد. لا سمح الله إذا وصلت إلى مراحل أنه ما تبقى الطرف الأول اللي راح يتضرر من وراها هم هذه القوميات الكبيرة. نعم النظرة هي لا زالت عند البعض النظرة غير سليمة، لربما لأسباب عديدة في ثقافته يعني، لكن المدرسة كان مفروض يعني يصير لها مناهج وبرامج أنه تغير هذا التفكير إلى الأفضل حتى يقبل الآخر. قبول الآخر لا زال متعبا وصعبا. يعني في سوريا تتذكرون بالستينات، اللي قاري عن تاريخ سوريا بالستينات كان أكثر من 40 مدرسة موجودة بها. اجى جمال عبد الناصر رجل شوفيني نزل من الطيارة قال هذول ايش يحكون؟ يقولون كانوا يقولون أناشيد استقبال للجمال عبد، قال هاي بيا لغة يقولون؟ قال هاي هذول باللغة السريانية، عندنا مدارس سريانية. خطية حافظ ما يعرف رئيس السوري قال له لا هذول وقفهم، لا تخلي هذول خطر، هذول خطر على القومية العربية. هل القومية العربية عليها خطر 200 مليون بشر من 2 أو 4 ملايين بشر؟ بس هذه نظرة شوفينية، هذه نظرة غير مفتوحة. يعني مع كل الأسف تشوف أبنائنا هنا يسافرون للخارج ويتخرجون وتشوف شهادات ويأخذون مناصب. يعني البرحان باللقاء التلفزيوني قلت يعني بنية عمرها 36 37 سنة ما واصلة 40 سنة صارت وزيرة في أرقى دولة بالعالم، بنية آشورية في ألمانيا. يعني ليش هنا ماكو هذه الفرص؟ ليش هنا إلا فلان يدفعها الميليشيا الفلانية والجماعة الفلانية حتى يوصل إلى المكان الفلاني؟ حتى هذه المقاعد اللي كنا بها نتنفس نطرح ما عندنا، هذه هم استغلت وسيطروا الآخرين عليها ولا زال برامجهم عليها. فهذه كلها حقيقة تأثر على ثقافتنا، تأثر على لغتنا، تأثر على برامجنا. كأقليات احنا نشعر كأنما غرباء نحن في هذا البلد. احترامنا لكل الأعزاء الآخرين اللي معانا، نعم هم كثر، لكن القلة اللي تدفع للسلبيات هي اللي تخلينا في مشكلة. وأشكركم. أنا ما ردد أعيد الكلام اللي يطرحوه زملاء، قلت أحكي فتشي. شوي ننطلق. شكرا رابي أكد، شكرا جزيلا. ننتقل الآن مع الأستاذ سمير خشابة الحاصل على شهادة الماجستير في الهندسة الميكانيكية ومهتم باللغة الآشورية
يتكلم عن اللغة الآشورية والعصر الحديث. طبعا أيضا أحب أذكر أنه هو أستاذ في جامعة لينيوس في السويد، يكون معنا الآن عبر منصة زوم، فليتفضل مشكورا. لم تدخلنا فيديو رابي بتخلى فيديو دكتور شكله بس باي قد يدك مجموعة لا أختون جارك ولا غندوير لم تسلاوهم جارك بتخطوا لم تسلاوهم شمايت لي فيديو لم تسلاوهم دور تم جارو بتخلنا جارك أختون ياو تمساسد ما سن بتخلنا سبتيرتون لا سمارة للي ما صد شارت لأن لا ما صد فلتة تورت خينا رابي اوكي بس خد شجال دين ليه زعمات اللغ ايه ايه بشكل ده اوكي مشاري رابي مشاري اوكي بس خد دقيقة داد الشير يا شلام عليكم شين رابي إقاري رابا جورين تشركن عما خنديو داها أملوءة إلى تخدكون آية لشانها ثرايا وزونا خاطر شمي لسمير خوشابة خيانة ملكوثة سويدن وملبانا مخاروثة ميكانيكيثة جاو كان شانيثة لنيوس بأطرة سويدن اتلي صورة شمايو تنقالي شمايو خلق رابي هي ولما رابس اتلو 5 دقيقة رابي الرابس باي بس طلابا من ناخذ ما تخروتو لي 3 دقيقة مقبر قدانك أتأذن الخثامة أولي مطوي وخا من يانة سوريا ثا يادن لما دون أمر نايكولا بقى ملوءة إلى بشرارة بوت سنيك بوثان نطورخ لليشانن جو خقل يول بناية مشي ومغدي يدخ كل ليشانة هي مشاخل في عمزونا لثخة ليشانة دي لبخايا مديوم يوما دي للستيتا وكليا الخاشوبا كل شانة مشغلب اث خشغاثة وملي ات لابش اث سنيقوثة إلا وخمبلوخ اللي جو خيوثا يوميثا يطلقي وأشخاثة خاثة يبيشي بريه يعني بيشي خشيلة البوث سنيقوثة كتخيوثة برخاشل لقامة مفطورانوثة رابا خاشل لقامة بقالولوثة من هذا لشانا مشغلو بيلي وأبليشانا أثوراي دارايا ليل شنيزة مدياي كنايوثا هرمخي كنايوثا لشاني خي يومانا هذا أبليشانا أثورايا ويرالي وبيوارالي جو شغلابي قطوسا كلا قطوسا هر يمري بزونة ملخ ملكوثة يعني امبراطوروثة آثور لشانا أثورايا ويرالي جو طلام الشقلة طلا شغلابي وديوم يوم من مقري جوبت صوبة إمجابت مقري ينتقاري إنها وليشان أثورايا عتيقة إنها وليشان أثورايا مصعايا يعني ليشان أثورايا خاطة وديوم يوم هل بدأتلان أغنى أثورايا تريليشانة خمنا إليه ليشان أثورايا درايات إلى ليشانات مخيوخ اللي جوبت واتان وجو خيوثا وتلان ليشان السوريايا أونت إلى لشانات إيتا وقمثا شخلابة جوليشانة أثيوا نيخا بنيخا شقلاوا خاكما يوبالي
هل يضريش وناشا قد ليشانا مشوخل بيلا يعني لي رايشو بخايو بالا ينتري بذا تولدت ينتري إنا أني تريد داري خرائي رابا توقاني خاثة بطني يلباني خاثة ثين الإيثوثا من هذا خسنيقوثا تخاشخاثة وملي رابا ويلا من هذا شخلاب ديوليشاني يوم أنا جدني تريمشن خراي رابا بالخاشلا قالوا لوثا وبش زيادة لما غزايا سبب مفطورانوثا تخيوثا مفطورانوثا توقاني يلباني رابا إلى الخاشا قالوا لوثا وهلبت ليشاني خيني وير لي جو شخلابي وبريشا إيث من مكوان بس ليشانا ثراي دارايا من إيمان مشوريلا بكثاوة بيه وشت إسلام مطوعياثا يؤرمي وكثاوة ومغالياثا بياشين بريسي كت كثاوة متوريجمة ليشانة يوربناية يان ملو متوريج يان كثيوة ناشا خاتب و قطوسة إيمان شرك هاي جايز لي أبتا ما ويلسني قوثا قد مطوري لليشانة درغة جايسة قاخيدة وشو لعني خينة مديانة خينة هل بد اخنا يومان اطلع رابا سنيقوثا مطورخ لليشانة أعثوراي سبب اخنا أعثوراي ويري وخ وبواري اي كان واثا رابع اسقي كت بشبيا شقطيله وطريده من شوبه لشوبه ولتلن خاطره ديانا لتلن مدرشيات ديانا شوب خاتمه مدرشيات ختما ورش كل دايا ليو بس خاشوبه قد شخلابة زاونا معود مشاخل بخليشانان اب مشانوي وخلا من اثر الاثرب المنيا وشتل يعني مشخلوبه من خامغ دورة تخيوثا الخامغ دورة خينا أي كد من ديانة خاضر وانا بريشين رابا من مغدوران شرشاية من هذا اخنا بشت لنسنيقوثا مطورخ لليشانا قد لاخم عم زونا وعم خيوثا بخايا يومنا اخدقاش كخل خاضر وانا قطوسا الرابع توقاني والثاني بريشيت خاضر وانا في مصعد نقال اخرادياثا طيسياثا درغياثا واتلنجو بثواثا الرابع السانة ورابع توقاني تسنيقي وخلاي هل بديو خيوثا يوميثا وأني توقاني وأني السانة رابع من لتلي شماني بليشانا أطوراي وأمدي ما بشمان ليلة سنيقي وقتها ويلا شماني بس لا هر هذا هاويلا كثيوياثا كثاوي مغلياثا قد فيشكثوتا داخي أمني الساني بلخي داخي لما يلواليثي داخي بلخي مت هدامي مت بسقي جوداني الساني قهدخا جوداهم لوآ جوبيلي خا السانة دي لغابة خا توقانا مصدامرخ دي لغابة أن قايا اديوم يوم جو خيوثا وبريشايث جو أثرواثا خماني اختسلوهن إلى ميكنانة هاوى كت خمة إلى رابط قيطة وسنيقة إلى ناشد مقيت الهاوى جو بثوثا من هذا سنيقة وقطوسة ميكنانة وآيلة خاطوسة خا السانة خاتوقانا رابط يعني من كل توقانت إذ جو بثواثا وإذ خاضروان من هذا مش قالنا خطوسة هل بتلي أورغ جو بوصال دي بس بتخاز خاتمة هدامة جو داها مكنانا وخدشا صعرانة ينطخسا داخي راخش داخي بحلخ اتلن قطوسة مكنانا عتيقة دمشوري لي جو اشتية وشوية دارة دوره بريشايف جو أغداني مخيدة أمريكا ومكنانا
متيوالي يغدا من كاواتا دبيتا ين بزيبا خانق بجوجودا ومتيوالي ومكنانا اغدا غزايا اتلي خابالا تهاوي الجوايد بيتا وخابالا خينا البرايد بيتا لخا بغزايو خاروشما دمغزوية ل هات خا من دني مكناني وغزاية وخاكمة هدامة السطاية جوداها مكنانة باثات غزاية وخلقها بتهوية لا جاويد بيتا وأي باثا خيتا لخا لبارايد بيتا شولت مكنانة إلي تشاقل هاود جو بيتا ومقير شاقل خامي موسى جو هاود جو بيتا ومرابيلي بارايد مديري بارايد بيتا لما صديا وقاري روثا خملو ايا خشوبا بس شاخينوثا ما صديا إن لخا إلى شقلت خاميموثا يعني شاخينوثا جو هاود بيتا ومرابيثا الود البيتا أبنت درجة شخونيا الود البيتا بشرا ميلي من جو بيتا من هذا تخسى بالغ الخاورخا اتخيت ما هدامي مدميري الصاية اخا خاوصة بدرش خدشة داخي بالغ ومن دا خاوصة مدرزايا أبوبي أني أبوبي ادخل بابا الباشقرية البابا اللابودا يعني أخا هو خايمة قد بالغ أبطار بيتا ومن هذا قلت لخا مصمانة لخا مصمانة إلى قتاوي رواسة الله يوداها سامة ومن هذا من دا مصمانة رواسة ناخوتة ينبا صورة ولخا بياشة لو أد مقيارة جودن أبوبة جودن مرية بياشة لخا قاريرة مش قاريرة من درجة أو البيثة قد شاقل لقد شاقل من هوا شاخينوثة هوا البيثة ومدري مبالطلا قنطاط مدري إينا اديوم يوم اتلان أن ميكناني ضارايب إينا بلية التري سامي يانتي التري غدايوثا بيشا متوتا البارايد بيثا وغدايوثا لاجاواي وان تري سامي مصرت أمرخ في شيء مصيرة بغدادي بتأبوبة هربي لينا وهل بتأب تيلك برق ولخا مدري مغزوي الهدامة جاو بس مري بيت مذنو 3 دقيقة بياش اللوخ هذه 3 دقيقة بياش اللي هي أرى سباي أوكي هما ليه أورجو فوصالة لخا مغزن وصاعروثا ولخا أب أيا مش ما بشطاوة بس دازخ الخرطة بس نيشي من ده هملوها إيويوا قد أخنا سنيقي وخدم طورخ لليشانا أطورايا إن بايخ ليشانا خيه ولا ماير والد ليشانا جاوج عمزونا إلا جوج لي عمزونا بنونا وبناتان أمرقبيلة ومنشيلة من هذا سنقتلا تبلخي لأخا وتري وطلاثا هذه شوشاطة ومطوران وثليشانا بنيثا لا الخوفات تخجمة برصوب بس أكنا سنيقة والسياحياتا تبلخي عم غدادة ملشنانة بلخي عم دليانة يعني إليبي يخاق لي يلبناي بريشة قد ماسخ تآزخ لا قامة ملشنانة لمسي مطوري لليشانا يخاق لي يلبناي بريشة ومديلنا يخاق لي يلبناي بريشة ليه ماسي لا هيرتا يعني معاضرة ملشنانة والد بلخي مغدادي ناشي إليبي يخاق لي يلبناي بريشة عم لشنانة ليشانا أطرايا قد ماسي ليشانا أزل لا قامة أنا المكتوبة بس خاقلا بل مكتوبة متكلي خقلة يلبنايت إذا سبب لشانا للجميرة ولا لشانا ناطي الجميروثا
بخشون فرقنا نتري دقيقة بس مرابا بطانة وين من ناخذ رابا هذه اللي وين جو أطرد يعني هو اللي جو أطرد هولندا وديتي وين جو ثابت صوبة ومقرون أي مقرون تقاطع أو تون رابا قسيمة أبعد بس مرابا رابي بس مرابا شان شكرا جزيلا أستاذ سمير خوشابة. نفتح المجال لاستقبال أي استفسار، أي مداخلة، أي مشاركة من حضراتكم. اللي يحب يبدي رابي آشور. رمشوخن طاوة تايبوسي مرابا قدنا بوصاية اتلي تري مداخلات ماصنا مرنا إخا قرابي روان بولوس خشون غزيلي مغزيلوخ علاثة يمسخ ملخلقة بيشتد لشانا تورايا لشانا سريايا خشون اوب ايتا اتلخا قرق و بيشتد دو لشانا خنزبة زورة جاوي أنا اللي نقول دعثي احتمال طقس بيشي جو تيمنا تورق من لشان عربايا وجو مدن خلي شان قرداي ليذن بس هنا هل دها وحكمة ايتاث جبريشايذ كل طقس ديله بلشاناته فأتلي خنزبة أبنتا وباصورة جو بيشت الدول لشانا ما دام تأتي بوصايت ولا فقرك قرت ايتا باشمو تخر أباني قاويدي أبنتي النسبة زورة ايخا مداخلة ريلا قرابي أكد مراد متخرقة رابا ملبان براشي لي شوبي بياش سبيقة خايور هادخ مدبرانا قاوانا هادخ ليت خزايلا خسبب قورة إيوخ أخني بجانا شوية طلبت هديا ليل بو شوية ماسخ شو باندنا مالخ لي قاطوس أخنيت للمدرجة من مثال قومت قدير لكل رابيان مخص قتامة صاتو ربع أرخى يوميا مخص قتامة 8 شن ساق وصلايا كنت خمنا قرب اسري شن خدمة ايشدوك الدنيا ليلويتا ازخ كسم دبران درس طاقة عميديين خاير اثيك سليني يوم قال سبب اختو لي تطلع قالك هاو متيلخو بديل دي فانا بغزاين لا طلبت هديا ليلة بوشوية قد ماصر شو باندنا شغلغ لي قالك خازغ لنا ارخاث تخلصي على دنا ناشي قد أنا قنطت إتلني جودنا مدرشاثن بيشم تومه تايتو باسي مرابا هيا كانوا خرابي بس سي مرابا بس سي مرابا شلي بقارة أنا قاعد بصايد خير يعني ميري إنه بريل طالن كد إيتا شقلة للشان السريايا بش للشان الطقسة وعلوم ويولبانا وبطلب مني سبرايوثة أدب روحي ومني خيرا مر أبرم ونرساي وسروقي يقرد خلنا ثوال المدرشياثة يو مخها بسماخة يعني بالخ ما يتكلم مدرشياثة جامعاتي بالصوبة مني نصيبين رالو يسيفون قاود أربل قاود حدياب بس اشتي مدرشياثة ودلبس قاود حدياب وانو قانون ويعني ايوا برسيوا يولبانا برسيوا فلسفة فلك فهني اكيد يلوخا اشارة اللي تقرى عاويلة ضد أمره بالانطار دشانة
تخيلي خمدي إنه برستد عيروثة أو برستد رأشتا اللشانة ونطرت اللشانة ويرثانا يعني بيثا بيتوتا ومدرشياسة وشتآسة عم أمراني يعني تخيري بس لك مودنا فرشتا بس تخيري القرداني وبسيمه. بسيمة رابي أشهر لدي همزمتوخ دوس أخني أيوة خاجيبة من دوم لوها يمري أود بجان لا وتخمن دي لسافر الخينة ودي إينا أخي تمرخ يخا أثرخ أخني هدية إثلم صياثة وليثة لخيرتت أثرة الدن إمواثة زعوري هاوي لخا برشونيا من ما تيلن بياشا مقروقة إمواثة كل أن إمواثة دي لخا يعني أخني أخا أمت زورتا دي هذه بخايق جدا وأثرة مصياثني إنم تخبى رابي وهاد يتضرب أصواي يعني ليه هو يجيش قبيا أخذي جيتينا جيشوق خبجانه ومهمة اضرابه من ديانا خمن دنا شتينو يبلخنو جو تربية يخزنوا طريقة دعم قاخكمة خارجة أمتن يعني قاومت دجانه اتوا أرخاته مهمة جو فترة تشعي وطلافة 4 5 إشتا هل شوا رابية كردي لثوة جودهوك أغلبية عربية طيوة كردي ليه طيوة مهمة وزارة التربية وداوة عقد من دناشة من أربل من سليمانية كدير خيي وقاله طلع البدينار أصلي قد آتي لخ بايش قد مقرق يا لوبة أخني قال أنت تخمندي لذا تخمندي ويا هذا خرابي لا بس جلدخ جانا يعني بس عتبخ جانا جارك مضيخ خينش قد اني رابا قشقتي الى بوش خشة من جارك هويا خجيبه جيبت ري المعالجه انا مقترح دي له خالو ماده بايشويده وبيشيتيوه انتينا جوشولد مشتعلانوث الدواء بالخانه وام خكمه برسوب من ابن امتن وبارخه دراشه وهاوي خبلاطه واوبلاطه باش منطقه كلها جيبانه اللي بيو ايبا اب منطقه الامم المتحده اللي بيو ايبا منطقه اب الاكيد بيد يعني اخني معاناتي اخواده هديه موضوع انا برياشن هديه شوي باما لا مرخ شوي بامرخ خمشي باما رابي اتي وجشيت تشقي وتري وتشقي وثلاثه وتشقي واربعه هديه الى بصرتها الخمشي منه باما قهاد خرابي رابع ان نقيثه لخا مراجعه ذات ودخ اخني جمتخ نقاط على الحروف وقدمخ مطالبا هاويلا خبلاطه السودانه من خالوماده لن ما رصرا يمان ولا طلا يمان خشتاو خيومه اين يطخ المد نقاط مناقشه اودخ ومودي امرخ وقمانيه وخلايه بس يمراب. دكتور عامر تفضل حضرتك. سؤال الاستاذ راوند. استاذ راوند يعني سردت لنا انحسار اللغه السريانيه بالعراق والادوار الحضاريه اللي مرت بها. بالحقيقه انه مثلا خلينا نذكر الحقائق يعني مفريانيه تكريت السبب السلاجقه. ابرشيه واسط السبب البويهيين. فقط العرب يتحملون الحيره. يعني هي خلينا نقول سبب في بالفتوحات الاسلاميه خسرت يعني سكان الحيره السوريان هذا المكون الكبير. اما مفريانيه وسريان تكريت يتحملوها السلاجقه بالعصور الوسطى وانتقالها طبعا اضطرارها الى انتقالها الى جبل مقلوب واسط مسيحي واسط وسريان واسط. البويهيين نعرف العصر القرن الرابع الهجري. ارجع على استاذ اكد الاحصائيات اللي ذكرتها. الحقيقه انه نزيف الهجره ما بس تتحملها يعني مو بس شركائكم بالوطن. الدول الاوروبيه تشجع على يعني افراغ العراق من مسيحييه خوفا من فوبيا الاسلام في المنتشر في اوروبا. طبعا دائما اوروبا مصالحها تتقدم يعني بدايه مطلع القرن العشرين كانت تتفرج على الدوله العثمانيه شلون تتعامل وكذا وتفرج كامل فرنسا وبريطانيا. اليوم وبالمناسبه حتى بكركوك مدارس الارمن اغلقت. هل تعلم؟ يعني ما عندهم بعد طلاب. انا عندي احصائيات مال تربيه كركوك مدارس الارمن اللي بالموصل انتهت خلاص. يعني هاي من اللغات اللي انقرضت. إيه مدارس كركوك الارمنيه اغلقت بالكامل لان ماكو طلاب يسجلون بها. اذا صح شركاء الوطن مو بس التعليمات اللي بالعراق حتى يعني الدول الاوروبيه تتحمل خاصه فرنسا. انا احمل فرنسا المسؤوليه الكبيره على استمرار نزيف هجره مسيحيي العراق وافراغ هذا المكون الاصيل.
أكيد شركاء الوطن هم يعني يتحملون جزء كبير، لكن أوروبا لا أبرئها، أتفرغن المكون المسيحي بتشجيع على الهجرة، يعني أستراليا كذلك، كندا، أمريكا، يعني تشجيع بالكامل. أنت تقول لي 400 والله أكثر من 400 في بغداد، شو اسمه عندنا فرقت كلها. فيعني الدول الأوروبية وشركائكم في الوطن يتحملون هذه المسؤولية. شكرا جزيلا. جاوب رابي. رجاء أريد أكمل ويا دكتور عامر، لأنه في نفس الاتجاه كنت أريد أن أتحدث، لكن سبقني أخي دكتور عامر. أريد أن أكمل. الحقيقة هي هاي الفكرة، فكرة التهجير، تسمى بالعبرية التالوش، وأول من أطلقها الصهيونية في القرن التاسع عشر. عندما أرادوا أن يهجروا اليهود أطلقوا فكرة التالوش، والتالوش معناه المجتث الذي لا جذور له، وأفهموا اليهود أنهم ضيوف في هذه البلدان. الآن نفس الكرة أعيدت، يريدون تهديم وطننا وتمزيق مجتمعاتنا، واحنا دائما نسمعها. خلينا نكون صريحين شويه وشجعان ونتكلم. دائما نسمعها نقول والله انا دائما اسمعها واتألم من داخلي. اسمعها والله احنا ما عاد هذا وطننا، والله احنا ما إلنا بيه شيء، والله احنا مضطهدين. يا اخي الهجره 6 ملايين مهاجر عراقي ليس كلهم من المسيح. المصيبه التي تقع على راس الجميع، فالجميع هم في هذا الجحيم منذ الثمانين، منذ السبعينيات والى حد الان نحن في هذا الجحيم. أنا لدي 4 أخوة شهداء، هل أقول أنني أنا مستهدف؟ طبعا لا، هذا يقع على الجميع. المصائب تتوالى على العراق والجميع. ممكن لأنه تكون هناك نظرة سلبية هنا أو نظرة متطرفة هناك، نعم أنا أعطي الحق في هذا وأقر بذلك، ولكن هذا لا يتحمله الجميع. الوطن هو الثابت والباقي كله متغير. أما بالنسبة للغة السريانية، فقسم اللغة السريانية في كلية اللغات كان أحرص من الجميع على اللغة السريانية. عندما وصل بنا الأمر، وأنا كنت رئيس قسم، عندما وصل بنا الأمر أن لا طلاب يأتون للتسجيل في قسمنا، وسنة من السنوات بقينا بلا طلاب، اضطررنا أن نفتح القبول إلى العراقيين غير الناطقين، ولا أقول العرب ولا أقول المسلمين، لأن اللغة ليست دين وليست قومية، اللغة لغة البلد. اضطررنا أن نفتح القسم للعراقيين غير الناطقين بالسريانية، وحصل إقبال، وطورنا القسم بأن فتحنا الدراسات العليا وخرجنا حملة ماجستير، والأساتذة من قسم اللغة السريانية ضحوا، وأقول نعم ضحوا، وكان لديهم فرصة أن يذهبوا إلى أقسام أخرى يعني يذهبون إلى الدكتوراه ويحصلوا على الدكتوراه، ولكنهم بقوا في قسم اللغة السريانية، وما زلنا مستمر في قسم اللغة السريانية، وإن شاء الله نتطور أكثر. وأنا دائم التشجيع كل طلبتي وإخوتي وأبنائي من خريجي قسم اللغة السريانية أينما أجدهم وأينما يتصلون بي أقول لهم تعالوا كملوا، تعالوا اشيلوا القسم، احنا باكر عقبان نطلع تقاعد، منو يشيل مكاننا؟ انتم تعالوا الزم المكانات. نريد تشجيع، ما نريد هذه نظرة الإبعاد ونظرة الآخر ونظرة لا، نريد التلاحم ونريد التشجيع ونريد نديم هذه الأقسام ونحيي اللغة. اقترحت مرة على مدير الدراسة يعني التربية السريانية، قلت له من باب التشجيع وأنتم محتاجين إلى مدرسين، لدينا خريجين كانوا غير ناطقين بالسرياني والآن أصبحوا ناطقين لأن أخذوا بكالوريوس، يعني من العرب المسلمين. خلي حتى نوضح شوية، ما عينوا ولا واحد، ما عينوا ولا واحد. وما أقول لك الأجوبة اللي سمعتها أفضل، لو كان هناك تعيين. وأنا اقترحت في إحدى المرات أن تكون اللغة السريانية حتى في الإعداديات، بدل أن ندرس اللغة الكردية
ندرس اللغة السريانية التي تنفع اللغة العربية وتسندها، لكن لا حياة لمن تنادي. تكلمنا كثيرا في هذه المواضيع ولكن لا حياة، وما زال قسم السريانية يشد ويدافع عن اللغة السريانية، وأنا أعتبره المنارة الأولى والمنبر الأول في الدفاع عن اللغة السريانية. وشكرا جزيلا. بس لأنه لازم يجاوبون. اي نعم. اي اكيد دكتور حيدر. لازم يجاوب. الو. بالنسبة للدكتور عام، نعم. من دخل داعش حتى ظهرت دعاية يعني ايسون المسيحيين، يقول مثل ما قال اليهودي البغدادي بال 48 اليوم السبت وغدا الأحد، وكأنه بث روح اليأس، وهي حتى يعني متعمدة، خلينا نقول متعمدة إلى اليوم اللي صنع داعش هو اليوم. جوابا دكتور عامر، أنا أتفق معك. أنا ذكرت أنه منذ سقوط السلطة الوطنية في العراق القديم في نينوى وبابل 612 539 توالت الويلات والانتهاكات على عموم الساكنين أو أهل العراق القديم، ولكن من اسكندر المقدوني والداريوس وبعدين صارت الميديين والساسانيين والفرثيين والأخمينيين وصولا إلى العثمانيين. هاي كلها كوارث. بس احنا ليش صار؟ أنا ذكرت انه إذا أكو سلطة القوة اللغة تتقوى بوجود السلطة. ما فقدت السلطة أنت تتعرض إلى التعريب، إلى التتريق، إلى كذا، طالما ما عندك سلطة حسب مصالح المحتل، صح ولا لا؟ فاحنا مشكلتنا شنو؟ احنا دخلنا بالمسيحية بداية القرن الأول منتصف القرن الثاني، فاضطهادات صارت مضاعفة علينا. العذاب الأربعيني معروف هذا، وبعدين اجت البقية إلى السيفوب، قبلها البدر خان وميركور ونادر شاه، وموجودة هاي. فهي هذا الغبن المضاعف صار علينا من دخلنا المسيحية. هاي مشكلة، ولحد اليوم ما صار عندنا فد حكم ذاتي، فد إدارة ذاتية حتى نقدر ننهض بهذه اللغة، وهي لغة رافدينية أصيلة يعني، وهذا إرث يعني إرث عالمي وإرث وطني يجب أن نهتم به. احنا مو هنا نثير إنه صار الغبن والانتهاك كان عام، صح؟ هسه احنا وين وجودنا تعريفنا بالمناهج المدرسية؟ وين هذا التعريف؟ منو يعرف؟ تعرضنا حملات إيمانية وحملة والتعريب أرابيزيشن وأشكال من الحملات، تشويه التاريخ وإعادة كتابة التاريخ من جديد، وإحنا عددنا كان 3.1 من سكان العراق. كم صار عددنا؟ يعني أنا كل عراقي هو أخي وغالي، أخي بالوطن، أخي بالإنسانية، أخي بكل مشتركاتنا الاجتماعية التراثية. بس كم مليون عراقي غير السرياني موجود؟ ما قلت لك مناهج طالما هو باتجاه واحد، بإبراز عنصر واحد، لغة واحدة، قومية واحدة، إذن هذا تهميش عدم العراق. فأنا طبعا أقدر اللي ناس المثقفين المنفتحين المتحضرين الأكاديميين اللي عندهم يعني عندهم قبول الآخر الحقيقي، أو هسه مثل ما ذكر دكتور دورة في القسم اللغة السرياني، طبعا يثمن. بس احنا من يصير غبن أو يصير أي انتهاك أو أي خلينا نقول اضطهاد، من يريد يتأثر به؟ الأقلية، لأن الأقلية ما لها لا ناقة ولا جمل بالموضوع، وهي أصلا مهمشة بالمناهج بالتعليم، ما يعرفون. احنا جزر، احنا الأقل والأكثرية جزيرة، فاحنا جزر ما متعارفين على بعض. شلون يصير التعريف؟ من خلال المناهج، من خلال الإعلام، من خلال الورش المشتركة، فهذا غياب. فدائما يكون الخطر التأثير الجانبي في أي أزمة الأقليات تكون هي الضحية.
واضحة يعني. فكم مليون عراقي موجود؟ 40 مليون، الله يحفظهم خليه يرسم 60 مليون. بس كم واحد موجود من الأقليات؟ كذا 100,000 50,000، هو كان بأكثر شيء 1.5 مليون، صاروا يمكن 400,000. زين إنه يقع ظلم على الجميع، صارت حرب حمقاء، إذا ينقتل 10 بهاي الحرب يعادلون 500 أو 1000 من المقابل، فكلها أرواح يعني طاهرة، بس الخسارة تكون أعمق. هو ظلم واحد بس التأثير هيكون أخطر على وجود الأقليات بتراثهم. دكتور حيدر تفضل. شكرا جزيلا. طبعا العفو، كانت البحوث قيمة اللي تطرقوا إلى الأساتذة أستاذ راوند وأستاذ أكد. أنا حقيقة مداخلتي مع أستاذ أكد بالذات فيما يخص طبعا التعليم السرياني. احنا كنا في وزارة التربية، أنا كنت عضو لجنة وزارية لوضع خطة دراسية للتعليم السرياني في وزارة التربية. وضعنا خطة لنسبة 25% من السكان اللي موجودين في المناطق لفتح صفوف سريانية. ولكن أنا كنت أزور المدارس السريانية اللي موجودة واللي كانت بها نسبة سكان أكثر يعني 25 فما فوق. زرت إحدى المدارس في يوم من الأيام، أنا كنت موجود، جمعت 30 طالب أقدر أفتح صف دراسي لتدريس اللغة السريانية بالمرحلة الأولى. طبعا هذا طبعا بالإضافة للغة العربية كلها سرياني. سنة 2004 هذا الكلام، أنا كنت مدير قسم الدراسة السريانية بالوزارة. فمن صار هذا الكلام يعني قلت للمديرة، طبعا قلت لها جمعي لي الأسماء والتواقيع أولياء الأمور، لأن كان عندنا شرط تواقيع أولياء الأمور بعد الأحد، لأن الأحد كانت عطلة بالنسبة للمدارس هذه. حضرت يوم الاثنين ل 30 طالب اللي كانوا يعني يرغبون بدراسة التعليم السرياني، يدرسون بالتعليم السرياني، رافضين بسبب انه طبعا كان دور الكنيسة تمنع التدريس او تعليم ابنائهم اللغة السريانية. هذا انا كنت موجود، طبعا انا مدير وافتر على المدارس واشوفها، هذا جانب. الجانب الاخر استاذي العزيز، حقيقة انه احنا دفعنا من شفنا أن الوضعية هالشكل، أنه تصير تمنع تعليم اللغة السريانية في المدارس، فرضنا أنه ندرس اللغة السريانية بالإضافة للتربية الدينية المسيحية. وهذا كان طبعا قرار لجنة وزارية، ولحد الآن المدارس اللي ببغداد تدرس اللغة السريانية بالإضافة للتربية الدينية المسيحية. ولكن المناهج اللي موجودة اللي كانوا طبعا مأخوذة من الإقليم كانت مناهج حقيقة أنه مناهج يعني ما تليق بمستوى التعليم السرياني. يمكن أنا إحدى طالباتي بالإشراف خليتها تعيد المنهج، يعني بصراحة لا يعلموهم للحروف الحركات كيفية النطق. طبعا هذا يعني يجهل أنه طالب في مراحل متوسطة ممكن يتعلم التعليم السرياني، ولكن يجهل هذه الأمور كلها. فهذا طبعا الجانب أنا حبيت أنه أوضحه، ما كان بالعكس أكو كان إصرار من طبعا في المركز، ولكن كان المنع من الجانب طبعا بالكنيسة أنه يمنعوهم ما يقبلون أنه أولادهم يدرسون أو يتعلمون اللغة السريانية ما عدا صف واحد يمكن استمر لسنوات بسيطة ومن ثم غلق الصف السرياني. المهم أنه أريد أوضح من هذا الجانب. فيما يخص أنه تهيئة الملاكات التعليمية اللي تفضلت بها حضرتك أستاذ أكد، المفروض هنالك جهاز الإشراف يشجعون الطلاب اللي موجودين اللي عنده مثلا 10 سنوات، وحضرتك مشرف واستاذ فريد ايضا مشرف اختصاص، 10 سنوات يكون مهيئ لان يكون مشرف اختصاصي، يتجول ويتابع المدارس اللي موجوده اللي تدرس اللغه السريانيه بالاضافه للتربيه المسيحيه. فهذا طبعا كان اكو موجوده ضوابط، وحاليا في بغداد ممكن انه تدرس اللغه السريانيه الى جانب التربيه الدينيه المسيحيه. وكثير من طلابنا اللي تخرجوا من قسم اللغه السريانيه حاليا هم مدرسين ومعلمين في مدارس ابتدائيه موجوده في وسط بغداد، وممكن لحضراتكم تطلعون على هذا الجانب اللي موجود. واني اشكر حضرتك طبعا واشكر هذه شكرا جزيلا لكم. دكتورة عندك شيء؟ هذا هو؟ لا همزمت، لا همزمت.
شكرا الأستاذ عامر دكتور عامر على طرحه. طبعا احنا هم ب 2006 فتحنا قسم للأرمن مدرسة شلامة في عين كاوة. سنة 2022 انغلقت المدرسة لأن ما بقى طلاب. موضوع الهجرة هو موضوع خطير جدا، أنا مع أستاذ، لكن الأسباب اللي تدفع الناس نحو الهجرة أنا على هذا حكيت. أسباب اللي نعم عندنا نخب مثقفة بمجتمع العراقي، نعم مقتنعة وتعرف كيف تتعامل، لكن مع الأسف أكو أطراف دائما تريد تفلش هذا البلد. هذا البلد العظيم صاحب تاريخ، صاحب حضارة، صاحب لغات عريقة. كان مفروض حتى هاي اللغة السريانية في صف من صفوف المدرسة لكل أبناء العراق. يابا هاي حروف سريانية ترى بالسنة الكذا بدأت وهذه كتاباتها، لكن مع الأسف هذا الموضوع ما موجود. فلذلك المعاناة عزيزي دكتور عدنان يمكن هم موضوع الأقلية تعاني من يصير ضغط. نعم على كل العراقيين صاير ضغط، لكن الأقلية تعاني أكثر من هاي الأكثريات. ليش؟ لأنه هي في مناطق محددة وإلها فرص محددة مو مثل الآخرين، فهذه الفرص المحددة تخليها تعيش المضايقة أكبر من الآخرين. ليش إحنا هسه برلمان ليش أقر أنه راح يصير كوتا؟ لأن العتبة ما يوصلها الأقلية، فقالوا ننطيها للكوتا. الكوتا انطوها بعدين هم جماعة مشكورين انطوها من جانب واخذوها من جانب آخر، وهكذا للأمور الأخرى. المسيحيين بحياتهم ما عندهم مشاكل مع أحد. يعني أنا أقول جملة يعني حتى رابي حيدر هم يعرف، والله سنة 2014 هذا حقيقة، سنة 2014 في بغدادة من صار داعش اجا الجيش بلغوه اترك ما عندك وروح انهزم. يعني هذا كانت تعليمات، اترك ما عندك وانهزم. تصور أكثر من 40 همر اجوا على بغدادة وبرطلة وهاي المنطقة بالشارع، قالوا اخوان المسيحيين اخذوها لكم، احنا ما ردنا نعطيها لهم، خلوا سلاحهم خلوا شغال، قال اخذوها لكم حتى تدافعون عن نفسكم من داعش. اجى طرف اخذ السيارات الهمرات والاشغالات وداها، هم مسيحيين ما حد اقترب، لان قالوا الدولة راح تجي هي اللي شوف المسيحي، قالوا ما لنا شغله بها، ما نتحرش بها، هاي دولة راح تجي. دولة ما اجت، اجى جماعة اخذوها ودوها لهم. فالمسيحيين يا عزيزي ما عندهم مشكلة مع احد، لكن المشكلة عند الآخرين على المسيحيين. فهذه اللي العقدة الكبيرة الموجودة. وأشكركم جزيل الشكر. شكرا جزيلا لكم جميعا. في الختام أحب أشكر الأساتذة المشاركين في الجلسة الرابعة الذين أكدوا نقطة مهمة، وهي أنك عندما تقول أنك آشوري فأنت تتحدث اللغة الآشورية، وهذا شيء جميل، ولكن الأجمل أنك تستطيع أن تكتب وتقرأ باللغة الآشورية. وشكرا لأصغائكم ولصبركم معنا. شكرا جزيلا. مع الأفرام الكبيرة للغة الآشورية. في الحقيقة إن الجلسة الأخيرة نلاحظ ملامح التعب موجود على وجوه كل الباحثين والمشاركين، بس أنا راح أعاتب أستاذ لورانس لأن هو أستاذ عندي وأنا رئيسة قسم عنده، فالعقوبة عند دكتور أستاذ لورانس سنة جاي المحاضرات مالته كلها تكون ساعة 3 ورابعة عصرا. هاي عقوبة للدكتور أستاذ لورانس. ضيفي هذه الجلسة الأستاذ الدكتور عدنان شبيب جاسم، آشور في المصادر العبرية بين الماضي والحاضر، دراسة في العهد القديم والترجمة العبرية لكتابات ملوك الآشورين. أيضا أستاذ دكتور مؤيد حسين منشد، الدخيل اللغوي وأثره في بنية اللغة الآرامية والأكادية اللغة الآشورية. يعني هسه أنا هاي عندي فتشي الأكادية، بس لازم كان حسب التسلسل أكادي، أول شيء الأكادي بعدين الآشوري البابلي والآرامي. هاي أنا عندي يعني عتاب على هذا. نعم. ومعايا الأستاذة الفاضلة ماري فاضل، اللغة الآشورية المحكية. فأبدي مع أستاذ الدكتور مؤيد. دكتور تلتزم بالوقت 15 دقيقة لأن ولو نحن عدنان. نعم. تقول ابدي عدنان. يلا دكتور.
تعال نبين يعني، ولو هاي الجلسة مالتنا يعني جلسة مال عقوبة أستاذ لورانس، بس ما يخالف. أوكي. يلا أستاذ العفو، ابدي ب 15 دقيقة لأن أنا أبدي؟ هسه أنا لو هو كيفكم دكتور؟ لا ما جاي يشتغل. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بداية أقدم شكري وتقديري إلى القائمين على المؤتمر الموقر وبالأخص المركز الثقافي الآشوري، وأشكر كل الأساتذة والأخوة الحضور مع حفظ الألقاب والمقامات. السادة الحضور، أسعدتم مساء. أتمنى لهذا المؤتمر يعني إن شاء الله النجاح والخروج بتوصيات تغني اللغة السريانية. بحثي بعنوان، أو هي الدراسة بعنوان الدخيل اللغوي وأثره في بنية اللغة الآرامية الأكدية بشقيها الآشوري البابلي نموذجا. إن بحثنا هذا اختص بإحصاء الألفاظ اللي أثرت باللغة الآرامية الأكدية أو بعض اللغات الأخرى اللي كانت سائدة بوقتها، الفارسية. دراسة تتبع أهمية اللغة الأكدية والدراسات الآرامية بموقعها كأول لغة أجنبية يعني تترك بصمتها على اللغة الآرامية. من خلال هذه الدراسة قمنا بجرد الألفاظ الدخيلة في سفر دانيال اللي هو أحد أسفار التوراتية. قمنا بإحصائها ودراستها وتحليلها تحليل مقارن. ثمرة هذا من خلال يعني النتائج اللي وصلنا إليها، يعني تأصيل بعض اللغات وتأصيل المفردات اللي دخلت على هذه اللغة. أهمية الدراسة، سعت الدراسات اللغوية في إحصاء، يعني أغلب الدراسات الحديثة سعت إلى إحصاء التأثيرات الأكدية على اللغة الآرامية ودراسة التأثيرات الآرامية على الأكدية. حاول بعض الباحثين يعني دراسة هذه التأثيرات باعتبارها اللغة الأولى والشرق الأوسط هي الوريث الشرعي للغة الأكدية، حلت محلها حسب الموقع الجغرافي. وكذلك بسبب أن اللغة الأكدية تعد يعني أول لغة أجنبية تترك بصمتها على هذه اللغة. نبدأ بسؤال يعني جوهري، إنه نعرف شنو يعني نقصد بلفظة الدخيل، يعني فد مقدمة للموضوع ممكن نعرفه. هو الدخيل هو أسلوب يلجأ إليه المتكلم إلى يعني أسهل طريق، يعني وأقربها مثالا يواجه بالنقص والقصور. يعني اكو بعض الألفاظ يعني نلاحظها يعني اللغة احتاجتها بالتداول، فيلجأ إلى أقرب لغة كانت على احتكاك أو تماس مباشر لها، فيعوضها بالمفردات اللي يلتمسها من تلك اللغة. حاول البحث يعني مناقشة يعني اللغة الآرامية ودورها في تنمية هذه الألفاظ الدخيلة. وبدينا يعني نحصي أن بدأ النفوذ الآرامي يزداد، وأخذ يعني الآراميين يسيطرون يسيطرون على اللغة الآشورية عندما بدأت يعني تنهار تبعا لسيطرة القبائل الآرامية اللي موجودة. وتمكنت اللغة الآرامية أن تحل محل اللغة الأكدية، وخصوصا في القرن الخامس قبل الميلاد عندما يعني بدأت تضعف اللغة الأكدية. يرى بعض اللغويين أن انتشار اللغة الأكدية في القرن الثامن للميلاد مثلا كان بفضل يعني عدة أسباب حاولوا يناقشوها. هنالك أسباب داخلية وهنالك أسباب خارجية. يعني يرى أن أغلبها هاي الأسباب ممكن
إحصائها، ويعني ممكن هذه الأسباب ندرجها في عدة نقاط. النقاط اللي يناقشها البحث يعني أغلبها تتعلق بجانب مثلا من ضمن هذه الأسباب أنه تتأثر اللغات باحتكاكها أو مخالطتها عن طريق اتصالها باللغات الأخرى. قد يكون هذا الاتصال بالمجاورة أو بالمتاجرة أو المعاملة أو المصادقة أو المكاتبة عن طريق الكتب الرسمية. مثال على ذلك مثلا اقتباس العرب في العصر الجاهلي والقرون الأولى من الآراميين، وهم الشعوب التي كانت تأثر بها العرب، فاقتبسوا مثلا منهم كلمات تختص بالزراعة والصناعة والتجارة والملاحة والعلوم، مثال كلمة بلوطة أو بورة أو بيتا، يعني ممكن هذه المفردات. كذلك نلاحظ أن كذلك هناك كلمات دخيلة في سفر دانيال دخلت إلى الآرامية من الأكدية، مثل كلمة كرسون اللي هي كرسي، أو أرجوانا اللي هي الأرجوان اللي أخذتها. كذلك من الأسباب الأخرى اللي أحصاها البحث أن لفظة الدخيل أثر نفسي على اللغة المتلقي، إذ ظهرت الحاجة إلى اقتباس تلك الألفاظ، بعض الألفاظ الدخيلة عند الأقدمين عندما نطقوا بكلمات أجنبية. وهذا نلاحظها مثلا، هذا نلاحظها بعصرنا الحاضر، لمسناها احنا يعني لمس اليد عندما اللغة تكون أقوى من لغة أخرى أو تصرعها. مثلا بوقتها الحرب العراقية الأمريكية لما خالطوا الأمريكان يعني شعبنا استمدوا منهم بعض الألفاظ وتأثروا ببعض الألفاظ الأخرى. هاي النقطة ممكن أن ثبتناها، غلبة الصراع والانتصار في الحروب. كانت اللفظة الدخيلة مختصة بشؤون، مثلا إذا كانت بعض الألفاظ مختصة بشؤون معينة مثل الشؤون الدينية، مثل في اللغة العبرية أخذت والآرامية فقد أخذ عنهم العرب كثير من الألفاظ تتعلق بالجوانب الدينية، مثل صوما اللي هي اللي وجدناها بالنصوص دانيال، النصوص الآرامية لدانيال، أو صلوتا موجودة أصلا هم في بعض النصوص اللي اقتبسها الآراميين. من النقاط الأخرى اللي بحثها اللي طرق بها الباحث، هنالك أسباب ذات طابع لغوي يتم تمييز الدخيل فيها، أي أن هنالك معنى عام يتعلق ببنية الكلمة من حيث أنها تتحمل نظاما مستقلا له قوانين تحكمه، أو يكون اللفظ سهل النطق، يعني ممكن أن تقتبس اللغة الأخرى. من ضمن الأسباب الدخيل أيضا انتشار الترجمة في تلك الألفاظ. تتنوع طبيعة الألفاظ يعني التي دخلت للغة الآرامية من اللغة الأكدية في تصنيفها، من بين إدارية ودينية وعسكرية. لاحظنا أن هنالك ألفاظ يعني مختلفة. إذا ردنا يعني ناخذ فد نموذج معين مثلا للكلمات، مثل كلمة يعني هيكل، هي لفظة أكدية تعني القصر أو المعبد حسب القاموس الآرامية الإمبراطورية لديفيد كينغ، اللي هو هذا ممكن هاي اللفظة طورت، لاحظناها يعني بالقاموس، وأوردها الدكتور علي ياسين، أوردها إيكالو معنى الهيكل أو القصر الملكي، كذلك تعني عقارات ملكية. أما لاحظنا لها معنى ثالث ترد به، فهي الفرقة الرئيسية للبيت الشخص، يعني قيل هي جزء من اللفظة سومرية أيضا إيكالو. معجم شيكاغو أوردها أيضا إيكالو، تعني ضمن معانيها القصر الملكي أو عقارات ملكية.
وجدناها في سفر دانيال، جاءت بآيات توراتية كثيرة مثل من هيكالو دي أورشليم، اللي هو من هيكل الذي في أورشليم. الكلمات الأخرى اللي أحصاها البحث أو الدراسة كلمات أكادية أخرى مثل كنات أو كناتا، اللي هي تعني مساعد أو زميل، جاءت في اللغة الأكادية. وردت في معجم الأكادية بصيغة كناتو، وكذلك جاءت بصيغة كناتات، وتلفظ كناتو. في مرتبة دنيا ملحق ببيت يقوم بأعمال زراعية، جاءت في تلك المعاني، أو تعني رفيق أو زميل. من الألفاظ الأخرى منا، اللي هي حسب تعني وزن أو من ضمن معانيها اللي هي الصيغة الوزنية. كذلك الدكتور علي ياسين أحصاها منه، اللي هي وحدة وزن تستخدم عند البابليين، وهي لفظ يعادل 1/60. من المعاني الأخرى التي في هذا اللفظ في البابلية المان، وحدة الزمن قياس بها مرور المياه. الكلمات الأخرى كلمة برزالة، اللي هي برزيل، وهي لفظ مستعار من البابلية القديمة أو الآشورية الحديثة، جاءت بصيغة برزالو. ممكن هذه يعني جاءت في الآشورية القديمة أيضا، وردت بصيغ كثيرة. كلمة إرجوانا أيضا جاءت البحث يعني يتضمن العديد من الألفاظ الآشورية اللي تأثرت واستخدمتها اللغة الآرامية وأحصيناها فيها كثيرة. أحاول أختصر، أذهب للاستنتاجات من خلال الجمع وتحليل الألفاظ المستعارة. توصلنا إلى تفسير العلاقة بين الكلمات المستعارة والطبقات اللغوية التي توجد بفضل تحليل نتائجها. تم تقديم العديد من الاستنتاجات، أولها مثلا تبين من خلال الدراسة أن هنالك علاقة تبعية بين استعارة الألفاظ وبين التأثير الثقافي التاريخي. فإننا نجد مثلا اللغات الإمبراطورية اللي هي الأكادية والفارسية هي الأكثر تأثيرا على الآرامية، وكلماتها أكثر تغلغلا في اللغة الآرامية رغم وجود بقية اللغات. ثانيا، شكرا، اقترضت اللغة الآرامية من الأكادية في سفر دانيال فقط يعني 23 كلمة دخيلة. كانت الأكادية المصدر الرئيسي لاستعارة الألفاظ التوراتية، وكانت الكلمات المقترضة مثل ما تكلمنا ذات طابع حضاري وعسكري وإداري. توصلت الدراسة إلى أن الآراميين كشعب كان لهم تاريخ عريق يشير إلى أن لهم مملكتهم الخاصة بهم، وأنهم أثروا في مجال اللغة على باقي اللغات المجاورة. وفي تلك الفترة تمت سيادة اللغة الآرامية على الأمم والحضارات عدة، فقد حلت محل الأكادية والفارسية، واعتبرت اللغة الرسمية للدولة الأخمينية، إذ جرى استعمالها في المجال الإداري والتجاري، مما ترك بصمة واضحة لها على بقية اللغات من فصيلتها بالأسرة السامية. وأنا أشكركم وأشكر استماعكم. شكرا لك دكتور على التزامك بالوقت، حتى خلصت قبل الوقت دقيقة واحدة دكتور، يعني هذا من حسن. الآن ننتقل إلى أستاذ الدكتور عدنان فليلقي محاضرة عن بحثه ب 15 دقيقة. دكتور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر الهيئة والمسؤولة عن هذا المؤتمر والدعوة الكريمة الموجهة من قبلهم، وإن شاء الله سنحاول أن نقدم ما يمكن أن نسهم في هذا المجال.
آشور كلمة عظيمة حكمت الشرق والغرب، كانت لها تأثيرات على جميع البلدان، امتلكت طرق التجارة، وصلت إلى حدود الهند، ومن هنا كان لها الإمبراطورية الفرعونية حدودها، حتى أن سيناء وجزءا من البحر كان لها، والأدلة التاريخية والآثارية تشير إلى ذلك. الجزيرة العربية كانت منطقة نفوذ للإمبراطورية الآشورية. الآشوريون كانوا يحكمون هذا العالم، وقد بلغ حكمهم أقاصي الأرض. كنت أعجب وأنا أقرأ أحيانا في العهد القديم باللغة العبرية، كنت أعجب لماذا هذه الهجمة على آشور؟ لماذا يريدون أن يمزقوا آشور؟ لماذا لا نعرف من نحن؟ تارة نقول كذا، تارة نقول آراميين، نقول عرب، نقول سوريان، نقول كذا. جئنا من مكان، أتينا من ذلك المكان، وبالحقيقة كلها أساطير أرادوا أو يوهمونا بها. نحن أبناء هذا البلد جميعا، والمؤامرة كبيرة على آشور إلى يومنا هذا. آشور لأنها حطمتهم، آشور أدبتهم، فلا بد أن يأخذوا بثارها. والذي لا يصدق كلامي ليذهب إلى سفر إرميا ويقرأ من الإصحاح 30 صعودا ليرى النقمة التي يتكلم بها إرميا النبي، وهو النبي الغاضب المنتقم على آشور وعلى بلاد آشور. ولا إذا تريد أن تدعم هذا الرأي اقرأ سفر أشعياء وستجد النبوءات التي يتحدث عن خراب آشور ويدعو بها. اقرأ سفر مراثي أرميا، إيخا يا شباب عددها عير رباتي عام ساراتي بمدينوت هاي تال لاماس وإلى آخره. سفر نحوم غير ذلك. لذلك عندما كنت أقرأ في هذه الأسفار أجد أن آشور وردت 130 مرة في العهد القديم، وبابل وردت 447 مرة في العهد القديم. فصلوا وكأن لا حديث لهم إلا آشور. سأتجاوز الحديث عن الآشورين ومنهم الآشورين، لأننا لا نتحدث عن أنفسنا في بيتنا، ولكن نتحدث عن ما يقولون عنا. اللغة الآشورية هي بنت الأكدية، وهي الامتداد الطبيعي لها، والأكدية هي أقوى لغة سامية وأعرق لغة، وتمتلك من الخزين اللغوي ما لا تضاهيه أي لغة. لغة امتدت ل3000 عام، ثم سلمت الراية إلى الآشورية والبابلية، فأما البابلية فتوقفت، وأما الآشورية فمستمرة. وإن كنا لا نتحدث بها، ولكن وجودها بوجودنا قادرون على أن نحييها. طبعا تشير الرواية التوراتية على أن نقاء اللغة الآشورية لأنها آشور لم يشترك في بلبلة الألسن في بناء برج بابل، ونحى بنفسه وسكن أرض شنعار، لذلك لم تتبلبل لسانه، وهذه شهادة على نقاوة اللغة الآشورية. ثم طبعا ما ورد في سفر التكوين من الإصحاح 11 الآية 1 إلى آية 9 تشير إلى
أن آشور نحى بنفسه ولم يشترك في بلبلة الألسن. لذلك ورثت الآشورية الأكدية، إلا أنها غيرت من الطبيعي أن تغير في بعض القواعد، مثل كلمة شراتم التي في البابلية شراتم وفي الآشورية شراتم، في معرض الرفع والجر شراتم وشراتم في معرض الرفع والجر، وهذا دليل على أن الآشورية كان بها إعراب. النسب حدد العهد القديم نسب آشور بأن ابني شام عيلام وآشور وأرفخشد ولود وآرام. قال بأن أبناء سام هم عيلام وآشور وأرفخشد ولود وآرام. طبعا وفي هذا 3 روايات. هناك رواية بأن آشور نسبة إلى الإله آشور وهو إله الآشورين القديم. وأنا في رأيي، يعني هذا رأيي المتواضع وأنا يعني أقل منكم جميعا، أعتقد أن آشور هي كلمة السعادة، وآشور تعني بلاد السعادة، لأن الفعل أشر بمعنى سعيد. تحديد الموقع الجغرافي في سفر التكوين انه آشور فشيم هالنهار هشليشي خديكل، واسم النهر الثالث هو دجلة. هو هوليخ كدمة آشور في النهر هرفيعي هو برات، والذي هو يذهب صوب آشور، والنهر الرابع هو فرات، طبعا بوجود سيحون وجيحون اللذان قد انتهى. وأيضا هناك آية أخرى لتحديد الموقع الجغرافي، منها أرتساهي ياتسا آشور ويبن ات نينفا وات رخوفوت وعير وات كالخ، ومن الأرض التي خرج منها آشور عندما غادر بابل وبنى نينوى وكذلك رحوبوت المدينة وكذلك كالح إلى آخر. طبعا آيات أخرى لتحديد الموقع الجغرافي، آيات تتحدث عن القوة والرهبة. في سفر العدد وردت آيتان تتحدثان عن القوة. كي امي هي لفاير كين عدما آشور تشفخا، لكن يكون قين للدمار حتى متى يستأسرك آشور. يعني أنت شو كت ما أنت ترى من يجيك آشور يملخك يأسرك. شوف صفة كيف يصفون آشور وقوة آشور، وما هذا الرعب والرهبة من آشور ومن عظمة آشور. آشور التي كانت تتحكم بالعالم، مثل ما الآن القوى العظمى تتحكم بالعالم، أيضا هي كانت قبل قوى تتحكم بالعالم، هي الدولة الإمبراطورية الآشورية العظمى والمملكة الفارسية والمملكة الفرعونية، وكل لها نفوذها إلا الآشوري. وكانت بلاد فارس تخضع لأن طريق التجار والتجار الآشوريين يمرون، وهم كانوا يربطون التجارة من الشرق الأقصى بالعالم الآخر. الجزية، كانت آشور تأخذ الجزية من الممالك، لذلك مشكلة آشور المملكة الآشورية الإمبراطورية العظمى مشكلتها مع الممالك الناشئة لبني إسرائيل لم تكن مشكلة دينية كما أراد البعض أن يصورها، بل كانت مشكلة فرض وجود وفرض هيمنة وسيطرة. تمردت ممالك بني إسرائيل فحطمتها آشور، بدءا من سرجون إلى شلمنصر إلى تجلات بلاصر، وأخيرا سنحاريب، وآخرا كان نبوخذ نصر. لذلك هذا في سفر الملوك. سفر الملوك يتحدث عن الوقائع التي حدثت والمراسلات التي تمت في 40 آية، تتحدث عن المراسلات التي تمت بين ملوك
بني إسرائيل طلبا للرحمة وطلبا للعفو والصفح عندما كانوا يتمردون يرسل لهم برشاقة وغيرهم من القادة الأقوياء ليؤدبوهم، فكانوا يتوسلون ويستعطفون الملوك الآشوريين ويدفعوا الجزية. طبعا أنا لا أستطيع أن أورد كل الآيات، لكن أنا في البحث أوردت كل الآيات وشرحتها وقسمتها حسب مواضيعها. من آشور في سفر الملوك طبعا كله يتحدث عن يعني فيهايا يوفا وهيا أدوناي مو بخل أشريات صاي شكيل فير مرود ملك آشور ولو عبده، وكان الرب معه وحينما كان يخرج كان ينجح، وعصى ملك آشور ولم يتعبد له. أيضا آيات أخرى يعني من الآيات التي كان يقول بها أنه ملك آحاز كان يقول له أنا ابنك وعبدك، كان يخاطب الإمبراطور يقول له أنا ابنك وعبدك أخطأت فأطلب العفو منك. هذا كانت عظمة آشور. آشور في سفر أشعياء، سفر أشعياء يختلف عنه تماما. سفر أشعياء عبارة عن نبوءات تنبئ بخراب آشور وماذا سيحصل لهم، وحادثة 180,000 التي قضوا. وطبعا كلها آيات هي يعني روايات موجودة لا نعلم يعني، لكنه هو كتاب مقدس ولنا أن نحترمه ونحترم ما جاء به، لكنها هي قصص، هذه ليست تشريعات، هذه قصص، هذه قصص وردت في العهد القديم. في سفر أرميا نوهنا على أنه أرميا كان النبي الغاضب المنتقم الذي كان يدعو على آشور، وقد شهد خراب الهيكل وهرب إلى مصر، لذلك كان خطابه شديدا تجاه آشور وكان يدعو عليها بالخراب. طبعا أيضا كثير من الآيات تتحدث عن ذلك. والآن ما لك وطريق مصر لشرب مياه شيحور، وما لك وطريق آشور لشرب مياه النهر، يتحدث هكذا عن الضياع الذي سيعم على بني إسرائيل ومملكتهم التي سيلحقها العار والخزي إلى آخره. أيضا سفر حزقيال، حزقيال كان شخصية مختلفة، ذي الكفل في الحلة في بابل. حزقيال لأنه كان ضمن المملكة لا يستطيع أن يكون غاضبا، فكان يتحدث بدبلوماسية، يتحدث برمزية، بعكس إرميا الذي كان في نفس العصر. هما عاشا في نفس العصر، إلا أن هذا كان خارج السلطة، لذلك كان يتحدث بنقمة، وكذا كان داخل المملكة كان يتحدث بدبلوماسية ويتحدث برمزية. أي صعب بالخدمة يعني ما يصيرن ثلاثة صار نعم. طبعا يعني سفر حزقيال أورد قصة اللي هي أوهوليا وأوهوليبة، امرأتان ارتكبتا الفاحشة، وكان يقصد بها يعني مملكة يهوذا ومملكة السامرة، ويعني صور الموضوع بتصوير يعني من يقرأ يكره الحدث أو يكره ما حدث. فموجودة أيضا في الإصحاح رقم 16 وما دون. نعم، حتى نكسب وقت آخر. أيضا في سفر هوشع لأنه كان تلميذ إشعياء فأكمل نبوءاته وما جاء على لسانه. أيضا وردت في سفر هوشع هذه الآيات كلها نبوءات تتحدث وتدعو على خراب آشور.
أيضا في سفر ميخا تحدث عن الظلم الاجتماعي الذي كان في الإمبراطورية. أيضا في سفر نحوم القوشي، وأيضا في سفر صفنيا، وكذلك في سفر زكريا، وفي سفر عزرا، وفي سفر نحمية، ثم في سفر أخبار الأيام دفري أياميم. وقد أعاد سفر أخبار الأيام ما حدث من سفر الملوك إلى سفر عزرا، طبعا تقريبا ب17 أو 15 آية ذكر به. أما في المصادر الحديثة تناول الأدب العبري آشور بمنتهى الوقاحة، وحسبكم ما جاء في مقالة دافيد فريشمان أحد الأدباء اليهود في القرن ال19 الذي سخر من نبوخذ نصر ومن ملوك آشور في مقالة وأنا يعني المقالة نبوخذ نصر همشوقع، يعني نبوخذ نصر المجنون. صوره في أحد متاحف ألمانيا في مدينة كولن، وقف أمامه وسخر منه، بما معنى أنه أنت من أصبحت رقما في متحف ونحن ما زلنا مستمرون. أي تمام بالخدمة. أخيرا أنتقل إلى آخر شيء، أنه بدأت ترجمات لما جاء في النصوص مراسلات كتابات الملوك الآشوريين، وترجمها اللي هو أمتاي، ترجم ما جاء في ألف كريك جريسون، وأيضا أنا نقلت الاستنتاجات. سألخص كل ما قلته باستنتاج، أنه آشور هي مملكة عظيمة ما زالت مستمرة، كانت إشاعا على مشارق الأرض ومغاربها، وما يحدث هو حتى الآن هو انتقاما من آشور، ويريدون أن يمزقون آشور إلى يومنا هذا، وستبقى آشور سدا منيعا في وجوههم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لك دكتور على هذه المعلومات القيمة المفيدة في الحقيقة، يعني معلومات جدا رائعة. بس الباحث من يكتبها بشكل علمي منصف، يعني الأحداث مالتها رائعة، يعني خصوصا اللغة العبرية من واحد يتقنها يعني يلقي معلومات جدا مفيدة عن الآشوريين واللغة الآشورية والحملات العسكرية الآشورية، سياسات الملوك الآشوريين. لأن نحن من كتابتها مثلا من نكتب رسائلنا بالماجستير والدكتوراه نتأكد على عهد القديم، مثلا سفر التكوين، سفر الخروج، شوف سفر الدانيال. هذه المعلومات جدا مفيدة. شكرا لك دكتور. فالآن ننتقل إلى الزميلة ماري فاضل عن بحثها اللغة الآشورية المحكية، فتفضل. طبعا يعني حتى البحث اللي عندي كله تقريبا هاليوم اتطرقوا عليه الكلام، فنقرأ بشكل مبسط، وبس أخذت بعض النصوص يعني عن الآشوريين القدماء. وين أوكي. تحدث الآشوريين القدماء باللغة الآشورية الأكادية القديمة التي تحولت إلى لغة كتابية، حيث كانت لغتهم عبارة عن لهجة متنوعة متفرعة عن الأكادية القديمة، والتي تحولت بعد قيام الإمبراطورية الأكادية، ولأول مرة في القرن الثاني والعشرين من قبل الميلاد. وقبل ذلك كانت عبارة عن لغة محكية في آشور وبلاد الرافدين، بينما كانت اللغة السومرية لغة المعاملات والتجارة والأدب في عصر بين السلالات بين 2900 ل 2300 قبل الميلاد. اكتشفت أسماء العديد من الملوك والحكام السومريين كانت أسماءهم تحمل صيغة أكادية، واكتشف العديد من المفردات الأكادية في النصوص المسمارية والسومرية القديمة. وكانت اللهجة الآشورية التي تفرعت من الأكادية القديمة تنقسم إلى 3 مراحل. المرحلة الآشورية القديمة بين 2000 إلى 1500 قبل الميلاد،
استخدمت في ذلك الوقت في المناطق التي انتشر فيها الآشوريين، وهي معروفة جيدا من خلال الوثائق الآشورية في المكتبات وفي المستوطنات التجارية الآشورية القديمة ككارول وكينش التي أسسها تجار آشوريين في وسط بلاد الأناضول. وأيضا من بعض الكتابات الملكية والنصوص التي عثر عليها في مدينة آشور. وتميزت هذه اللغة بالتمويم، أي إضافة الميم في نهاية الكلمة. الآشورية الوسطى بين 1500 إلى 1000 قبل الميلاد سادت في النص، كانت هذه اللغة في النصف الثاني قبل الميلاد، وأهم النصوص والقوانين التي عثر عليها في العاصمة آشور، وأيضا العثور على ملحمة جلجامش ووجودها في المكتبات القديمة، والتي تجسد الملك الآشوري ونجاحه في ضم آشور أول مرة إلى بابل. اللغة الآشورية الحديثة من 1000 إلى 600 قبل الميلاد، وهذه كانت في عصر يمثل ذروة قوة الآشوريين وتوسعهم وازدهارهم ودورهم في هذه الفترة، حيث يشكل إزالة التمويم واختصرت المسمارية التي كان عددها الآلاف إلى بضع مئات. مدخل بعض النصوص: تتبع تاريخ بلاد آشور انطلاقا من أحد النصوص الحوليات التاريخية للملك من ملوكهم، نص قديم لذرائع ومواضيع وتفسيرات تاريخية كبيرة عن البشر والأحداث في بلاد آشور. وهذا النص أردنا من خلاله تنظيم تاريخ بلاد آشور، هو نص الملك آشور ناصر بال الثاني الذي حكم بين 884 و 859 قبل الميلاد. والكتابات المنقوشة على أكثر من عشرات نماذج، والتي صدر منها اسم نص، يعني كان يسمى النص النموذجي، والذي من خلاله يميز المختصون هذا النص والمعزول، ونادرا ما يكون موجود متوفرا، ونلاحظه في الألواح والمنحوتات والذي نشاهدها في الكتابات الدينية أو مفروشة على جدران القصور الذي شيدت للملك في مدينة كالح. يعرض هذا النص النموذجي سلسلة نسب الملك وموجز وقصة بناء مدينة كالح، ويستعيد بإيجاد الحكاية والحوليات الملكية والتي تم العثور عليها على نصها مكتوب على لوح تشكل ستار لمدخل معبد الآلهة في كالح. ما يقرأه الآشوريين، ومن الصعب التمييز في هذا المجال بين ما هو بابلي عما هو آشوري، على نحو بعض من القصائد التي كتبت عن الحروب تدفعنا إلى الشك بوجود أدب أكثر تلقائية وأكثر التزاما في آشور عما كان عليه في بابل. ولكن هذه الوثائق حتى الوقت الحاضر هي الوحيدة من نوعها. ونجد الصلوات التي كان يتلوها الملك في بلاد آشور نبرة أكثر خصوصية بالرغم كثرة الصيغ التكرارية فيها، عما عليه في الصلوات في بابل التي كانت قد تمت كتابتها مسبقا لأجل حالات معينة. ويقينا فإن الآشوريين قد اطلعوا على الصلوات البابلية، ولكن نصوصا كالصلاة المهيبة والموجهة إلى جميع الآلهة، مثل صلاة آشور ناصر بال الأول التي تسمى ماكوليا، تحكم العلاقات بين الإنسان والآلهة. وبعض الصلوات ذات تلقائية غير متوقعة، وهي توفر فرصة لإطلاق صرخات متألمة من القلب. ولكن كل هذا هو أدب رسمي، حوليات ملكية
ملكية، صلوات، نذور أو كتابات نذورية. إلى جانب ذلك هناك نصوص علمية يمكن تأكيد أصلها البابلي، قواعد نحوية، معاجم، نصوص في رياضيات، نصوص سحرية ونصوص إلهية وقوائم لحيوانات ونباتات، وكل ما له صلة بمراعاة الطقوس الدينية. وحتى في الطب والوسائل التقنية في الحروف الصناعية والأسفار، مثل نص العمل البابلي ودواوين من الأمثال والحكايات والأساطير الكبيرة كملحمة جلجامش. فالإنسان الآشوري لا يعرف القراءة لأن الكتابة المسمارية بذاتها علم يطمح إليه القليل من الناس، وعلى الأرجح فإن الكاتب كان كما هو الحال كالراوي المحترف الذي كان معروفا في الشرق، هو محدث القصص والحكايات. وانذوت الحكايات ألف ليلة وليلة الآشورية في الغياب والنسيان، ولكن بروز هؤلاء يعني القارئين من هنا وهناك في الأدب العربي والفارسي موضوعات من أصل آشوري. ليش خربطيني؟ والمشكلة في بادئ الأمر تمكن من تحديد أي لغة من اللغات. نتمنى في هذه النصوص أن نضع نتيجة لفحص باحثين من أمثال بعض من الباحثين الأجانب أن الكتابة الأبجدية التي تحمل عدد محدد من العلامات تتكرر بانتظام بكثرة، المفترض أن تكون قد كتبت بلغة فارسية. وحسم الأمر بأن النص الفارسي يتضمن اسم الملك الذي كتب متنوعا بالقرابة وسلسلة نسبه، وذلك بعد أن استعين باللغة كسريات أفستا التي هي كلهجة فارسية. شكرا لصغاركم، وأتمنى أن أكون طيت فد شيء موجز يعني، وشكرا للدعوة. شكرا لك أستاذة ماري على التزامك بالوقت. أتصور نحن جلستنا كلتنا التزمنا بالوقت، يعني جلسة مميزة. فالآن جاء دور المناقشات والأسئلة. نعم، بس أستاذ لورانس بس ممكن يلا دكتور. زور سباز دكتورة، شكرا. عندي سؤالين للدكتور مؤيد وسؤال للدكتور عدنان. الدكتور مؤيد من خلال محاضرة ذكر بأنه القرن الخامس الميلادي قبل الميلاد، الخامس قبل الميلادي، طغت اللغة الآرامية على اللغة كانت الأكادية، أو ما أعرف أي لغة كانت موجودة. السؤال هو أي لغة كانت موجودة بآشور تستخدم قبل القرن الخامس، وكيف طغت بهذه السرعة؟ علما يعني أنا مقتنع بالكلام اللي أقوله. جميع المصادر اللي أنا درستها عن تاريخ الآراميين وإلى آخره، ما عدا إسرائيل وولفنسون، هو يهودي طبعا، راح أجي على أذكر محاضرة اسمها إسرائيل وولفنسون، معروف يعني بتوجهاته وبتقييماته، حتى المصدر ماله كلش ضعيف أصلا، ما ينطي يعني الأدلة التاريخية على وجود شعب وحضارة ولغة آرامية وتقدر تسيطر على لغة الإمبراطورية. يعني أنا راح أكرر هذا الكلام، لأنه ما ممكن إمبراطورية مثل الإمبراطورية الآشورية، مثل ما تفضل الدكتور، لغة تمتد لأكثر من 3000 سنة، تيجي لغة قبائل تسيطر عليها في غضون، يعني علما بأنه القرن الخامس قبل الميلاد كانت الإمبراطورية الآشورية قوية. بالنسبة للدكتور مؤيد، يعني طرح جميل طبعا، واضح جدا معاناة الدكتور عدنان، معاناة اليهود واليهودية ومحاربتهم للآشورية. الأسفار الخمسة الأولى من الكتاب المقدس يعني حسب الدراسات والأبحاث كلها أسفار آشورية، يعني من التكوين والطوفان
سفر التثنية والاشتراء، وحتى نشيد الأناشيد طلعت يعني لها أصول آشورية وإلى آخره. الأسفار اللي كتبت في بابل في القرن أعتقد الخامس قبل الميلادي، إرميا ودانيال والخزقي، هاي الأسفار اللي كتبوها في بابل وقتها، ليش أطلقوا عليها آرامية التوراة؟ ليش ما أطلقوا عليها بابلية التوراة على سبيل المثال؟ أنا يعني حسب رأيي الحقد اليهودي الموجود في هاي الأسفار، وراح نعطيك مثال من المزامير، مزمور 134 يمكن يصف حالة اليهود في الأسر. يقول على نهر واثة بابل، على أنهر بابل. احنا هسه عايشين في القرن ال21، أي دولة تأخذ أسير تخليه على النهر، الأنهار حاليا منتجعات وفنادق، وقبلها أيضا نفس الشيء، وهم علموهم ودرسوهم وشربوهم وثقفوهم، وهم كذبوا عليهم بأنه أنتم لغتكم وثنية. هاي الأسفار كتبت آرامية التوراة كتبت بلغة وثنية، لأنه ما يعتبرون أصلا اللغة البابلية ولا اللغة الآشورية ولا الأكادية أي لغة بأنها لغة يعني مقدسة. والسؤال لماذا حلت الآرامية محل الآشورية؟ لماذا لم تتواصل الآشورية؟ يعني لماذا نسمي هذه اللغة هي آرامية؟ من يقول هذه اللغة هي آرامية؟ لماذا لا نقول أنها لغة آشورية، لغة أكادية؟ تماما مثل ما نقول اللغات السامية. مصطلح السامي مصطلح مفروض ولا علاقة له أصلا باللغات المشرقية. لماذا نقول اللغات الآشورية أو اللغات الأكادية؟ شكرا جزيلا. جاوب دكتور. أجاوب. شكرا أستاذ يعقوب، عفوا فريد يعقوب، وإن شاء الله دكتور. يعني سأجيب أولا الأسفار الآرامية. هناك سفران وجد فيهما اللغة الآرامية، هما سفر عزرا وسفر دانيال. وليس كل السفر وآية عبارة في سفر التكوين وكلمة أو كلمتين في سفر الملوك. نعم أرميا، عفوا أرميا، آسف نعم أرميا، شكرا للتصحيح. ليس كل السفر مكتوب بالآرامية. هناك بالعبرية، يبدأ بالعبري ثم ينتقل إلى الآرامية ثم يعود إلى العبرية. هم أطلقوها جزافا. نعم. لو لاحظنا، لو قرأنا السفر بالعبرية ووجدنا كيف ينتقل إلى الآرامية ثم يعود إلى العبرية، هناك طبعا رأي، والرأي يعني كثير من يعني صدقوا به، بأن عفوا دكتور، بأن الكاتب قد نسي ما يحفظه باللغة العبرية وكتب باللغة الآرامية ثم عاد وتذكر، وقالوا رأي ثاني أنه هناك كاتبان للسفر، وبالحقيقة لا هذا ولا هذا، إنما السفر نقل كلام عزرا، كلامه الذي يقوله للشعب بالعبرية، لكن عندما يتحدث عن المراسلات التي بين يعني بين المملكة البابلية التي تتم وبين بلاد فارس، أو بين الطائفة وبين بلاد فارس، طبعا كانت اللغة الآرامية هي السائدة، ينقلها كما هي باللغة الآرامية، المراسلات فقط بالآرامية، وليس كل السفر. ما يتحدث به للشعب بالعبرية يكون بالعبرية، ما ينقل لنا من مراسلات بين الطائفة والمملكة الفارسية وهي بالآرامية ينقلها كما هو، يعني ينقل النص الآرامي الذي كتب آنذاك، فلا عبرية كتبت آرامي. لذلك هي بالضبط هي كانت لغة المراسلات، لذلك هو ينقل لنا الرسالة. كما الآن أنا أتحدث معك باللغة العربية وأورد لك رسالة كتبتها إلى صديق في إنجلترا باللغة الإنجليزية وأقرأها عليك باللغة الإنجليزية تماما. هذا هو التفسير لماذا وجدت الآرامية وكتبت. وكل الآراء التي كنا نصدق بها، وأنا كنت أحد المصدقين بتلك الآراء وتخليت عنها، وجدتها أنها غير حقيقية. الحقيقة
هذا التفسير مال. اما لماذا غزت الآرامية، اعتقد دكتور مؤيد هو مختص بالآرامية، ولكن انا فكرتي البسيطة واترك الحديث له بهذا الموضوع. كما الآن صعوبة الحديث باللغة العربية الفصحى والعامية. الآرامية بالنسبة للآشورية كما العامية الآن بالنسبة للعربية الفصحى. لا أنا أشبه من باب الفكرة. نعم. متى استخدمت؟ متى استخدمت الآرامية؟ الآرامية استخدمت بعد 586. طبعا الإضمحلال يبدأ تدريجيا، يعني لا يصح الناس من الصباح يتحدثون اللغة. تدري 586 سقوط الدولة البابلية، بعد ذلك بدأت تنحصر. ولا تنسى يعني البابليون جاءوا بعد الآشوريين. نعم دكتور إذا اسمح لي دكتور. وبالقرن الخامس قبل الميلاد الغزو الأخميني سيطر على منطقة بابل، فحلت يعني ضعفت اللغة الآشورية والبابلية، بدت لغة التدوين آرامية، لغة المكاتبات المراسلات، حتى يقال إنها وصلت للهند. اللغة الآرامية أصبحت لغة عالمية، وصلت مصر جزيرة الفنتين، فصارت اللغة الآرامية في سهولتها يعني مميزاتها يعني. ماكو مصدر تاريخي يقول لك من تتحدث عن أبجدية، تتحدث عن لغة أو أبجدية، تتحدث عن أبجدية وشعب، المرحلين من بلاد الشام إلى بابل وغيرها. نعم. بالنسبة ليش يعني هي مثل ما قال الدكتور عدنان، بالنسبة لماذا سميت آرامية التوراة، يعني اكو آراء، عدة آراء، من ضمن الرأي اللي طرحه الدكتور، والرأي الآخر انه يعطون اللغة الآرامية شرعية، يعني دخلوا دخلوها الأسفار التوراتية، دخلوا بعض الآيات من اللغة الآرامية، استخدموا خلوا مثل ما يحشون اللغة العبرية في بدايتها وبنصها اللغة الآرامية، ويكملون اللغة الآرامية العبرية، فأصبحت اللغة يعني شرعية، دخلوها للكتب التوراة، يعني ضمن الأسفار التوراتية، فسميت آرامية التوراة. هذه التسمية هي آراء أكثر آراء. العفو. نعم. دكتور عدنان، يعني العهد القديم صح، أنا يعني كنت أقرأ العهد القديم يعني، بس بي أيضا فوائد، لا يخلو من فوائد. صح أنا متحيز للآشوريين، لكن شوف مثلا على الأقل حفظ لنا أسماء ملوك السلالة السرجونية كلهم، أسماء العواصم الآشورية كلهم، أسماء الملوك البابليين كلهم، يعني قبل التنقيبات، قبل أن تفك رموز الكتابة المسمارية وتستظهر العواصم والمدن، وعرفنا شنو سومر، عرفنا شنو آشور وبابل، اللي كان مصدرنا من 2500 هو العهد القديم، يعني مشكور. نجي على أنت ذكرت سفر الإصحاح العاشر من سفر التكوين. ترى الإصحاح العاشر خاصة الآية 11 و12 يذكر أنه آشور بنى 4 عواصم، وأحمد سوسة في خمسينيات القرن الماضي يقول من المعيب أننا لم نكتشف العاصمة الرابعة. طبعا هو الآية اللي ذكرت النبي 11 و12 بالإصحاح العاشر من سفر التكوين أنه آشور بنى نينوى وكالح ورحوبوت ومدينة أخرى سماها راسن. طبعا أنا جيت محتار، يعني ليش هذا لحد الآن ما حد مكتشفها، فاستنتجت أنه ربما تكون أنه هي تكتب الراء والدال على رقم 6، مثل يشبه رقم 6 العربي، وبعدين الإعجام إجا النقطة من فوق نقراها ريشت، ومن جوا نقراها دالت، فقلت أنه ممكن أن تقرأ داسن، اللي هي اليوم داسن موجودة، هاي المناطق اللي كلها يم الشيخان وغيرها رحوبوت الرحبة قرب الرقة. إذن يعني هو ليش يعني كان يتساءل يعني يقول من المعيب أحمد سوسة لأنه من يهود بابل وأسلم الرجل، لكن هو يتحيز للحضارة الآشورية الرجل،
يعني صح أنه هو يهودي. بالنسبة لسفر ناحوم اسمعوا كم هو انعزالي وعنصري وحاقد على عاشور. طبعا صعد فوق جبل القوش وهو يرى ألسنة النار تحترق في نينوى تلقين جقوة للنبي يونس، فقال نعست رعاتك يا نعست رعاتك يا ملك آشور، اضطجعت عظمائك، تشتت شعبك على الجبال ولا من يجمع. متشفي الرجل، يعني هو مبين عنصري انعزالي حاقد. يعني هو السفر مالته هذا يقول متشفي. شوف انه نينوى تحترق، سقطت في 612 الجيوش الميدية والجيوش الكلدية البابلية، وهذا قوله وكأنه اجاني اليوم انه انا اتشفى، وكأنه يمكن الايام كلها تدور. حتى فترة داعش نفس الشيء صار، حصل هذا الشيء. شكرا جزيلا. شكرا أيها الدكاترة الأساتذة الكرام. التوراة ومشاكل التوراة ولغات التوراة أنا ما أريد أناقش بها، كلها بطول وعرض وارتفاع هي لصالح شعب معين يكره العراقيين، الآشوريين، البابليين، الأكديين، ما شئتم. هذا مو موضوعنا. أما بالنسبة للفرس واللغة الآرامية أنا لازلت أقول لا يوجد لغة آرامية على الكون. مجاميع بشرية، دويلات مثل ما تفضل دكتور مؤيد، قبائل بدوية استقرت على ضفاف الأنهار ابتداء من منابع دجلة وفرات إلى السبأ في اليمن. هذه الجغرافيا العظيمة، هذه المساحة، ومن زقروس إلى أوغاريت، هذه المساحة ما كانت خالية حتى يأسسها شعب واحد وحضارة واحدة ودولة واحدة ونظام واحد، كان اكو وحضارات. هذا مو موضوعنا نهائيا. أنا أريد أشكر الدكتور عدنان، بس يذكرني أنه منو اللي سخر من نبوخذ ناصر. أنا أنطي حق، هو منو هذا اللي سخر من تمثال نبوخذ ناصر؟ أحد الأدباء اليهود. اي اسمه دافيد فريشمان. هو نعم ولد سنة 1853 وتوفي سنة 51. نعم 1921. خير ما فعل هذا. بلى أنا أقول لأنه نبوخذ ناصر الكلدي أصلا هذا دخيل على بلاد الرافدين وحضارة الرافدين، وهذا اللي أسقط الحكم الوطني والحضارة والتاريخ كله في بلاد الرافدين من ذاك اليوم ولحد اللحظة. رجل كلدي قبلي من عشائر كلدة على الساحل الشرقي، على الساحل الشرقي للجزيرة العربية، الساحل الغربي من الخليج، ودخل متسلل وقبيلة نوب يسموه آرامي. هسه كم مصدر عندنا احنا الكلديين، والدولة الكلدية هي دولة آرامية. ليش آرامية؟ ما حد يسأل. شلون صاروا آراميين؟ فعلا لأنهم آراميين بالنسبة للتوراة. فهذا الرجل الكلدي الحقيقة الكونية جازته بما يستحق. خلال 75 سنة مصدر إنجليزي يقول الفرس they kick him out، ضربوه كيك. انتم تعرفون شنو معناته، لأنه غدر بالوطن ومقدرات الوطن وحضارة الوطن وسرق كل شيء. والدليل على أنه بدوي سارق غاصب يغزو. حكم 45 سنة، 43 سنة منها قضاها بس يحاصر أورشليم، لأنه هو سامع اكو هيكل سليمان بشوية ذهب وشوية قدور نحاسية وفضية، ما فك ياخا إلا حرق الهيكل وجاب الأواني وقعد يشرب بيها قهوة خمر مدري شنو. ولهذا نبي إذا كان نبي دانيال بالنبوءة مالته، أنت حضرتك أقرب مني إلى العهد القديم، يقول ظهر أنه منه ما حد يفسر لي الحلم. قالوا له لأنه أنت أهنت الأدوات والأواني المقدسة. ثم لغة الآراميين احنا عندنا بالنص القديم باللغة السريانية، مو باللغة العاشورية. النص القديم اللي كان المسيح على أساس يتكلم به، ده يخاطب
رب العالمين يقول إيلو لمو جبقتاني. إيلو هو ال هو إيلو الله، وبعدين صار هذا لموه. لحد الآن احنا بالآشوريين عندنا عشيرة من العشائر الضخمة يسموهم الآشوتيين. احنا آشوتيين يمنا بالبيت لموه بمعنى لماذا؟ جبقتني تركتني. وأنا أشكرك جدا. فالشاعر اليهودي أنا أيضا ونبوخذ نصر يستحق. بس دكتور سيد، شكرا لك يا استاذ. بس اخذ سؤالين يعني الوقت خلاص، يعني حتى ما تكون جلسه ممله، وبعدين من احنا نحكي الاكاديميين نحكي من خلال تدوين التاريخي نصوص وكتب تاريخيه، ما نحكي من اي كيفنا. فبس اخذ سؤالين الدكتوره ابتهال تفضل. ما يخالف. اي بس دكتوره ابتهال عم تاخذ. يلا تفضلي دكتورة. عفوا، شكرا للدكاترة على هذه البحوث القيمة. دكتور عدنان، بس دكتور عدنان، يعني أنا يعني آشور في المصادر العبرية في الكتاب المقدس ذكرت أنه 120 130 أوكي زين، بس الجانب السلبي هناك في سفر إشعيا نبوة تقول مبارك شعبي مصر وميراث إسرائيل وعمل يدي آشور. سفر كامل عن النبي يونان في المدينة العظيمة، المدينة الآشورية العظيمة. سفر كامل عن النبي ناحوم. حتى في العهد الجديد هناك يعني السيد المسيح خص أنه عندما طلب اليهود آية قال لهم أنهم جيل فاسد فاسق يطلب آية ولن تعطى له إلا آية يونان النبي. المدح لآشور هو ليس مدحا، إنما هو كان تشمتا بما حصل لبني. شكرا جزيلا. شكرا استاذ دكتور مؤيد ودكتور على محاضراتكم اللي قدمتوها. عندي تقريبا ملاحظتين على المحاضرات اللي حضراتكم تفضلتم بها. بالنسبة لازدواجية اللغة، يعني عندنا بالعصر الآشوري تنوع ثقافي كبير بدلالة المعاجم اللغوية الكثيرة اللي ظهرت بالعصر الآشوري الحديث. وكو ظاهرة مهمة جدا اللي تفسر أنه سيادة اللغة الآرامية، لأن هي أبجدية سهلة مقارنة باللغة الأكدية الصعبة، أن هناك تماثيل لممالك الآراميين اللي كانوا يدينون بالولاء للآشوريين. هاي التماثيل موجودة والصورة موجودة أيضا عندي، أنه مكتوبة في لغتين. الوجه يكتب مثلا ولاء للآشوريين باللغة الآشورية، والقفا التمثال يكتب باللغة الآرامية. هذا دليل على شيوع اللغة الآرامية هذا والتنوع الثقافي. هذا ما يمنع أنه كان هناك أيضا مجاميع ثقافية أخرى، يعني عندنا فينيقيين، عندنا كنعانيين، عندنا مصريين، عندنا مؤابيين، وطبعا وبالأسماء، هذا كلامي بالأسماء، وكانوا يشتغلون عند الآشوريين بمهن مختلفة. هذا من جانب. فيما يتعلق بالنسبة للدولة الأخمينية، إحدى إشكاليات التاريخ الأخميني أن الفرس الأخمينيين ما استخدموا اللغة الأخمينية كلغة رسمية، كان يستخدمون اللغة الآرامية لأن سهلة 22 حرف، كانوا يستخدموها بالمكاتبات. مثل ما تفضل دكتور عدنان، مثلا هو يكتب بالآرامي اللي حاكموا لمصر، هو يكتب بالآرامي، من تجي تصل الرسالة بالآرامية كان يعمل ترانسليت إلى الفارسية، وهذا واحدة من الأسباب اللي أدت إلى دخول كثير من المفردات الآرامية إلى اللغة الفارسية. وجزيل الشكر. شكرا دكتورة. بس أحب يعني بالنسبة للغة الآرامية حتى لا نبخس حقها، يعني صحيح احنا الآن في مؤتمر عن اللغة الآشورية، لكن ما نبخس حق اللغة الآرامية. اللغة الآرامية أيضا لغة
يعني ذات دلالات، ولغة واسعة اتسعت دلالاتها، تعددت أدوارها وأطوارها. يعني أيضا لغة قوية، لغة خفيفة وسلسة وعلى اللسان. لذلك يعني لما أثرت كثيرا بالفارسية البهلوية وليس العكس. الفارسية لم تؤثر بالآرامية إطلاقا. وحسبك مثلا كلمة سر التي في الأكدية شرو، في الآرامية أصبحت سر بمعنى قائد. عندما انتقلت إلى الفارسية أصبحت سر معناه رأس، وأيضا كلمة راز بمعنى لغز، ومفردات كثيرة يعني كثير من المفردات انتقلت. وهذا يفسر العوز اللغوي للغة الفارسية في مثلا دوري ميانة، مثلا زبان بهلوي، غير هذا كله يعني. نعم. تمام. تحية طيبة للجميع. معكم مريم شموئيل من وكالة زابو. سؤالي راح يكون لأستاذ مؤيد. أنت ذكرت مفردة أو خلينا نقول قلت أكو كلمات مقترضة من الأكادية في اللغة الآرامية. سؤالي هنا كم نسبة الاقتراض اللي اقترضتها اللغة الآرامية من اللغة الأكادية، ويا ترى هاي النسبة توصل إلى نسبة انتحال أو سرقة اللسان في اللغة؟ لأن بعض الأحيان ممكن أني أحكي هي نفس اللغة مالتي أنا متوارثتها من آلاف السنين، لكن بمجرد أنه غيرت اسمها تتغير الهوية لشعب بأكمله. شكرا. ليش هو يجاوب؟ شكرا للأساتذة. بسيطة لورانس، بسيطة. يعني أحكي له ما نحكي. شكرا للأساتذة الأعزاء. أكو ملاحظتين قصيرة جدا. أنا باعتقادي الذين كتبوا عن الآشورية والآشوريين في الغالب كانوا من المعادين للآشورية. أنا هذا اعتقادي. يعني عبر التاريخ اللي كاتبه بشكل يعني بحيث ما ينطي حقه بشكل طبيعي. هاي نقطة. النقطة الأخرى وأنا واثق منها، ويمكن رابي فريد هم كثير تحدث عنها، كلمة اللغة الآرامية لو لم تكن في التوراة هذه العبارة وبهذا التركيز، أنا باعتقادي ما كنا نعرف عنها أي شيء ولا هي موجودة أصلا. بس أصبحت الآن كأنه هي بديل اللغة البابلية الأكادية الآشورية، كأنما هيك صايرة. ماكو فد لغة آرامية. وآرامية عند اليهود وحسب ما سامعين احنا، حسب ما نعرف منهم، يعني الغرباء، تعني الغرباء، وهذه من اليهود سامعيها احنا. كانوا كل من يتحدث غير اللغة العبرية كانوا يعتبروه أنه هذا آرامي. وشكرا. أستاذ لورانس آخر سؤال. ما يخالف. سؤال موجه. السلام عليكم. السلام عليكم. طبعا بس ردت شفت مشاركة شوية صغيرة عن موضوع الآرامية وشلون طغت على الآشورية والآشورية طغت على الآرامية وهكذا. يعني اللي نعتبر هاي اللغة اسمها آرامية، بس حسب ما نقرأ بالتاريخ بأنه استخدام هذا اللغة صار في تقريبا زمن أعتقد ملكنا الآشوري تقليد بلاصر الثالث. تبناها، ليس يعني هذا التبني هو أول محاولة لدولة صنعها الإنسان يصنع فكر العولمة، يعني بلاد آشور هو الذي مؤسس الفكر العولمة. فلما شاف هذول القبائل شاف لغتهم بيفد ميزة موجودة بالآشورية القديمة اللي هي لديهم 22 حرف، وإحنا كان عندنا هغيانة نسميها في لغتنا الحديثة هغيانة، يعني مقطع صوتي. فهذا يؤدي إلى بعض من الصعوبة.
لما تبنوا هاي اللغة تبنوها على مود يخاطبون المقابل والأعداء واللي دا يتهاجرون وياهم وهاي الأمور. عندنا لي هسه تماثيل ومنقوشات دا نشوف بأنه شخصين كاتبين آشوريين، واحد دا ينقش بالطين دا يكتب بالحروف المسمارية أو بالمقاطع المسمارية، والآخر دا يكتب بهاي اللغة على جلد الحيوان. فبمعنى هذه كانت الاستخدامات الخارجية أو الرسالات أو المراسلات، وهاي حفظوا عليها كلغة مقدسة تبقى بالحجر على مود تكون شاهد لتاريخ هذه الدولة. بس هذا الشيء أدى إلى ماذا؟ أدى إلى اختلاط هذه اللغتين وتزاوجها في المجتمع الآشوري القديم اللي يعني أجدادنا بالشارع وبالبيوت. أدى هاي الأمور حتى يختلط بيناتهم، هاي اللغة تتزاوج تنتج لغة يعني هي نتاج عن هاي الاختلاطين، واللي هي اللي نتحدث عن بها هسه حاليا، اللي بها صفات من اللغة الآرامية وصفات من اللغة الآشورية القديمة. ما ننكر هاي وما ننكر هاي، يعني اثنيناتها اكو اللي هي نحكي بها. فهذا الأمر يعني مو الآرامية سيطرت أو لا، هي بأنه الشعب الآشوري تبنى هذه اللغة وطورها على مود يستفاد من عندها، وبالفعل هذا الشيء اللي صار. يعني هذا أمر كان سياسي في فترة ما، وليه هسه يعني دا يساعدنا لأن لغتنا تطورت أكيد. فهو هذا الأمر اللي دا أشوفه. يعني مو أستاذ، هو تعرف شلون السياسة الآشورية في هذا الزمن. عفوا يعني أستاذ يوسف عيني، السياسة الآشورية في ذلك الزمن أستاذ أساسا، بس هي أساسا يعني راح ألخص لك الفكرة. هي أساس الكتابة، يعني هي التجارة ولدت الكتاب، يعني قضية اقتصادية ترى. يعني من اخترعوا العجلة وانتقلت وبدأوا ينقلون البضائع، بدأوا ينظمون عقود، احتاجوا إلى أنه يرسمون فرسموا، ومن ثم أصبح صعب عليهم. أنا أؤيد يعني أضم صوت لصوتك، يعني يرسم بضاعة اختصر البضاعة، بدأ يحول هذه الصورة إلى رموز اللي هي المسماريات، وأيضا كانت صعبة عليهم، جاءت الأبجدية اللي هي أسهل من المسماريات. فهو التسهيل بالأمور هو الأساس. أستاذ يعني هذا إحدى تمظهرات السياسة الآشورية القديمة، اللي هي تتبنى تقبل الآخر وسياسة المواطنة، اللي هو أصلا الإمبراطورية الآشورية بنتها. يعني إيه هذا رأيي. يعني أستاذ العفو، ممكن نخلص عن لا بعد أنا خلصت مشاركتي، ما عندي شيء. شكرا. شكرا. يعني الكلمة النهائية لضيوف الجلسة وللمشاركين. نحن الأكاديميين خصوصا التاريخ القديم من نحكي وجهة النظر التاريخية من خلال التدوين التاريخي، ما نحكي من كيفنا. يعني مثلا عندنا نصوص نعتمد عليها، ربما المصادر الحديثة والدراسات الحديثة تغير فكرتنا، تثبت العكس. ويا ريت نحن دائما التاريخ دائما ندور يعني على الحقائق والدراسات والأبحاث المستمرة. وشكرا لكم.